أستاذ عبد الرحمن إن شاء الله طبعا هيقبل الموضوع ويلخص اوكي. لنا. ممتاز. خلاص أستاذ انا صلاح علي انا أحمد انا وكذلك ممكن عبد الخص الرحمن. انا أستاذ أبو ممكن منصف. الخص بالعربي، وعبد الرحمن ممكن ايضا يلخص بالتجريني عشان نساعد الجميع. ممتاز جدا. طيب ضيق يا عبد اخوانا، الرحمن. انا هستأذنكم، يعني انا دخلت بس عشان اديكم طلة، لانه هسي ربع ساعة كده وهطلع. خلاص طيب مش فانت خلينا حين حكيت نستفيد انه من ربع الندوة ساعة بدأت وكده حقك قلت أستاذ عبد استفيد يعني. الرحمن. ها؟ أستاذ عبد الرحمن خلينا نستفيد من ربع ساعة حقك. أنت حاول تلخص بس في النقاشات اللي كانت تدور في الأسابيع اللي فاتت قبل ما تطلع كمدخل يعني يساعدنا إن شاء الله. كذا موجود أستاذ صلاح علي أحمد. قبل ما تطلع ايوه. يا قبل ما تطلع تفضل أنت يعني عشان كن سرعو متى النتيجة تاعنا أم انتهيت أمور كيسناه الزاربين ممكن فلت متى. تفضل أستاذ عبد الرحمن. وعبد الرحمن موجود مش قاعد يسمعك؟ أستاذ عبد الرحمن سمعنا لها؟ هو تداويل الله. أوكي. وري صومني يعني. سمع الله واجي. هو تسمع هو الله. سمع له. شكرا. يا تديني لحظة بس تدول الله اديه رسالة خيدول الله. اوكي تمام. الموبايل اتصل الله مشكلة. طيب مسموع أخوانا؟ مسموع تفضل. مسموع. طيب أنا هحاول ألخص بالتقرينية زي ما قال الأستاذ حبيبنا صلاح أبو أحمد. مجمريا سلامات كبوراتنا حتى حواتها لهم كم انت خاتاتلتي مدابات زغرب زلو بزتين حبراو نقحات بالطعمي مهار طغامن بمقانمة أنا هوين بزكاة ملك كاتاتل كنية مالتي زنا يمترشتا حجي لومي كم مزازمير استخينا زلا بسلسة حوات قريبة نيرة حاو انجينير دريس نورو كم أوين بحاو يوحنس أسملاش مترشتها بأستاذ بشير إسحاق قريبا نيرا أفتي حفشاوي زعباتات استلعالة درجة بسلست يوم أب درجة 9 تبالكو درجة 900 نيرم أفتن مسفقون مقلاتون جن نناتو أتكرت زجبرة نجارات نيرو مالتي بتاعمها بكلهم زغربة أستم هراو زخنة تبوت انتنا قريبو مالتي أنا بناتي زبتي تي حدا تي أفتي دتسنحي حلوف تمكراتاتن حلوف تاريخن كاب سورة إيرتكا جميرو ناتو من صبرغتا أبصراحات زلو دايمة ممان زفترة قدايات كم زلو غلوم أسميرو ملو مالتيو هكم أخاتي دحر السرعات زمنسو تي دنب تقاومو كاب جيزة ناب جيزة اندا حيال اندا سفح خيدن كله مسؤو سعيبهم زي تفتحوا قدايات نيروم زبل ألو مالتيو بفلايك أفتي سنة مقبار زبل مالتيو بزح تزاري بملو مالتيو أفتي حيال قرني كلهم دسمرولو تي شغنايزي دمت تطفير لحكي؟ هو تأثير لهين دمت تفي لو وريقو هيقول
استاذ عبد الرحمن انت عاد مايكا فتلو maybe سلك ما جاته هون. اوكي وتصير له تمالي صفات ان شاء الله. طيب استاذ صلاح احمد. استاذ صلاح احمد. اوكي، انا اعتقد يمكن هو جاه التليفون فعلا. اذا كان قاعد بيشارك من موبايل فعلا بمجرد ما يجيك تليفون عاده. طيب، الاخوه والاخوات، اول اشكر الاداره كون انه تدينا فرصه نلخص ما جرى. العنوان كان يتعلق بجوانب يعني ضعف وقوة المقاومة. ابو احمد في هو دخل من جديد. اوكي كان ما عنده وقت بس نشوف. اتفضل. انا قلت كذا كان. اتفضل استاذ عبد الرحمن افتح المايك. افتح المايك، مايكك مقفل. الظاهر عنده مشكلة. تفضل كمل استاذ ابو احمد. ابو احمد المايك. طيب فتحت المايك. شكرا لك امينو. طيب، العنوان كان واضح انه حول جوانب الضعف وجوانب قوة المقاومة الإريترية. وكما تفضل الأخ عبد الرحمن طه أيضا، فعلا مجموعة حوار لوعي مشترك استضاف 3 شخصيات من مناضلين المقاومة الإريترية في 3 حلقات. وكما تفضل وبذكر أسمائهم هو المناضل إدريس نورو، والمناضل يوهنس اسملاش، والمناضل بشير إسحاق. وفعلا يعني كلهم اتفقوا في مسألة تسلسل سيرورة المقاومة الإريترية. واعتقد يمكن حاولوا ايضا يوحدوا مفاهيمهم في اطار ما بين المعارضه والمقاومه، وميالين وان كان في الحلقه الاخيره للاخ المناضل بشير اسحاق كان بيقول انه يمكن هو ميال لثقه ما ورد على لسان اللغه التجريه في طالبي العداله واكثر يعني. ولكن في الاخير ما دام العنوان هو على المقاومه كان موحد. بكل صراحه الحلقه الاولى اللي كان مفتاحها او مدخلها المناضل ادريس نورو ذكر جوانب الضعف، وكانت يمكن جوانب بسيطه جدا، جوانب القوه. واكد على جوانب القوه هي استمراريه هذه المقاومه. وايضا الاخ يوهنس فلاش ركز على هذه النقطه واتفق معه. وايضا المتحدث الاخير بشير اسحاق ايضا اكد هذا الجانب. اتفقوا في مساله التدرج بالنسبه للمقاومه الاريتريه. والاخ ادريس نورو والاخ بشير اسحاق وايضا الاخ يوهنس اتطرقوا على انه هذه الورقه نوقشت، اي العنوان جوانب القوى والضعف نوقش اثناء التحالف الديمقراطي الاريتري. وكانت ورقه فعلا يتناولت كثير من يعني جوانب الضعف وجوانب القوى المعارضه. فبالتالي لكن التركيز كان على جوانب الضعف وسلسلوا جوانب الضعف. كلهم اتفقوا الجانب الذاتي في الضعف الذاتي للمقاومه الاريتريه، واستدلوا بالتشظي
الموجود، بالشقاق الموجود، بالتعدد الكبير الموجود. يعني يمكن اتفقوا في، ايضا اتفقوا في انه المقاومه الاريتريه ما من جوانب ضعفها ما قدرت تحدد اولوياتها، بجانب ان ايضا الياتها كانت ضعيفه جدا. وايضا يعني ذهبوا الثلاثه في اطار انه من احدى جوانب الضعف هي عدم الثقه الموجود ما بين مكونات المقاومه الاريتريه، وسردوا يعني مساله التكون في اطار العمل الوحدوي المشترك ثم الشقاق، وضربوا امثله على عدم اكتمال اي مثلا تقارب مشترك او وجود مظله يعني انه عدم استمراريتها، وضربوا امثله بالتجمع ثم التحالف وعدم استمرار التحالف، ايضا وصولا الى المجلس الوطني الحالي ووجود يعني تنظيمات خارج هذا المجلس ايضا اللي هو ممكن يشكل ايضا ما زال المساله بتاعت اضعاف جمله العمل المشترك الموحد بدليل ما هو موجود على الارض. جوانب الضعف الأخرى أيضا يمكن اتفقوا في أنه المحيط اللي موجودة فيه المقاومة الإريترية باعتبارها هي موجودة خارج يعني إريتريا، فبالتالي دول الجوار بمعنى ربطوا قوة وضعف المقاومة الإريترية بالزمان والمكان، وخاصة يمكن هذا الأمر ذكروا المتحدث المناضل يوهانس، وبرضه المناضل بشير إسحاق اتطرق على هذه الجملة، ويتفق أيضا معهم إدريس نور. وكان إدريس نور طبعا جاب ورقة مفصلة وورقة يعني عدت فيها 23 ولا 24 نقطة بتاع الضعف في المقاومة الإريترية، وكلها فعلا كانت يعني محل اهتمام ومحل الناس يجب أن تتوقف لكي يعني تقدر تلقي هذه النقاط. فبالتالي ايضا التدخل المكاني بالنسبه لوجود المعارضه اتطرق له المتحدث الاخير، وجود المقاومه الاريتريه في فتره محدده في اثيوبيا هذا لعب دور كبير في انه يعني كان في تدخل ادى الى ايضا ضعف وشتات المقاومه. ادريس نور ايضا اتطرق على مساله شبيهه بهذا الجانب، وإن كان المناضل يوهانس أسملاش ابتعد ويعني قليلا لا ينفي، ولكن يشوف انه الضعف كان ضعف ذاتي، سواء نحن نكون في اطار يعني موقع جغرافي محدد يبقى السودان ولا يبقى اثيوبيا، الضعف الذاتي هو ان نديه الاولويه وابتعد عن انه نرمي المساله بتاعت الجانب المكاني بضعفنا. فكان يعني نقاط اساسيه، انا الخص لكم هذه النقاط بهذا القدر الممكن. فبالتالي استمرارنا الان في هذه الندوه المفتوحه، الحلقه المفتوحه، انه يا نضيف، انا اشوف يا نضيف يا تكون في عوامل محدده ما ذكرت فنضيفها، او المسببات اللي ذكرت في ضعف المقاومه الاريتريه نقدر انه الناس يعني تحاول تاتي بفكره المعالجه، وهذا ما استطيع ان اقول. شكرا. شكرا ابو احمد. طيب عبد الرحمن كون خيدي ربع سعيد الناس نغرا اخي لا مسلني بتقرينيا كالئون تماسا لكم صالح ابو احمد زغروبو كغرب الناس الى اللون تراكم والامين عطا الامين. ايوه سمع اللخدة. السلام عليكم. تفضل حبيبي. ايوه كيف الحال؟ كمل لكم. الله يسلمك. انا كل ما عملت تغلاب راه دمتي مسيل نيرو هذا انه تهوني دي متى
يا أخي باتات ناي بايتو تمحلالي فلو مزناي كريسماس قال نزمت سومون تأخي باقي تود خاطر حسيبنا نبرنا استحيزو كغرباي كالن احنا بزيادة نتي زغنية سلسة سومون زو سلدنا رئيستي أبنن نحط حدنا open mic جرنا discuss نقبرو مريضنا يعني ايوه صبوري تعمل صبور المهم تسوق ما تيجي خلايا خمس تيجي يا أحمد إن شاء الله يمكن الأسبوع الجاي حيكون عندنا خلاص it's very important ما تعرض عن حسابات الكمتيو ايوه زي ناي تخلا ان شاء الله دحين مودانا يا خبنا بيتو يا اوكي ثانك يو انا مستغلاي طب للمقارنه بحسب المهار نيرنا اميدا بحسب نيرنا بدحري كمان اب نيويورك وربابتي نيرنا اب ارتران كوميونيتي نيويورك مسرتنا ونحن هنا مع الكشان عند شعبيه خلونا نقولوا نحن غابنا جواشنا حجي نفعل نزخنا اب تبايتو خاني اب اتسابا جميل كاخ حجي تزلو بتعمي سفيحه حسابات الزلو نجر تاني في قربنا انا بتعمي بتفيت نيرنا جن دحاني جون كمل بلمبره في السن حجي انت قبل ناي اخذ يسنرو وحوس ملاش امين يوهانس ملاش حو بشير اسحاق جاتهم كلهم بزعبات الزخمتاتن دخم قنتاتن حيال قنتاتن ناي دم تقاومو ببناتهم قليتهمنا كله ابن حبر روح يخلها بعين حالية يدريون كله جن نزيز دارلو حجي خنتات ناي وقحدنا اثيوبيا نسي دم تقاومو أكل التذكر درجة ثلاثة كمان أنسأل عليه وخبر خيله نتي بمولو أبدياس بورا بالله نتي زلوا خنا تاب ذكاء زلون سأليوا أيو نتي نادم بتقومنا ندحيث مجلس النا خبر خيل زغا بحرياوي أبزخون يكون فينومينا ويك تريوتات دريكترز لزخونه نزلنا جرزي بتسمونا كي تجاجنا كما يجرنا نحلفه كم زلنا زي بتعمي حدا كنا سمرو لزلنا نجد كنكم ولا زلنا جن كوينو جل كابتن أيدم بتقومنا يبايتو كابو قرب شتت كل خلو نتي مستناي تجرا يزلو تحدثنا هون ناينتحرا ويكا نايتاشون مسراويتنا يخبل يخيلي ماتي سلازي اسي امون غوزلو مستدن بتاقوم مستي بايتو بتقوي زلو بخلتي شنخات كركر كله اتقالتي يزحتلو زي حقين شي حجي بترحق تقتل مباراه سبرن كلتي ابايتو نبرن دحرينا ولا حاجه ان شعبيه تدقف كنديل زي 100% نيساس دقف له مالف زبتي قال اكملت افا في خنتات بس تقراي سعري تا مود ندافلتك ناي اساسن ناي ويانن ناي حاجه قد كلت قرشي قبل علي لان ايرتا زلو مراعي خطر استنفلتو نزي زنجي عسن امسيلون تداني حجي اتازلا الو مسبوب بلا ناي تاشمو جكاب تقراي بخالي نزي خنتات زي بفتح الزبون تداخلين تغلطها يكون الزبانه زي قدس حسب بروفوكاتيف نحجي حديثا ايراني دكتور اماني تايلني بروفوكاتيف حتى حديثك فلتي انا مرقت لكم هم ديكونه داود جرمس قال صحابي كلاتنا نمنتا يخوم ماتي نتوم زي تقراي فتح النزول I don't know قدم يوم بعر اتبايتو مس دم اب السودان ما قالت شيء اب اثيوبيا هون قالت كله بدي تبع الملة زيناوي فلكي مرقتنا ويانا قد محجي كاب سبعان حمشتن تبقيسهم قودهم كله انتاي نوتهم اباغسهم تتقراي مانيفيستو تحساسهم امونغوم نبره نرسم حدنا تاي نبرهم اوكي then ادخلوا نتاعتهم التحساسهم
እቲ ኣብ ኢትዮጵያ ዝገበርዎ ሕገ መንግስቲ ንዕኦም ዝጠቅም ገይሮም ኣቐሚጦሞ ብሕፅር ዝበለት ኣብ መቃብር ናይ ኢትዮጵያ መቃብር ናይ ኤርትራ ሓዳሽ ሃገር ንምፍጣር ዝብል ኣተሓስባ ከም ዘሎ ዝበዝሕ ናይ በዓል ባይቶና ይኹን ሳልሳይ ወያነ ወላ ኩላቶም ኮታ በዓል ዮሃንስ መሓር ንፈልጦን ዲና ግን ኩሉ እነዚታት እንታይ እዩ ንዝብል እቲ ኢሳያስ ኣና ደይንፈልጦ ባህርያቱን ናበይ ገፂ ዝኸይድን ዘይንፈልጦ ክሳብ ሕጂ ክፈልጦ ዘይከኣልና እዚ እቲ ሓደ ካብቲ ድኽመታት ዓብ ድኽመት ናይ ደንበ ተቃውሞ ፀላኢኻ ዘይምፍላጥ ናበይ ገፂ ዝኸይድ ከም ጅሆ ሒዞን ህዝብና ነቲ ሰውራ ነቲ ሃገር እውን ኣብድላ ይደብላ ዘሎ እዚ ሓደ ካብቲ ድኽመትና እዩ ግን ኖ ማተር ዋት ተቃልስና እቲ ኣርባዕቲኡ ሮድማፕ ኣብ ሃገራዊ ባይቶ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዝነበረ ሮድማፕ ይኹን ቻርተር ዲክሽነሪ ዘቕረቦ ፖለቲካል ቻርተር ይኹን ህንፃ መንግስቲ ይኹን ከምኡውን ድራፍት ናይ ኮንስቲቱሽን ብምሉእ እዚታት እሱ እቲ መመሓደሪ ናይ ነፃይት ኤርትራ ንብሎ ንኽእል ስራሕ እንዳገበርካ ጃስቲፋይ እንዳገበርካ ራቲፋይ እንዳገበርካ ኣመን እንዳገበርካ ክኸይድ ዝኽእል ግን ኣብኡ ንምብፃሕ እቲ ኣብ ደውታ ኣቲ ዝነበረ ደንበ ተቃውሞ ዕድል ረኺቡ ካብኡ ወፂኡ ኣብ ስዊድን ካልኣይ ጉባኤ ገይሩ ኣትሊስት ህላውነቱ ኣረጋጊፁ ክንብል ንኽእል ንቅድሚት ንክኸይድ ድማኒ እቲ ከም ስታቲክ ኮይኑ ሒዝዎ ዝነበረ እዚ ሕጂ ሓድሽ ተፈጥሮታት ተረኽበ ናይ ውግዓት ናይ ኢትዮጵያ ኣብዚ ክንርስዖ ዘይብልና ባይቶ ዝብል ባይቶ ይኣክል ሓደ ህዝባዊ ናዕብል ዝነበረ ናብ ተጨዊዩ ክንደይ ኣብኡታት ብዙሕ ዝካየድ ዝነበረ እንታይ ዝካየድ ነይሩ ንፈልጦ ኢና ነቲ ባይቶ ንምሕንኳል ዝካየድ ዝነበረ እቲ ባይቶ ኣኼባታት ክካየደሉ እንከሎ ቅድሚ ሕጂ ኣብ ኢትዮጵያ ከሎ ኣብ ሽረ ዝካየድ ነበረ ሰነ 22 ውድባት ተዛሪእና እውን at the same time ኣብ ዓዲ እንግሊዝ በተን ናይ በዓል ፎካስ ገለ ዝበሃላ ናይ በዓል ኤሪ ፕላትፎርም ዝተኻየደ the same day ሓደ ኣብ ሓደ ግዜ ዝገበርዎ ሓደ መዓልቲ ኣኼባታትን ንምዕቃፍ ካብኡ ሓሊፉ ከዓ እንደገና ከዓኒ ጉባኤ እንዳተኻየደ እንከሎ at the same time ድማኒ ናይ ባይቶ ይኣክል ኢልካ ጌርካ ድማኒ ነቲ ደንበ ተቃውሞ ንኸይዓስሎ እዚ ኣእዳው ኣሎ ብኩሉ ሸነኸ ሓደ ብናይ ህግደፍ ካልኣይ ከዓኒ ብናይ ወያነ ሕጂ ብክልቲኡ ነዚ ሃገራዊ ባይቶን ዲሞክራሲያዊ ለውጢ ንምዕንቃፍ ዝካየድ ኤርትራ ንምዕንቃፍ እያ ንወስዶ ኩሉ ግዜ እዚ ከዓ ኩልና ንፈልጦ ኢና ነዚ ከመይ ጌርና ኢና ንውድሆ ንዝብል ኩሉ ግዜ ብዕራይ ብዘበለ የብል ዕርፊ ጥራሕ ሓፅና ሓድነትና ኣብ ጉዳይና እዚ ካየድ ዘለዎ ግሕሕድ ኣይንድግፎን ኢና ኦኬ ብሰላም ፍታሕ ከም ዘሎ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ዝወርድ ዘሎ ኣደራዕ ሓላፍነቱ ወያነ ኣትከም ምክንያቱ ኣነ ሰራሕ ክገልፀልኩም ኮይነ ኣብ መጨረሻ ደሳለኝ ሃብተማርያም ከልግስ እንከሎ ኦኬ ኣሚን ኣብ ስልጣን ክህብዎ እንከለዉ ንኣዲስ ኣበባ ካብ ኣዲስ ኣበባ ካብ 4 ኪሎ መቐለ ውጅው እንከለዉ እንታይ ድማ ቄሮ ድዮም ወላ ፋኖ ተባሪሮም ድዮም ተሰጊጎም ድዮም ወያነ ናብ መቐለ ክመፁ ከለዉ it's not because ተሰጊጎም እንታይ ዳ እቲ መስርሕ ዝቕፅል ነይሩ መስርሕ ከዓ እንታይ ከመይ ጌርካ ነቲ ትግራዋይ ኣብ ሙሉእ ኢትዮጵያ ቢዝነስ ገይሩ ዘሎ በዓላቶም ብኦሮሞ ዲ ብመን እዩ ሓዊ እንዳቃፀሉ ንትግራዋይ ዘሸክኖ ዝነበሩ ወያነ እዚ ፈልጦ ዘሎ ክልተ ወያነ እንታይ ዕላምኦም ዝብል ህዝቢ ትግራይ ኣብ ጎኖም ከመይ ገይሩ ይስራዕ ሓይሊ ህዝቢ ትግራይ ገይሮም ከዓኒ እቲ ድሌቶም ንምብፃሕ እሱ ከዓ ዕላምኦም እንታይ ይብሉ ብዓረብ ዒዩነክ ፍልፊል ወተጥዓም ፊድሉ ዓይንኻ ኣብቲ ሓርማት ግን ዘይተረክቦ ፅላሎት ትወጉ እሳቶም ንኢትዮጵያ ክገዝኡ ንከመሓድሩ 27 ዓመት الأمين يس تبلو دلها قال كابت تنقي نتي دخون قوني ناي تقاومون نبلو
سبب زخونه ነገር ይልካ ግን بزياده اتكرونا اتنا يلوم شت نغبرو ميت نغزا رسنا مفتاش مالتي نبعلنا تدخل قننا ابيلو كتي حيال قننا بزياده بزو تكرخون تي عموز بلي بزعاوي اننقل ملتات نعو درجه بزح قدم حجون تزريبو سلازخونه كابوتي إلنا سني أتكرونا حجي بزيادة نحن الدخون قون ننتايو بخميك خعريك تحيال قلنا أمينو أنا كو سلاينا خنفلت ألنا أتبعنا خول كله انتاي مالتي اتينا هنا بايتو أبكلت تشنفر بخلت تشنفر شالي جو زولو أوكي بخلت تيشين خدماني زعبا قالتنا كان حيلو نخيل مجمرتا اتي علمان تكبارات ناكلتي ناهي قدف ولا حنتي ابلع لحزبنا زوردو ابلع لي تقالسنا زوردو زكايدو زلون ازي تسمو ولا حنتي كم صحي كتري بريجي زلون اتي مسانات نبورو اوكي كما يبعل انا حجزان هي بتحدي شنخ فريق خلق بتحدي شنخ دماني اوكي بس ويانا خلنا اينا ها لا تبارك يوحنس اسم الله يقولوا اتبعوا زبوله حدا خوي اوكي نازي حجي نعوقو قديفنا اوكي كما غيرنا نتبايتو كابزي لا بزحي كنا كايدا عينت انا كوانتيتي كوندري عينت ناي مرقت ناي حقراو بايتون ديمقراطيالوتي انت عينت ناتو كواليتي ناتو ها واحد ناتو صنعاتو كما غير يبل نزي نغرزي ترانسبارنسي زلو غيرو خغل صخو مطلو سخاني وياني ابلع للون كيفتا زلو مرايا ابنا هيقدك ولا حق عنديكم لذي ندم بتقامو حاسيو زلو زخلتي اكلات زي نداتا قلصن دابران خيدكم زلو حجي خاني ها نجحنتنا قبل قد خوينو اتليست توقع ابحاد الشنق ندات زازم خيدالو طبعا حليفه إسياس مس أبو خوينا خير نتاك متسنى خير نزبل أنا كمال آمين حدنتنا دلدل إلى كل جزء قمته أبنا هاي الثلاثة أبنا يدربل أبا يكيب يا متسنى كلا تتعوتنا اللقاء تاتي بزح كاب وياني أمون قنا آتيوم دما أقولنا زبرت عن خوينا زلو نايوي هلاونت نايوياني اب لعلي دنبته قومه زحافي زلو محسيتي سخاني انت بايتو ياكلكو درها حيلي هاي دنبته قومه درها حيلي كل خط درايفنج فورس هنا زين يشوي زلو اوكي اذا نبي قلت زخيت قومون قال خطنا بايتو زبرون قال ودبات كما يبع الازديله تنزل شعات ودبات مستل كالوت ناي بعد اماني لا سنه لو ولا حتى صار نقر مرقصها يراخلنا حجي الزخماتات تزي تحاليفو كمي غيريو بايتو حتى قبرات زلو كواليتي ناتو يتي مرقصاتو افتي زقموتو يزي بايتو ابي اديس ابا كل زقموتو اربعته ها مسرحات اتنا رود ما بيكون ناي درافت كونستيتيوشن يكون نا تشارتر بوليتيكال تشارتر يكون دغناو نتي انصا منغست نعو خمي غيرو اب غبر خوعل كالاي غيزي ريفايف دغوره ريفيو دغوره ثلاثه ارا ريفايف ريد اند ريسايت دغبركا دا معبلكا كل غيزي او قارب كم زلوت دنبته قوم كل زلو دبد ماني تاب حدا مسرح ناب حبراوي طرنافنا حبر مسرح دغبركا تغباراونت كمي غير خم دبل نابو نتبايتو كمي غيرنا نابو كدفق كم زلو very good انا ثلاث يوم حسابات بهم اقاري دمدمه والسخاني تملسنا ابتي زغبرنا قدم حجي نعو كوشن دغبرنا نعو اب تكبار متص كابزي سفلي مرغت نزلو مغنياتاتو دا بلغاني احنا كواليتينا دا اكواليتي ترح مبر اب كوانتيتي كون ناي زوزحكا كون تاداني ناي مرغت اسكا نتصور دغبركا ابلعلي إساس دلكر أبلع له ويان الزلة إساس يدل حجانه قدف كمان درجة قال سأسبس داتا دنا غير خيدان له سراويتون
ኢንፍራስትራክቸር ናይ ኤርትራ ዝብሎ ሰራዊት ልሕደሎ ወያነ ኣብዚ ዝካየድ ዘሎ ይኹን ወላ ታምራት ነገር ሞፅና ክመፅና ክብሉ ከሎ ሰራዊት እቲ ኢንፍራስትራክቸር ኢሳያስ የለን ክህሉ እዩ ስለዚ ንዑ እውን ከመይ ጌርና ኣብ ፀብፃብ እቲና ክንኮስሮ ከም ዘይብልና ህዝብና ይኹን ሰራዊትና ስለዚ ተቃውሞ ከዓ ኣብ ከምኡ ክዝቅ اوكي الان دحاني اتي عمقت نايتي تنتنا غتسلنا موصينا نأتو جن طبوع انكيسكانا لها شكرا لك يا حو عبد الرحمن اتي خال لها سكيت سمعنت لها كفتا مايكمو قدم مخادكا توساقي نابزي خجلت صنحي عبد الرحمن سمعنت لها كم استاذ امينه يا تفضل عن بيت غاريتاتك كانيرا غاريتاتني معلش تي نتورك حجوينا كي حجزنا خيليو المهم تي ناي استاذ صلاح الاحمد وين يسمعكم قرب ناي استاذ الامين حجي سمع مالتيو انا بتي زغربه حداتي تي حيال قن زبهل دارغا بملو زرزيري يفتي زحلفه كله وين دسمرلو يو أفتي الدخوم قرن زبل أبو يو زيادة كرة زدلينا مثلاً منتاي أبو زلنا تجمعاتن دخمتاتن ملينا إنا نقال سنة هندفعون كنحيلون نقدميت ويمكن نسوقهم نقل مالتي حدا تي دخوم قرن زبل تي دايما ما نزبل قداي بكلهم درجة قريبة نيرو دخمت ناي دايما مان أو إن ضعف الصيغة زبل مالتي بزح كزاربنا يعني أنا بين بتمكروناتي والله مالتي زي قداي زي جيز تفعل عليه مخنياتاتن تفعل عليه تنتناتن كغرب تنحي ولافتي بوليتيكا ودباتنا يخون أفتنا حبراو تلالات كم جمجمان كلنا ننا تزعبا يزغرب مالتي جن انت خونه بمسرح استرأيو تم كندت أجمعات تم ناي حبر متكلاتن امنتاتن زبل بتي بزتحت مدبا بروجرام كوانت تسامعه زيجن كم ناي مسرت ناي امنت كفتر اي كالن مالتي اب كله تسامعك بخال او قدايات كتب تصححها بنكلها او ان متمان يلن كتب لنكلها مخنيات مقبارو كم مخنيات مغرابو بزح كاب وضعونته زبل امنت علن مالتي بوغني كلا ايتي افتي ما دبعيو وين بستحت بروجرام لنا نخدو زصنحنا تي باهغناي حدنت زبل بزح اصياف زخونو اسنا مغباراتن كال ودباوي ربحاتاتن والقاوي ربحاتاتن اندا قدمكات خدوم بعتوبነት ተራእዮም ብዙሕ ውሳኔታት ከይተገበረሎምን ከይፀንሒ ማለት እዩ ብጀካ ተሓላፍ ዘላፍ ኣብቲ ኣገባብ ኣሰራርሓ ዝፀንሐ ማለት እዩ ኣብቲ ምሕደራዊ ይኹን ኣብቲ ወደባዊ ስራሓትና ብዙሕ ክፅግመና ክኢሉ እዩ ማለት እዩ ግን ብዝበለፀ ኣነ ሕጂ ኣብቲ ራእያ ዘሎ ፍልልያት ወይ ፀገም ናይቲ ደይ ምትእምማን ኮይኑ ዘሎ ንዑታት بقولصنت تزريبو نعوتات انت نصببو بزبلص نقدميت كنسقو مسكادنا زبل علن مالتي كلا اي تي حقتات ناي افتناي حبر صلالات بفلاي بمتكبارهم يكون نعوم عقابهم يكون بزح دخمتات استرعيلو مدايات اللهم مالتي كم وين تي بتحتي زي رؤي زخونه داي مخنياتاوي انا حنان الصومن حنان ندابل كام جوجيجال مالتيو ابتناي حضر علماء تسامع كان كلها جن توم قلقله بمسرح وين انداس مركالومن اندا تسامع كالومن اندا تردادا كالومن كنت تغيد بتي كلاوي قدايات زموصو مفحفحات نعم بزلع على درجه مهاب صقم كوين سمعني ابزو وانا زغاتي تمسرتاوي علاماتات تنصيرو كانتو هلو جن تكمباس ناي تقالسنا كم دم بتقاومو انتايو فلليات ابو زلنا زبل بزح
ምርዳእ ክድልየና يعني ኣብዚ ከዓ እቲ እንታይ ኢና ንቃወም ዘለና እንታይ እዩ ከም ደለይቲ ፍትሒ ሕቶናን መጻኢ ኤርትራዊን ብኸመይ ኢና ንርእያን ዝብል መሰረታዊ ዝኾነ ሕቶታት ነፂርና እንተተረዳዳእናሎም ብዝሓሸ ደረጃ ካብቲ ናይ ቅድም ዝነበረ ብእዩ ዘሎ ሕፅረታትና ዝብል ናብ ዝለዓለ ብርኪ ክንከይድ መስከኣልና ነርና ዝብል ማለት እዩ ንምንታይ ኣብዚ ሕጂ ንሪኦ ዘለና ፈተናታት እዚ ሓወል ኣሚን ዝዛረበሉ ፀንሐ ንኩላትና ሻቅላ ኮይኑና ዘሎ ጉዳያት ውን ብፕሪንሲፕል ብመትከላት ጥራይና ክንሰግሮም ንኽእል ዝብል እምነት ኣለኒ ማለት እዩ እዚአን ክቅርበን ፈትየ ኣብዚታት እንተተዘራረብና ነቲ ዝተባሃለ ብሰለስቲኦም ብፅቡቅ ገምጊምናን ጥሙር ዝኾነ ሓሳባትን ውን ሒዝና ክንወፅእ ንኽእል ኢና ዝብል እምነት ኣለኒ የቀኒየለይ شكرا يغنينا أستاذ عبد الرحمن طه حجي قتلنا نخلكم توم أداوكم حفظلكم دلهم عدل كهبة كنت كل جزء أب سمينارنا نقبرو 3 دقائق دو قلن نبلو لو معلتقن كفتنا مايك ديسكاشنز لازقوني أب كند 3 دقائق حاحم مشترى عدل كهبة مالتيو متى نطبق عدل كترقبون حساباتكم بقب غيركم كتغربوه مجمري أيدو حفا بلوزرلو حو عبد الوحيد تفضل حبيبي شكرا يا أمينو أنا والله مساء الخير أنا على كل حال هو اقتراح وسؤال الاقتراح طبعا ممكن إذا كان في المجال اليوم مرة أخرى ممكن الناس تتكلم فيه إذا كان في المجال اللي هو لأسياس لأنه الأخ صلاح أحمد قال أسياس عنده قال مشروع الأخ الأمين طه قال لو فهمت لغتنا في التقرينة ما قوية بعد الكلمات الرقمة قال سياسة قاعد يودي البلد وين يعني فالكلام ده اللي بيقوله موجود يعني المشكلة اللي دار أقوله ده الاقتراح هو طبعا مش الكلام ده اقتراح بعدين السؤال بعده فالاقتراح بتاعي ده بقول معناته إذا كان السياسة الناس ما عارفينه ما فاهمينه حتى مش هنا حتى في الشارع في الميديا لحد الآن السياسة شنو ما مفهوم يعني هل السياسة ده يعني هل هو فعلا دار زي ما بيقولوا يوديها عمل كونفدرالية وبعدين يمشي لأثيوبيا معاه يكون وحدة مثلا هو خايف السياسة العمل ده كله من اغتيال خايف عشان ما يقتلوه وعشان كده هل السياسة مثلا ده اقتراحات يعني مثلا السياسة هو طماع بطبعه طبيعي انه طمع انه خايف والله الدولة تمشي منه كل اللي دخل فيه الحروب والمشاكل وما بيخلي الآخرين الإريتريين حارمهم من بلدهم تركيبته شنو كشخص هل طبيعي مش طبيعي بعدين الناس الحاكمة منهم ذاته الخاتم في الولايات الإريتريين هل هم فعلا إريتريين وكيف استمروا الزمن ده كله وده اقتراح إذا كان ممكن تتناوله مش بالضروري صلاح يرد عليه ولا مين أو أي واحد يمكن أي واحد يشارك يعني ده واحدة أنا حتى أنت سبقتني يا أخ أمين وسألته لأمين وقلت له يا أخي نحن عاوزين الوحدة الناس تتوحد عشان نشوف مشكلتنا مع السياسة فالحل شنو قاعد تقول له الأمين هو نفس السؤال أنت سبقتني في السؤال لكن حبيت أضيف عليه شوية يعني مثلا لو جيت رجعت لصلاح الأحمد سبق أكثر مرة قال مشكلتنا قال عدم المصداقية يعني الناس ما عندها ثقة في بعض يعني هو ده اللي بيخلي القاعد يوصلنا في الحتة عدم الوحدة فهو ده النقاش يعني ده الوحدة ده الناس المفروض تتناقش فيه بس وانت سبقتني فيه وانا اسف اذا كان اخرتكم وشكرا لكم. شكرا لك استاذ عبد الوحيد. اوكي استاذ اخيار. نعم مساء الخير. مساء النور اهلا وسهلا. اولا كل التقدير والاحترام اخوه جروب يعني إدارة جروب حوار لوعي مشترك ولكل الأخوة اللي زاولوا أو يعني ناقشوا في لتقوية أو لرفع الوعي المشترك بيننا كمقاومة وكأبناء الشعب الأريتري وشكرا جزيلا أيضا لكل الأخوة المتداخلين. والموضوع كما هو معروف في الفترات السابقة كان عوامل القوى وعوامل الضعف للمقاومة الإريترية. أنا أعتقد الأخوة كلهم يعني تناولوا مظاهر عوامل الضعف يعني
ولكن اعتقد ما تناولوا بشكل مباشر عامل الضعف الرئيسي اللي أدى لكل هذه المظاهر والتشرذم والضعف في كل يعني حياة المواطن الأرضي. اعتقد يعني نحن إذا رجعنا لورا شوية في فترة تغيير المصير يعني هناك تولد موقفين، اعتقد هؤلاء الموقفين هم اللي لعبوا في قدر الشعب الأريترياني. الموقف الأول كان هو موقف متبنياه، هو كان أصلاً بشكل وآخر موقف أثيوبي، يعني موقف أثيوبي مع تآمر دولي على أساس أنه وتأثير على بعض الأريتريين أنه أحسن لهم يعني أثيوبيا الدولة المسيحية وهؤلاء الجانب الآخر أنه حيكون ناس مسلمين وناس يعني عرب وهكذا يعني. فالكلام من هنا النقطة الأساسية، يعني إذا عايزين نعالج، لأن الثورة الأريترية والقوى الوطنية هي هو موضوع وطني عام، عشان كده المفروض ما نتعقد أو ما نكون حساسين، لأن عايزين نعالج قضية وطن، وقضية الوطن تعالج بالحقائق، لأن هذه الحقائق هي التي تعطينا قراءة سليمة وبالتالي وضع رؤية سليمة لهذه القراءة الحقيقية يعني. فأنا عايزة أقول شنو، إنه هذا الموقف تابع يعني بشكل اتلون بشكل وآخر، وإنتوا عارفين أنا ما عايزة أطول في الكلام، لكن بس يعني نبهت عشان تتابعوني يعني. جاءت الثورة الأريترية، يعني الثورة الأريترية عانت من هذا الموقف، وبالتالي يعني داخل الثورة الأريترية حصل عملية بتاعت قد يكون ضعف رئيسي بأنه أنت عدوك ما تستقروا بشكل جديد، لأن الأثيوبيين من غير المعقول أنه ما يحاولوا شق الثورة الأريترية أو السيطرة عليها بمعنى وآخر. هذا الموضوع كان ضعيف يعني، وبالتالي حتى الآن يعني المسيطر علينا هذا الموقف. إذا نحن حتى لو خليتوا بالكم عدة مرات يعني حتى اللي حصلت الحادثة هنا في النرويج إنه نحن كنا نقول لأن المسلمين عشان ما يسيطروا علينا أحسن أخواننا المسيحيين. طبعا الكلام ده كلام بتاع نخب مش بتاع الشعب يعني، عشان نكون برضو كلام نخب، والنخب هي اللي بتلعب ومصالحها كان دائما مربوط بأثيوبيا. وبالتالي يعني الآن الكلام اللي قاعد يحصل نحن الثورة الأريترية يعني جواتها كان تحت المظلة الوطنية الكبيرة دي كان في مشاريع ماشية يعني. الآن نفس الشيء يعني نتيجة لأننا نحن ما ربطنا نقطة الضعف الأساسية بعد تحرير أريتريا وبعد فترة طويلة حاليا بنعاني نفس الموضوع، موضوع تجراي وموضوع طيب أبي أحمد وتجراي ما هي نفس النخب الأثيوبية اللي كانت يعني يعني تحكم أثيوبيا، وهي نفسها هذه النخب اللي رؤيتها تجاه أريتريا يعني اتخذت حروب يعني وتوالت، وموقفها السياسي العام هو يعني. إذا الضعف فينا نحن لأن تحليلنا يعني ما رجعنا هذه النقطة عشان نكون، لأن حاليا برضو الوحدة لا تأتي إذا ما عندك قوة، ما تفرض عشان الشعب الأريتري تحرر هذا الشعب وتجيب نظام وطني بمؤسساته، لازم يجب أن يكون عندك قوة تفرض هذه الحقائق يعني. والقوة الموجودة على الأرض حاليا هي يعني للأسف الشديد الحروب اللي كانت داخل الثورة الأريترية كان في الحروب داخل هذه الحروب تصفى قوة وطنية يعني بشكل وآخر داخل معارك مستمرة. وحتى الآن المعارك اللي تقوم من فترة لفترة برضو تصفى فيها يعني قوة يعني ويموت فيها الشعب لكي يعني يمرروا يعني مواقف ثانية. إذا نحن المسألة الأساسية يجب أن حتى مسألة إنه نحن نقول عدم ثقة، طيب من وين أتت عدم الثقة؟ يعني عشان نحن ده عنده تنظيم وعنده تنظيم؟ لا، في حقيقة أكبر من كده هي على الواقع وهي التي خلقت عدم الثقة. وبالتالي لما تكون في تيار غير وطني يسيطر على الناس
بالتأكيد الناس في النهاية مجبورة تستمر داخل هذا الخطأ الذي يحصل يعني. فالمسألة عايزة معالجة حقيقية ومواجهة حقيقية على الأرض عشان أنت تستقر. أسياس أفورقي ما أسياس يعني إنسان مثلا يعني عنده طموح شخصي في سلطة ولا في مال، لا ده مشروع يعني، ومشروع مرتبط بأثيوبيا يعني مسألة ما عايزة أي اسمه شنو. وبالتالي نحن كيف يعني حاليا عندنا أجيال الشابة دي عندها أفكار مشوشة يعني لا عارفة هي إريتريا ولا عارفة هي أثيوبيا، وعملوا لنا ألغام كثيرة يعني. إذا نحن علينا أن نكون المشاريع اللي على الأرض هي مشروع معارض للدولة الإريترية. طالما هذا مشروع معارض للدولة الإريترية معناتها نحن، ومن ضمنها كان حتى دخولنا لأثيوبيا والعمل داخل أثيوبيا كان خطأ، لأن غيرنا بدخولنا لأثيوبيا غيرنا الخطاب السياسي بتاع الثورة الإريترية، لأن كان بالإمكان أنت توري أصدقائك وجيرانك والشعوب اللي كانت تأيدك توري الأحداث اللي حصلت ماذا تعني يعني كيف إفراغ الثورة تم. وبالتأكيد أثيوبيا في طرف عندها طرف، فإحنا خشينا في أثيوبيا حتى ما عندنا حاضنة اجتماعية يعني، وبالتالي حصرنا نفسنا حتى ما يكون حتى أصدقاء ينسونا يعني، مع إنه المنطقة كلها متحركة وكان فيها يعني نوع من ظروف صعبة يعني. فما أريد أن أقوله أنا إنه نحن لازلنا يعني ما في قراءة بشكل سليم وما في محاولة لعملية إصلاح هذا الخلل. والنخب المرتبطة بالاستعمار الأجنبي هي نخب بتحس نفسها مسيطرة، وبالتالي هي يعني قاعدة تعمل عملية شق وتشرذم الصف الوطني، ودي ما تواجه إلا بسياسات نتيجة هذا التحليل السليم ووضع رؤية. أوكي أستاذ أخيار، تعديتي ال5 دقائق، أعطيتك دقيقة كمان زيادة، وإن شاء الله إذا عندك أي شيء مزيد بإمكانك برضو تجي. نعم. شكرا لك. طيب أستاذ أحمد نافع. السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة، يا هلا. حياكم الله، صوتي مسموع بارك الله فيك. شكرا لغرفة حوار لوعي مشترك. أنا باختصار عندي ملاحظة ووجهة نظر فقط. حأخذ خيط الكلام من المناضلة خيار اللي قالت المسألة بحاجة إلى تحليل عميق. فأولا ما بذلتموه في الغرفة بأنكم بدأتم بالضعف في قوى المعارضة أو المقاومة. حأبدأ بالملاحظة. الملاحظة هي لغويا أن الضعف غالبا يقال على شيء بدني بالضمة، الضعف شيء، لكن لا يقال هذا رأيه فيه ضعف، لأنه لا له علاقة بالبدن. أما أي شيء له علاقة بالعقل والرأي وكذا وكذا والمواقف، هذا لغويا هو الضعف بالفتحة المشددة. هذه ملاحظة. أما أي شيء له علاقة بالجسد ضعف بالضم. هذه الملاحظة اللغوية الأولى أولا، وكلنا نتعلم اللغة العربية ولسنا عرب يعني. هذه الملاحظة. الشيء الثاني، أنتم بدأتم في الغرفة شيء جيد وهو الضعف والقوة. نحن في الشركة لما كنا نحاول نعمل استراتيجية، أول خطوة لبناء استراتيجية هو عمل تحليل سوات أناليسيس، وأنتم الآن تناولتم 2 من تحليل سوات، وهو يعني القوة والضعف، وباقي لكم. والقوة والضعف في التحليل الاستراتيجي هو دراسة لتحليل بيئة الشركة أو المنظمة أو المعارضة أو حتى الدولة أو حتى مشروع. فهذا لدراسة تحليل البيئة الداخلية، المشاكل الداخلية في تحليل سوات، وهو
القوة والضعف. وهذه ما قصرتم، عملتم 3 محاضرات وقيمة وممتازة. أنا توصيتي هو أن تكملوا الجزئين الباقيين في تحليل سوات، وهو الفرص والتهديدات. يعني أنا كنت أتمنى من أول، من بداية بدأتم هذا المشروع، أنتم بدأتم عمل علمي الآن، وهو أول خطوة لبناء استراتيجية في أي عمل هو تحليل سوات أحدهم. يعني الآن أنتم أخذتوا من تحليل سوات عناصر القوة وعناصر الضعف، باقي الفرص والتهديدات. أنا كنت أتمنى ال3 محاضرات ركزت فقط على العوامل البيئية الداخلية للمعارضة، إيش مشاكلها على مستوى الخطاب، على مستوى الإعلام، على مستوى ربط الأجيال بالمعارضة، وهكذا العوامل الداخلية في المعارضة نفسها. وهذه هي عناصر القوة والضعف. تأتي بعد ذلك اللي هي المهددات والتهديدات والفرص. أنا أتمنى المحاضرات القادمة تكملون مربع سوات وتتكلمون عن البيئة الخارجية. في كثير من النقاط وردت في المحاضرات الثالثة، خلطنا بين البيئة الداخلية والبيئة الخارجية. كنت أتمنى أنه الآن يكون في 3 محاضرات أيضا عن التهديدات وعن الفرص، إيش الفرص المتاحة. ونحاول واللي يقرأ في تحليل سوات على مستوى الشركات حتى يدرك أهمية تحليل سوات لتحليل البيئة الداخلية والبيئة الخارجية. هذه ملاحظتي، وأنا أحييكم صراحة على هذا الجهد. وهذا أول طريق للعمل السليم اللي أشارت إليه الأستاذة أخيار. أنا نقاط الضعف اللي أنا أراها الآن، وجهة نظري، هو الموضوع اللي قاعد نتكلم فيه الآن، عدم وجود العلمية في العمل. يعني حتى في العمل الإعلامي تجد في منصات، في إذاعة، في كذا في كذا، لكن لا يوجد متخصصين، فبالتالي الغير متخصص لا يمكن أن يوصل الرسالة بالشكل المطلوب. هذا في الجانب الإعلامي. وهكذا نحن عندنا مشكلة في عدم وجود العلمية في التخطيط الاستراتيجي. وأول ضعف للمقاومة أو المعارضة هو عدم وجود خطة استراتيجية عليا، خطة مكتوبة. وهذه الخطة حتتضمن لنا هذا السوات، وحتتضمن لنا أشياء كثيرة جدا بشكل علمي ومزمن بزمن محدد، وثم ندير من خلالها الخطاب للمقاومة. ولما الآن إن شاء الله تعملون المحاضرة عن البيئة الخارجية اللي هي التهديدات والفرص، حتجي بقى عوامل الاستخبارات العوامل الجيوبوليتيكية وتأثير دول الجوار وكذا، وإثيوبيا وياني، وهذه كلها تندرج في التهديدات والفرص. شكرا جزيلا، طولت عليكم، وتحياتي للغرفة. وضعتم إيدكم على العمل العلمي رغم أنه تم خلط بين البيئة الداخلية والبيئة الخارجية في المحاضرات السابقة. شكرا جزيلا، يعطيكم العافية. شكرا لك أستاذ أحمد. وإن شاء الله العنوان اللي أعطيتنا برضو البيئة الخارجية، الفرص والتهديدات، إن شاء الله حيكون من ضمن برنامجنا في أقرب الأسابيع الجاية إن شاء الله. شكرا لك. شكرا جزيلا، الله يحفظك. تفضل أستاذ دقة. السلام عليكم. السلام ورحمة، أهلا وسهلا. سلام، تحية للأخوة الأعزاء في مجموعة حوار الوعي المشترك. سلام، تحية للأخوة المشاركون، وأيضا سلام تحية للأستاذ أبو أحمد والأستاذ الأمين عطوا، الأستاذ عبد الرحمن طه، للاستعراض الجميل للندوة. سيما أنا كنت غايب، يعني ما كنت حاضر، عشان كده فعلا خلونا على الصورة بشكل دقيق يعني، فشكرهم على ذلك. في اعتقادي يا الأخوة، يعني نحن اليوم بصدد المحاولة في تناول جوانب القوة والضعف
لقوى المقاومة الإريترية، وهو حقيقة موضوع معقد مر ويمر بمنعطفات خطيرة لا بد من الولوج إليه بما يتناسب وحساسيته، سيما دوره ما بعد سقوط النظام الإريتري وما ترتب عن تلك النتائج الخطيرة التي نشاهد صداها في معارضتنا. أولاً يعني الفصائل الإريترية المعارضة للأنظمة الإثيوبية من أجل الاستقلال، ويقودنا ذلك إلى الجوانب المهمة من المحطات التي تعتبر أخطرها في مواجهة إثيوبيا من جانب، ومواجهة المواقف الدولية من جهة أخرى. وفي اعتقادي أبرزها اتفاقية جدة. نحن خلينا نجي اللي حوالينا زي ما كان يقول الأستاذ أحمد نافع قبل شوية. وفي اعتقادي يعني أبرزها اتفاقية جدة التي جاءت وفق حسابات دولية في المنطقة وما تمخضت عنه من إفرازات سلبية، حيث كانت هذه الاتفاقية مؤامرة على المعارضة الإريترية بكل تجلياتها، وما ألقته بظلالها في التأثير على الوضع الماثل أمامنا راهنا. ثانياً المعارضة الإريترية والترتيبات السياسية التي سبقت الاستقلال ومراحل التحديات، أبرزها لقاءات كارتر وإسياس والزناوي في أطلنطا، بمنع عن المعارضة التي حاصروها في صنعاء بدعوة من الرئيس علي عبد الله صالح في لعبة دولية مكشوفة. وأيضا ما ننسى أنه ما قالوا كارتر للمعارضة الإريترية من كلمات تكشف النوايا الدولية لإبعاد جبهة التحرير الإريترية وجبهة التحرير الإريترية المجلس الوطني وقوات التحرير الشعبية من اللعبة السياسية. كل تلك المؤشرات كانت لصالح الجبهة الشعبية لتحرير إريتريا. هذا وباختصار دون الدخول في التفاصيل كسبا للوقت. أما بعد الاستقلال لا شك هناك كثير من التحديات التي كانت ولا تزال يعانيها الشعب الإريتري من نظام السياسي الدكتاتوري، وتلك المعاناة هي التي وضعت المعارضة الإريترية تحت مجهر الشعب الإريتري والتي يعرفها الجميع. وقد تعتبر تلك الإشارات العابرة إحدى وسائل الضغط على المعارضة الإريترية. أما مكان من ضعفها يمكن تلخيصه كالآتي: قد يكون هذا موضع التساؤل دائما وموضع الانتقاد المركز أيضا، وقد يكون موضوعيا أو غير ذلك وحسب درجة وعي الناقد لمجريات الأمور. أما في رأيي هناك بون شاسع بين المعارضة وشعبها في الداخل، وهذه نقطة محورية على التأثير في مواجهة الدكتاتور. لم تقم المعارضة بالفعل المتاح حتى في بيانات الحد الأدنى من تفاعل ميداني، حتى وإن كان في إطار ما يذكر بعمل رمزي. الفشل الذريع على المستوى الخارجي بالرغم من وجود بعض المناخات الإيجابية التي من خلالها كشف وتعرية النظام الإريتري الدكتاتوري. عدم الاهتمام بأي شكل من أشكال الوحدة لمواجهة التحديات الراهنة، وكل من حاول ذلك خرج متفرغا أكثر. حالة الجمود والتردي والوهن التي تعيشه فصائل المعارضة بينها وبين عضويتها، ناهيك عن الفصائل يعني، وفشلها في بلورة الجانب السياسي والتحريضي الذي يخلق التفاعل الجماهيري معها، مما خلق روح المبادرات الكيفية الغير منظمة والغير مؤطرة سياسيا. تعدد التفريخ وبروز مسميات غريبة كان يترفع عنها شعبنا، وذلك يرجع لضعف المعارضة وتدني دورها السياسي والتعبوي. يضاف عليه دور إثيوبيا ملس زيناوي في خلق مناخات خطيرة لعبت دورا محوريا في محاولة تفتيت النسيج الاجتماعي الإريتري. هذا باختصار. وهنا ومن وجهة نظري أود التأكيد على أن الناقد يجب أن يحمل جميع المستلزمات النقدية إيجابا وسلبا، قراءة مستفيضة مع قدرة تحليلية لوضع المعارضة الإريترية،
والتأثيرات المحلية والإقليمية والدولية، ومن هنا في السياسة الدولية والإقليمية التي نشاهدها اليوم أصبح صناع الأحداث وفق مقتضيات المرحلة يصنعها أصحاب المصالح إقليميا ودوليا. ما تنصنع من الداخل الوضع اللي قاعد نشاهده الآن، وليس الجهات المحلية والإقليمية التي أصبحت وكلاء الرغبات الدولية. وتلك الظاهرة كانت ولا تزال من أخطر الظواهر التي تواجهها المعارضة الإريترية، بجانب أنه لم تتوفر تلك السانحة للمعارضة الإريترية حتى اللحظة. عدم الاعتماد على القوى الخارجية التي ترى وجود النظام الإريتري يراعي مصالحها أكثر من المعارضة الإريترية التي لم تكن لها التجربة في المجالات الاستخباراتية والتعاطي معها مثل ما تعاطى بها النظام الإريتري، والتي تمتد من بدايات الثورة إلى يومنا هذا. ومثال ذلك وليس حصرا، كمثال حينما احتدم الخلاف بين إسياس وأمريكا وطرح الخلاف على الكونغرس الأمريكي، طلبت هيلاري كلينتون بسحب الملف على أن تتحمل حل الخلاف مع النظام بنفسه. وقد تندرج تلك الخطوة في إطار اللعبات الاستخباراتية لصالح النظام الإريتري الدكتاتوري، والتي أصبحت اليوم سبب من أسباب إطالة عمره. مشروع التصفية الجسدية والاغتيالات والاختطافات على الرموز العسكرية التي عرفت بشراستها وشجاعتها في الساحة الإريترية. تواطأ السودان مع النظام الإريتري بالرغم من الجرائم التي تمس سيادته، بل ارتبط بالنظام الإريتري بعلاقات حميمية يسود الخوف والحذر. وقد وصلت تلك العلاقة في أعلى مراتبها حينما تم توقيع اتفاقية أمنية معه. يعني حتى رقم البيت والشارع واسم الحي موجود في أسمرة. مين أعطاه إياهم؟ المخابرات السودانية. تبادل أمن تحت هذا الشعار. ختاما، هذه وتلك العناصر التي أشرت عليها تعتبر الركائز الأساسية للتحديات المحلية والإقليمية والدولية التي جابهتها المعارضة الإريترية، بجانب إخفاقاتها بما يتناسب وحجمها المتواضع في مواجهة التحديات الراهنة. وشكرا على حسن الاستماع وسلام تحية. شكرا أستاذ دقة. أوكي، الأخ أبو أحمد صلاح علي أحمد، تفضل عزيزي. شكرا أمين، شكرا حبيبي. أولا أشكر أخي الحبيب أحمد نافع على ملاحظته القوية ما بين الضعف والضعف. لكن في ذات الملاحظة أخي أحمد لو سمحت لي، وإن كان ربطك اللغوي في محله، ولكن استخدامنا للضعف أيضا في محله، لأننا نتحدث عن جسد. المقاومة هنا جسد سياسي، حتى وإن كان مجازيا إنه جسد. فحينما نقول الضعف نحن نبحث عن عجز نفوذ هذا الجسد المقاومة، وأيضا نبحث على ضعف أشيائها كجسد عام لأننا مقاومة. وأما الضعف هو ما يتعلق بالشيء المعنوي كما ذكرت، ونحن لن نتحدث عن ضعف الفكر أو ضعف الرؤية أو ضعف الشيء أو الآراء. فشكرا لك أخي. لو سمحت إنه قلت يمكن أنا أعلق على الملاحظة للأخ الحبيب أحمد. الشيء الثاني، نحن من خلال الحلقات الثلاث يبدو كلنا نقر وحنستخدم النطق بضعف المقاومة الإريترية كجسد، وجميعنا أيضا متفقين على ضعفنا كمقاومة. والحلقات السابقة عددت نقاط الضعف، واحسب لم نختلف على تلك النقاط. أنا ربما أحبذ وأحسب هو الأمر المفروض يتجلى في النقاش، هو المعالجة
المعالجة هي المهمة الآن. لو حاولنا أيضا نذهب ونكرر ونعدد ضعف هذه المقاومة، يعني نستمر في جدل. لكن نحن اتفقنا، فالمعالجة هي اللي مفروض احنا الآن يعني ممكن نشترك جميعا في انه كيف ممكن نخرج من يعني كل النقاط اللي ذكرت. ربما قبل لما انا كنت يعني اذكر او كنت اشرح ما جاء كمختصر في الحلقات الثلاث، هناك كان نقطة مهمة جدا يمكن ذكرها المتحدث الثالث في الحلقة الثالثة، وأشار إلى مسألة المقاومة الإريترية من أحد هذا الجسد المقاوم، من أحد نقاط ضعفه إنه ما يعني طبيعة التنظيمات ونشأة هذه التنظيمات وتركيبة هذه التنظيمات، بالذات أشار إلى يعني عزوف الشباب من التنظيمات أو حتى النساء، ويعني إنه الفئوية في داخل التنظيمات قلت. فبالتالي نشوء التنظيمات هي الأزمة الكبيرة في جسد المقاومة بكل صراحة، يعني لأنه نشوء التنظيمات إذا كان سليم يشير إلى تعدد مشروع من خلال تباين أفكار، تباين أيديولوجية، تباين برامج، كان هذا شيء مقبول لأنه التعدد شيء مشروع. لكن للأسف نشوء التنظيمات والشقاق الموجود وهذا التشظي نابع للأسف الشديد من معالجاتنا لاختلافاتنا. يعني قد تلقى تنظيم جبهوي واحد، لكن هذا التنظيم مثلا يذهب في خلافات داخلية، فبالتالي يعني قد لا يصيب في معالجاته يعني المطلوبة. يكون في طرق معالجاتنا لاختلافاتنا هي السبب في انه يعني ننقسم الى اكثر من جبهه. فلذلك انا للاسف الناس لو ناقشت هذه المرحله لا تحتاج الى هذا التعدد اللي اساسا ما قاعد اشوف فيه ميزه انه انا اختلف مع التنظيم الاخر في ايه. يعني البرامج هي طبقا الاصل، يعني النصوص هي نفس النصوص يعني، لكن معالجاتنا هنا تكون متعلقة بنفسياتنا، بترصداتنا يمكن كقياديين لبعض أو أفراد لبعض. فلذلك أنا أقول إنه في الحلقة هذه إذا الناس قدرت تستقل مسألة التصدي لنشأة التنظيمات بالطريقة اللي بتفتكر إنها تستقل مشروعية التعدد، هذا خطأ. نحن ما ممكن واحد يقنعني نحن متعددين سياسيا. تعدد سياسي معناه انت مختلف نهائيا في برامج، يعني عرفت كيف؟ وبالتالي انا كل ما استغلينا مساله ضعف هذا الجسد اللي يتمثل في المقاومه ويعني موجود في التعدد الضائف، حنذهب للمعالجه. والتعدد الذائب هو اللي قاعد يخلق كل مره اضافه عدم الثقه البينيه، هو اللي عاده يدق يعني مساله مشرط لانه عدم الثقه واضحه بيناتنا. فانا يا ريت لو الناس ركزت في ازمتنا في ضعف جسد المقاومه، يعني مرتبط ارتباط بهذا التعدد اللي الناس تفتكره مشروع لكن ضد المشروعيه. وشكرا. شكرا استاذ ابو احمد. اوكي، حج ادم كنت رافع يدك، كنت
Amino. What is the topic? يا هلا أستاذة خديجة. طبعا العنوان اللي كنا مشينا فيه الثلاثة أسابيع اللي فاتت اللي هو قوة وضعف المعارضة، فاليوم مايك مفتوح يعني حتى ندردش مع بعض ونقيم كيف كان النقاش وإيش اللي تبقى منه ممكن الناس تطرحه. هذا هو شكرا جزيلا. الله يسلمك. حج آدم الله هذه قولة. طيب أستاذ سعيد عثمان. يا مرحبا، السلام عليكم. يا هلا وسهلا. يا أهلا وسهلا أمين وكل الأخوة في جروب الوعي المشترك وكل الحضور، تحياتي لو ترفع صوتك شوي بس لأنه ضعيف. يا أهلا وسهلا، كيف الحال؟ الله يسلمك. يا هلا. والله طبعا يعني الحديث عن ضعف وقوة المقاومة هو حديث طويل ومتشعب، لكن بعض الناس تتناول الأجزاء التي تراها، ودائما أنا شخصيا أرى هذا الضعف يتكون في 5 نقاط. هو أول عدم وجود استراتيجية. ما عندنا استراتيجية بعيدة المدى أو تفكير بعيد لما نحن نريد القيام به كمقاومين. أصلا نريد إسقاط النظام، كيف ونعمل إيه ونتحرك كيف ونتحالف مع مين. ما عندنا هذه الرؤية الاستراتيجية البعيدة. كل ما عندنا له هو تكتيك، قد يكون رزق اليوم باليوم، قد يكون يتفاعل مع أي حدث يحصل نتفاعل معه، لكن كاستراتيجية بعيدة المدى عند كل التنظيمات والأحزاب الموجودة ما عندنا شيء غير إنه نتفاعل مع الحدث. ما عندنا استراتيجية نتفق عليها كلنا. عندنا مجلس وطني، عندنا تحالف، عندنا مين في الأوراق، في أشياء كثيرة جميلة جدا جدا ولو طبقت لكان الوضع آخر. لكن ديك أشياء في الورق وفي في الممارسة اليومية والممارسة السياسية نحن بعيدين عن هذه الأوراق. دي واحدة من النقاط اللي نحن نعاني منها. أيضا عدم وجود المعلومة. دائما المقاومة تنقص المعلومات الحقيقية من داخل الوطن، وده يمكن أشار له الأخ دقة وقال يعني العلاقة مبتورة ما بين الداخل والخارج، وده شيء خطير جدا جدا. ما بتقدر أنت تبني على شيء وإلا تكون عندك معلومات عن الداخل، وده شيء مفقود عندنا في المقاومة. معلوماتنا يعني كلها تتلخص في علاقات شخصية، لكن كتنظيم وكحزب وما عنده مكامن بتاعت معلومات حقيقية يومية ترفع له. دي نحن فشلنا فيها، وده يعني انه فشلنا في الارتباط مع الداخل، وما في تغيير يجي من الخارج وإلا أساسه الداخل. نحن لازلنا نلف في حلقة مفرغة، نلف حول معلومات مضللة يطلقها النظام في بعض ثلاثة، يطلقوها من يطلقوها، ونحن نلهث وراء هذه المعلومات. ما عندنا أدوات معلوماتية وعلاقة داخلية مع الشعب في الداخل. دي أيضا نقطة خطيرة جدا، وهي اللي قاعد تخلي المقاومة في حالة توهان وفي حالة جري وراء السراب. ما في معلومة حقيقية واحد يقدر يتحصل عليها إلا معلومات شخصية زي ما قلت، باتصال عبر التلفون واحد يقول لك كده أنت ما بتعرف حقيقة هذه المعلومات ذات الأديك لهذه. عشان كده دي برضو نقطة من النقاط المهمة جدا جدا. النقطة الثالثة عدم قراءة حقيقية للنظام أو للعصابة الحاكمة في أسمرة. كلنا عندنا قراءات مختلفة. واحد يشوف إنه السياسة دي حيعمل فيدرالية وحيضم لإثيوبيا،
جزء منهم يشوفوه انه هو الراعي الحقيقي لدولة الاغازيان الكبرى، جزء منهم يشوفوه ان هذا السياس هو حامي السيادة الوطنية، جزء مننا يشوفوه انه هو دكتاتوري، جزء مننا يشوفوه انه هو طائفي. كأحزاب كمقاومين ما عندنا رؤية حقيقية وقراءة حقيقية لماهية النظام. ما قادرين نعرف السياسة ده شنو. ما ممكن 30 سنة ناس تقارع فيه وما بتقدر تعرفه اتجاهه شنو، توجهه شنو، سياسته شنو. دي أيضا مفقودة. كل التنظيمات إذا سألتم السؤال الواحد ده أي واحد يرد لك بمعلومة ثانية، وده غياب القراءة الحقيقية للعصابة الموجودة في أسمرة، ودي ما حتقدر تديك رؤية واضحة عشان تقدر تقارع بها. أنت وكنت تعرف خصمك شنو هو تقدر تقارعه. نحن نفتقد هذه المعرفة، نحتاج إلى قراءة لماهية النظام. أيضا في حتة الناس قاعد تخلطها ما بين الحزب وما بين المقاومة. نحن الآن نعتبر مقاومة وليس أحزاب. يمكن اتعارفنا على أن نقول الحزب الفلاني والحزب الفلاني، لكن حقيقة وعلميا الحتة دي ما فيش يعني. ما في حاجة اسمها أحزاب، لأنه الأحزاب تبنى على قوانين وعلى نظم وعلى مفاهيم معروفة يعني. هنا ده لكن لا، نحن ما عندنا الحتة دي. كل 2 3 أنفار ممكن يكونوا حزب ويسموه حزب. أنا بذكر يعني بعرف في حزب متكون من نفرين، في حزب متكون من نفر واحد ويقول أنا حزب ويسمي نفسه الإسفير، ياهو يدي الكل يعني المجال. يعني مفهومنا نحن ذاتنا، نحن شنو، نحن ذاتنا شنو. نحن مقاومة قد تختلف وسائلنا، قد تختلف رؤيتنا، قد تختلف مسالكنا ودروبنا. نتفق في حاجة واحدة إنه هي إسقاط النظام. ماذا بعد إسقاط النظام؟ دي يعني ما عندنا لها. نحن كونا يعني نحن ما شاء الله في تكوين الأطر، في تكوين التجمعات والمظلات، يعني لا ننافس فيها. نحن يعني سريعين نبني وسرعان ما نهدم ما بنيناه، ثم نبني من جديد، ثم نهدم ثم نبني. ودي 30 سنة نحن شغالين كده، مجموعة من المباني بنيناها وهديناها ونبدأ من جديد، وهديناها ونبدأ من جديد. وده يعني بدل ما نبدأ من 10 نبدأ من 1. دي أيضا يعني قصور في الوعي الجمعي بتاعنا. يعني نحن وصلنا في يمكن نقول المجلس الوطني آخر ما توصلنا إليه، وهذا المجلس الوطني فيه ما فيه من أوراق ومن مفاهيم ومن أفكار كثيرة جدا جدا تغنينا عن أي تجمع آخر. ممكن بعد فترة نهدم هذا الكيان ونبني كيان جديد ثاني. حنجيب نفس الأوراق دي، ونحن في نفسنا ما بنترجمها. أولا يعني هناك قوانين ونظم ولوائح في أي تجمعات. هذه النظم واللوائح والقوانين دي ما في زول شغال بها من راس القياده لاخر واحد في النهايه، ما بيشتغلوا بالنظم واللوائح المخطوطه دي. ايضا يعني انا لا يمكن ان اكون كيان جامع كبير وداير امسك العصايه من النص. في قضايا تحتاج حسم، ما بتحتاج تمسك عصايه من النص اصلا. يعني ما في قضايا وطنيه انت تكون في النص. يعني حاجه كده من الغريب يعني في مفاهيمنا السياسيه انك داير تمسك حياد. ما في حياد في قضايا وطنيه، ما في حياد امسك واقطع. ضد النظام عندك مفاهيمك وعندك رؤيتك تتفق عليها كلكم كاحزاب سياسيه، في رؤيه واستراتيجيه يجب ان خط احمر ده الكل ما يفوتها والكل يتفق عليها.
نحن نتفق على أشياء لفظية، لكن عمليا نحن خلاف كده. نحتاج لرؤية وثوابت وطنية نتوافق عليها جميعا، وهي تكون خط أحمر، والجميع يتفق على أن هذا خط أحمر. هو بعد ذاك من يتعدى هذا الخطوط الحمراء هناك لوائح ونظم وقوانين رادعة نستعمل هذه القوانين دي. ما في، أنا ما سمعت إنه كيان من الكيانات اللي تكونت الكثيرة دي استعملت النظم دي واللوائح دي في في إصلاح ما أخطأه الآخرون. نحن في البداية نحن كمقاومين نحتاج لوقفة حقيقية مع نفسنا. مسألة عدم الثقة، مسألة التناظيم اللي تشبه بعض، مسألة إنه رؤيتنا اللي يعني تهتز مع أي حدث، مع أي حدث أن إحنا نهتز، ننقسم 2 3 4 جزء، واحدين يكونوا حياد، واحدين يكونوا كده، واحدين يكونوا كده. ليه؟ لأنه عندنا حالة بتاع التوهان، ما عندنا حاجة متفقين عليها عمليا كده ومثبتيننا في أدبياتنا، في تنظيماتنا، في أحزابنا، في مقاومتنا. ما عندنا حاجة نتمسك بها ونقول عليها خط أحمر. كل شغلنا تكتيك هو، وده هو غياب كامل لما مفروض نعمله. نحن كمقاومين عندنا فرصة كبيرة جدا جدا، والمناخ مؤاتي لنا، لكن ما قادرين نستثمره لأنه نحن ذاتنا ما عارفين نحن دايرين شنو ونعمل شنو. وشكرا لكم، وآسف لو أطلت عليكم. السلام عليكم. شكرا أستاذ سعيد. أعطيتك فرصة لأنه ما شايف برضو أيدي مرفوعة غير أستاذ محمد نور. فنتم دحيركم زما تكون كأني نقعد حن متساكم بالبع الدكتورة مانيال كالوتون تي ناي مترجم التلكوني لما علتي أي كفتنا يون مقنعته كله بتز ردو عنقا غيري حساباتهم غيرنز قال زلو بزيادة جن أنا عموغون تيز قني سلسة سومن زو سدلنا أرستي تي حيالن دخمن قوني ناي تقاومو كمين ريو كال أو زيت ذكرت في حالة سمينارنا انت اللقاء نحن معمق الناس قبرنا ايو حساباتكم رئيتوتاتكم كتبسسوا خاني ملعد لكم. كابز قتيلة أستاذ محمد نور تفضل. السلام عليكم، مساء الخير. مين معايا؟ أستاذ محمد نور فايز. نعم. بركان. نعم، السلام عليكم. صوت مسموع؟ ايه مسموع. ايوه، مساء الخير أول. أميرة معلش ثاني حقين عدلها بني هذا حرف ليش؟ لا خلاص أفوتك أنا لو عاوز. تفضل عزيز. مساء الخير. أنا من وجهة نظري الأسباب وعلاج الأشياء اللي قاعد تعطل المعارضة، أعتقد من وجهة نظري على حسب فهمي يعني. أولا المعارضة بتنقسم إلى قسمين، وأيضا طموحها وأهدافها أيضا ينقسم إلى قسمين. قسم اللي كان معارض من قبل التحرير، وأغلبيته يرى بأن ما يهمه على حسب العمل الموجود والتصور الموجود من الناس الناضلوا، أو الآن على حسب التعبئة الموجودة، إسقاط النظام وتغيير النظام، ما بعد النظام كيف هي ولا يهمهم، على حسب السلوك الموجودة والتصور الخاطئ الموجود. الصراع هو صراع على السلطة، وليس صراع للأتي بنظام أحسن من النظام. الغالبية اللي كانت مثلا في أعضاء جبهة التحرير
من المفترض أن كان يكون أولا إصلاح في داخل جبهة التحرير، يكون في مصالحة ومصالحة، ثم يبدأ العمل، لأن اختلاف المبادئ مبادئ واحدة هي. فالكل يتكلم على تغيير النظام وإسقاط النظام، ولكن لا يوجد قاعدة مع قيادة. حتى تجد الإنسان العضو حتى ما عنده ارتباط بالأعضاء الثانيين، كلام موجود فقط في لقاءات، وزي ما كان يذكر الأخ سعيد اللي كان قبلي، العلاقات بتاع العمل مفقودة. معارضة ثانية اللي هي خرجت من النظام، هذه المعارضة بترى بأن أي تغيير يحصل في داخل إريتريا أو إصلاح ما عنده طموح أن يتغير النظام ويسقط النظام. لذلك في هناك خطين موجودين. الخط الثالث اللي هو الحركة الإسلامية اللي كانت ترى بأن لابد أن يكون في إريتريا شريعة إسلامية ويكون في قوانين على حسب اللي هم كانوا واضعينه. تراجعوا والواحد يستطيع أن يقول ذات تأثير ما موجود الآن. فإحنا من وجهة نظري الناس اللي عاوز تعارض النظام وعاوز تعمل لابد ما تخدع نفسها أولا، لابد أن تكون واضحة ويكون عندنا ارتباط في داخل إريتريا وتدرس الوضع الموجود، الخطر الموجود ضد إريتريا. هل الخلافة الإريتري هو خلاف رئيسي؟ هو هل النظام الحاكم في إريتريا ما نظام وطني؟ المشروع الوطني سقط مع جبهة التحرير وإلى آخره. لابد أن يكون الأشياء أشياء موضوعية، بأن زي ما ذكر الأستاذ بشير إسحاق، المشروع الوطني بدأت جبهة التحرير وختمت الجبهة الشعبية. الآن في نظام موجود، نظام حزب شمولي موجود قاعد يدافع عن الوطن، وفي نفس الوقت ظلم موجود، تغيير موجود من سنة 2000. هذا النظام كيف يتغير؟ هل يتغير بنفس الأسلوب الموجود اللي هي جبهة التحرير كانت كذا وهم قتلوا كذا قبل 30 سنة ولا 40 سنة؟ لابد أن أي شيء نحاكمه بزمنه. الآن نحن موجودين في 2022 بعد أسبوع. كيف نواجه النظام؟ هل في طريقة ولا هنروح دوالك أي واحد يكون عنده لابتوب ويتكلم وخلاص يعني؟ فأرى أنا نحن بعيدين جدا من الواقع الموجود بعيدين عن جماهير في الداخل، بعيدين في الخارج أيضا. ما عندنا جالية تجمع الناس في تنظيم واحد. المجلس الوطني الآن ما عنده مكان في أي مكان يجمع فيها قواعد من جميع الاتجاهات. مقر ما عنده، أي واحد يحضر ستوكهولم ولا ديس أو يكون عضو. لذلك إحنا بعيدين من الواقع الموجود في إريتريا. وشكرا، هذا مداخلة. على السلام عليكم. على يمين مقفولة. ايوه حق ادم معلش يتحدوا لي سيد متني عنده. تفضل بعد عبد الكريم مصطفى ان شاء الله. تفضل. اوكي دحين مجمريا امينو انا حنساسك حتىكم. ايوه ابراهيم يا ابراهيم حطوا ترايديا ولا وانا معلش نقفتها من انا واحد تناتي عرب. اوكي تفضل. تناتي عرب ني شارع هيك رجال نبرد يعني هيجي ساعتهم تزاروا اللهم مبزحت زي خميس سلة شوف زمان عرب تزاروا اللهم قالوا يردوا قالوا يردوا نار بوغني. اوكي يا كما عملنا تترجمكم الناس يصبوا لي مخنن مثلا كل كافل كا افتح حساب. اوكي بزتقال مثلا نحن قوم نقبركم في التنخال ترفس كيف تحاضرونا تخيلهم استاذ عبد الكريم مصطفى لو كالوت ونعرب انتجرينيان بملوء تسب تزاربوا في كونة كونسبت نايتن تبتاز العالم كونسبت قداش يا بتعمل يا قد توصل حزين اذا بالامكان. يا استاذ صلاح الدين قالوا حبابرونا مستقال عمر ناصر قال له كمان يا كاب بحد قامقا خير كلون حقي وبرهانه توم قالوا اوت سقيل كان كوفيل كا مخاطر يكونوا
اوكي حجي ادم عدلنا عخات تفضل. يعني مجمرة كلكم سلام هم العالم دلهم عوتن كسانتين من لكم أبدا دلهم نجد قبل دلهم كان يبحكي صبوق سراحي قصلوا قبل هجي ترستي دهم قننان وحيال قننان دينارو جين ما بزحت السب تلنا عيسما عند الله ناب خالد دلاكس دلهم يسمعني نحنا اتي بعل حوحات ولا هقدف سقبروه بحلف هقدف كابتاز ولد ناقيريو نعايدة مثل سب كوت فويلو اتمهنيت هجي ولا بنفسي أنا كم هقدف لسألو سبي يبلي مالتي أبي هوتي جين نسأله يا خساخ انتايجر كاي دل زربا بعد أساس كابتا تاود بكابتو قوم نعايدة مثل سب كوت فويلو ناقير نايو يتشجر جن نحنا هنا كباجي أمير كمالتي نحنا ناس أسبتها خنان ودسب كان النفس ناس أديوسه نهاجرون نهزبون ناس أهوس أكيد بمنم تأمر أنت يسوع نحنا عبد سورة عابنا كلنا قرينا حماقن صبون ولا بدي سريدنا خلنا مغنياتو يتشجر بعد أساسه هون يتشجر نحنا هنا نحنا كاب عاليت كاب هامانوت كاب وجن كاب أوراجا ناس أزخونا سبات أيكونا هقدف سلزة حيولي يقولون هقدف ولا حنت حيولي بلهم هقدف بانا يمزن بردلو سلزي يتدوهم قواني ناتنا ينبر نا هقدف أيكونن هقدف عاتقهم معنا هطفونا نحنا نخين نتأف انتاي قرنا مناتو نرئنينا كل جزء جوبا أخ جبر كله أخي باخ جبر كله أبتمرج أتاب المسيح أبزخونه ودب أبزخونه محبر ملو معاك تصبغوا علم أبتمرج أخذ كون كلا سبي باس سلامتي باس نعود مسر سبس زي ما قلت رح باس السبع عقمو دي يقولون تخلينه سعجا ما يكونن حاجين نعوز زليو سب ويعركو وما تعبتو وما قادرتو ولا عقم زي بقولوا كم تصيدلي إذا تحمامنا يا ترى كابز حمام زي الناس أنت روسينا نزل عالم كن عوتين خلينا ولا عداتنا كمان كنا براين هلا بحنسا كندي جزيريو سمرة بهيلو كندي جزيريو جبات تغير نيمولا تهبها أبزخونا محبر رايو أبزخونا ودبال مولو معالت بحنسا وعلم أبتا مرجع مسكونت نباس سلامتها معناته كابتا عارت هايمانت ناس أصل زي وسأنا ينبر بقعد لو وسب انت كل نعي ولا خلتي محواتي مرحو نعاش قرا هنا أنا خم حاجي شقيرة باللي بقعد لو وسب ولا سلسي محواتي مريحهم مني شقيرة بلو جين موائلو دحوا باخ مرح موائلو استخد لها يسبك مرح بتحدد اللي يسبك موائلو ودها امانتك مرح ويودع ورجها مرح دلي ايزي يتحمامنا لك عقرنا كرزار وخن كلالنا اي غيدنا بهقدف هقدف سب صراحه مسرح له معانا غد فيهم مسرح له يسرحوا قالوا نحنا كاب انا زفلتني بقى انا تعسره بقى انا زميته نا هقدف حلافي نا شعبي حلافي ولا حنتي لو سقاده سعزي وسمجين ابغزانا مسيم مقتلنا نحنا انا ريت عيات كم يقرك حدث بسقط فولتو 3 عامات 4 عامات كمل حلقات للي السنت رميحو كتفنجال تدلي تغري غزا خفت بال دينا بري حمام مثلا لحنا امين الله امين خمزيو امين خمزي تبل مناتو يتدلى خايسب زي مثلا كم يكون افكارسي بقى عدل لو سبت مسيو انا هايمانوتي يقدسني او راجي يقدسني ولا عليك يقدسني كن احنا هم كم يكون كباجي أمريكا كلهم أبذلهم تقالستيهم سلازي دخام نحنايو كلاي دخام انتايو يعني دريو مالتي
إذا كل سب مبزحته بقول كتر حيزك علس إذا كعوتك أكل كابزن كل المودبات محبرات حنت ودب وحنت محبرنا عخات سوا معك يلا كبي عالم دي هتبتر كاسخة زي إتروان زي مودبات زبهال ولا محبرات زبهالو سي إتروان لك كم ساعتك أرسو يقارسو لو سلام أنت خمسة مهم كاخد كارس جدا ثلاثة ربعي أبدأ أخي بعد مسا أول ودبات من أول محبرة هنا سلام أنت نفس فتوى زي معناته السخات دولي نجار حاجة مرحكة زي كل تخوينه أنا بلزي حنك مسلم ابن خالص ابن مسلم حاجة مرحكة زي كل تخوينه مو عقبة تريبلك مسيها خلنا حاجة تلقصه بعلقة مرحب كل سبب جوز وخوفي تجي محبر كم زي جبرتن ودب كم زي جبرتن ترايلو أنت أبتو ودب زي خمان سبكوا أي خمخا حضر الله صراحة الله هو الله كلام قالس نيرو أبوي قالس نيرو حوي قالس نيرو أنا قالس نيرو إزي ناي قدمي سلازي إزي تقند دخام كا مهناتو أبجزا خام كا تقالسن أبحانتو ودبون كا تقالسن نن بيني أبتو ودب بعين خاسرة ريحما أنا جر نتحما أنا جر كا موقته أبلي خان سرقهم أبجزا خام كا كسر كا تغنيها كسر كا تغنيها سلازي إزي وتحمامنا إذا حجي نريد لنا هاني سبسي بدي حبيبي كم تاز بالكم مالتي بدي حبيبي بقلع خزار والله كل حجاب دي تفلالي هذا الابناء ويانا مالتي ثلاثة ربعي يتنحو واحد زلقف فلتي سلام انت 4 عام استغال سلسل 4 عام نعيد مرحني عبد دفاع كوين دسوا أنيسة بوصتي كسوق لو أجهم لا بلز مرحنا زنبرسه حجي لو مي بعليت بهايمانه تجوزجيز مسويان هذا قفله أنا هم سبت باس معنا لكن نقدر كأخذ نعنا زي عوتنا يزيد أنت راه نحق نهزبنا نهاجرنا نسرح كوينا حق نزار بالنا حق خا كسر حالنا نفسه وقف بتاع عمك كسر حق خلاله سواء نقول لا سمح الله السودان إيرترا تواجيهم يعني تحارشنا كله من السودان قول مالتي السودان هاجر ماله إحنا هاجرنا لنا زغون سب موتن حماقن عين من يلون نهاجرنا لكن تحلفنا عين ابن مساهمة ولا حنت زمدنا ابن لو من نريد لكن السي اللوز بهار خضرات اللوز بهار عبيتي مواعلة مستقالسو ساقعني هماد حزم كوك قالوا سطريم كلها نبي حق لها تمالي كندي سبات بدفاعكم كسبة سويك خاجو خلنا نبلا لذي سبحان الله وين أبو ربيت نام تراهم تفتيرو يتخالى شينا كله من السودان خويني السودان مرتنا يورورو مرتنا يكون كبهالمارك إذا فتح يكون سلذي إذا نفس فتوتيو نحق إن حزبنا نهاجرنا نقالس نترالينا كنيعنا نقالس بزي فلالاي ما نمرحكا أقداس يكونن كمي يتمرحي ساقم زالو أنا تعيس بزمرحان تخوينو بعد إساس يتقدرهم الأمر ولا ودي إساس تباريحني بتوعي مقادي أنا شقري بالله كم سنة هشقر لنا أنا هاقري كنبر حزبي السلام كنبر هاقري كتور زيت راح حلمي قال حلمي بالله نحن صدرنا اللي أنا قال صدرنا خاب مريم كني عمل كيني له هوتنا مول صدرنا إلى أنا كلهم مالتين صدرخات مساعد قال زلي سلام مساعد قال زلي من تهات فلانيو سلام انتها بعاليتم بهايمانوتن صقي حسكا تقعس نعاها يتقم نهاجركا يتقم نحزبها يتقم سلازي ازي تحمامنا يعني عايز يسمعني دربان ويحلكم يغني لك شكرا استاذ حجي ادم يغني لنا عبد الحجي نحو عبد الكريم كوبيتهم استاذ عبد الوحيد واستاذ احمد نافع دحير عبد الكوبكم ان شاء الله. تفضل استاذ عبد الكريم. عبد الكريم مصطفى. طيب شكرا. مسموعنا هذا مين؟ ايوه مسموع شويه لو تعلي صوتك بس. طيب
ايوه طيب. اول مشكورين على هذا حقيقه البرنامج. انا تابعته شويه ما كثير، وكنت حقيقه كنت ناوي ادخل من الاول، لكن كان معي ضيوف الان راحوا، فقلت على الاقل اساهم في بعض مكامن القوه والضعف للمعارضه الاريتريه، لانه ده موضوع مهم وحيوي وتناولتوه انتم من عده اوجه، ومشكورين يعني. أنا حقيقة من خلال وجودي في المعارضة الآن أكثر من قريب 30 سنة في المجلس الوطني، وتعاملت أيضا مع تنظيمات خارج المجلس الوطني. بالتأكيد قد يكون أنا الأشياء اللي حذكرها ذكروها الأخوة اللي قبلي، عبد الرحمن طه، إدريس نور، ويونس اسملاش، وممكن بشير إسحاق وغيرهم، وللأسف أنا ما تابعتهم، لكن ممكن يكون مكرر، آسف. لكن أنا من وجهة نظري، وقد يكون تأكيد أيضا الأخوة اللي قالوه، معناته إذا قالوا إذا اشتركنا في ضعف المعارضة 3 أشخاص، معناتها هذه ظاهرة موجودة معناتها، فقد يكون أيضا خذوه من هذا الباب. حبدأ بنقاط القوة. أنا كتبتها سريع، لكن بالتأكيد حتكون في أشياء كثيرة ممكن ناقصة، لكن أبدأ بالقوة. يعني الآن باعتبار نحن الآن في موضوع القوة والضعف للمعارضة الارتجالية، عشان كده أنا حلتزم بالعنوان، ما حمشي في اتجاهات بعض الإخوة اللي قاعدين يمشوا. أول قوة هو صمود القيادات التاريخية، واللي عندها إرث تاريخي وتاريخ إرث نضالي. ده مهم جدا. المعارضة الإريترية يعني إذا قلنا من 91 بدأ مظاهر الظلم، أنا حياك، مظاهر الظلم والطغيان تظهر في سياس أفريقي. فكان هناك أصلا معارضة تقليدية موجودة، يعني من البداية ما استسلمت، وكانت تعرف طبائع الجبهة الشعبية، تعاملت معه في ساحل. وأيضا لما جاءت استقلال إريتريا أيضا أرسلت، كانت رسائل إيجابية، وأنتم تعرفوا أن السياسة ما استقبل أي رسائل من التنظيمات يعني. فهذه التنظيمات أيضا لم يعني تتخلى عن النضال السلمي ضد النظام في إريتريا، وصمدت حتى الآن، يعني ده نعتبره. وبعدها طبعا هذا الصمود أيضا بعدها التحقت بها كثير من المعارضات اللي شفناها نحن في سنة 2000، وبعد ما جي سرتين، وبعد المهم المعارضة الإريترية من شباب، وأيضا من منظمات مجتمع مدني، فزادت المعارضة الإريترية. لكن الأساس هو من صمود هؤلاء القيادات التاريخيين اللي كانوا موجودين في جبهة التحرير الإريترية، وبعد كده أيضا انضموا إليهم من كانوا في الجبهة الشعبية. فأول نقطة قد نقول هو صمود قيادات التاريخية، ده من قوة المعارضة الإريترية، ما زالوا حتى الآن صامدين. وبعدين حنتكلم في ضعفهم هم، لكن كونوا أنهم يصمدوا، كونوا أنهم يقاوموا حتى الآن، ممكن كانوا يستسلموا، ممكن كانوا يأخذوا مصامة كذا وبعدين، لكن ما اختاروا طريق الصمود، واختاروا انه طريق النضال، يواصل النضال يعني. ده واحد. الامر الاخر ايضا الاتجاه اغلب اتجاه التنظيمات الان. نحن يا جماعه لما نقيس التنظيمات هذه لازم ندرس التنظيمات بشكل عام. يعني اول الواقع التنظيمات الاريترية احنا قاعدين نتكلم عنها، مرات الانسان ما يتكلم عن تنظيمات كبيره موجوده في اوطانها، عندها مقومات القوه والضعف وعندها امكانيات. لا، انت قاعد تتكلم عن المفروض نحن نحصر امكانياتنا في الاطار الموجود المفترض، في الامكانيات المعارضه الموجوده. ايش الممكن اللي كانت المفترض تعمله ما عملته، وايش ممكن الاشياء اللي عملته ايضا، حتى نقول جوانب القوه بتاعتها. يعني اعتقد هو المفروض الحكم بتاعنا يكون في اطار الممكن، في اطار الموجود، المعارضه الموجوده، اي المعارضه اللي كانت من الثمانينات الى الان الموجوده. فلذلك هذا انا لما اشوف المعارضه الان اغلب المعارضه الاريتريه قاعد تمشي في اتجاه برنامج، وهذا لمستقبل اريتريا هو انا اعتبره مكمن من مكامن القوه. يعني ايش مثلا؟ يعني الان الحركات الاسلاميه زي الحزب الاسلامي للعداله والتنميه اللي كان حركه جهاد، حركه الخلاص وكذا، بعد قراءه
واقعيه لاريتريا فتحول الى حلف بروهاني، ويعتقد انه لاريتريا الان ليس مكانا لانه فعلا تكون في احزاب دينيه ولانه تركيبه الوضع الاريتري المهم يعني. فانا بشكل عام ده جانب. حتى بالمناسبه التنظيمات القوميه اللي كانت تابعه لاقليم واحد او انتماء اغلب الاقليم كان ينتمي اليها بدات تتغير في افكارها ويكون فيها حراك داخلي في هذه التنظيمات، فاصبحت تتجه في الاتجاه الوطني العام، وهذا مستقبلا نحن حنستفيد منه فعلا انه التنافس يكون برنامجي بدل ما يكون طائفه ضد طائفه او قبيله ضد قبيله او اقليم ضد اقليم. انا ما عاوز اكثر الكلام ده، ممكن جزء ممكن الواحد كان يشرح فيه كثير، لكن حتى ناخذ رؤوس الاقلام يعني. ايضا النقطه الثالثه من يعني مكان من القوى للمعارضه الاريتريه هو تقارب وحوارات بين مكونات الاساسيه للتنظيمات الاريتريه. في الاونه الاخيره يا جماعه بغض النظر تعمل وحده ثم ينشقوا او يعملوا ائتلاف، في تنظيمات ثلاثه الان ما عملت ائتلاف ماشى الى وحده، في تنظيمات الان برضو كانت ثلاثه توحدت، اصبحت يعني في حراك من التقارب للتنظيمات الاريتريه، وهذا ايضا يعني لابد ان نعتبره ايجابي يعني. بعدين ينقسموا بعدين كذا، بالتاكيد ده عمل سياسي هو في النهايه، لكن الحراك موجود دائما. الحراك اللي يوصل في النهايه الى انه 3 تنظيمات يكونوا تنظيم واحد، 4 تنظيمات يكونوا في ائتلاف، بدل ما يكونوا 4 يكونوا في جبهه، هذا ايضا نشوفه من جانب الايجابي يعني. ايضا يعني تزايد في تعدد المعارضه الاريتريه، في زياده بالمناسبه، المعارضه لا تنقص، وهذا من خصم النظام. النظام ينقص ويتناقص كل يوم، النظام الاريتري لا يزيد الان كل مره، والمعارضه قاعد تزيد بغض النظر. الان المعارضه الان كثير من المعارضه حتى في منظمات مجتمع مدني هي نفسها معارضات سياسيه، هي غالبا اسمها كذا كفايه وكذا، لكن في النهايه كلها معارضات سياسيه اذا ما كان عندها مصطلح الحزب او التنظيم او كذا. ففي هناك تزايد، هذا التزايد بالتاكيد ممكن يجي في جانب الضعف بعدين، ما في اشياء مشتركه، ما في وحده كذا، بعدين حنجي يعني. لكن كونه انه المعارضه تزيد والنظام ينقص، هذا في حد ذاته نستطيع ان نقول هو من مكامن قوه المعارضه يعني. في برضه في الاونه الاخيره النقطه الاخيره في قوه المعارضه هو وضوح في الرؤيه الوطنيه. يعني ايش الرؤيه الوطنيه؟ يعني قبل شويه كانوا تناولوها بشكل خفيف كده. يعني نحن الان القالب بالمناسبه في مرات يعني مبالغه في تصور مثلا الوضع بتاعت الحرب الداخليه في اثيوبيا. انا في رايي الان افرزت بالمناسبه في اتجاه وطني عام، بغض النظر هذا الاتجاه الان يلتقي او ما يلتقي، هو واحد، هو موجود في تنظيم واحد، في كتله واحده، في جبهه واحده، هل هو ينسق ما ينسق؟ لا، دي مش القضيه يعني. لكن في الاصل هو في عده مشارب موجود، في منظمات مجتمع مدني، في تنظيمات موجود على مستوى شخصيات وطنيه، شخصيات اكاديميه، لكنه ماشي في اتجاه واحد. الترند واحد، هو الاتجاه العام. المؤشر هو ايش؟ هو الاتجاه الوطني اللي يقول اريتريا، لابد في سياده اريتريا، وطن اريتريا، بغض النظر بعدين انا اسميه حراك ثالث، اسميه مجلس وطني، اسميه كذا. الاتجاه اللي اخونا كان يذكره قبل شويه هو اتجاه موجود ومخيف فعلا، وما يخدم القضيه الوطنيه الاريتريه، اللي هو الاصطفاف مع السودان، اذا كان حرب في السودان في شرق السودان، او اصطفاف ايضا في جنوب اريتريا اللي هو مع تجراي، لا اللي هو. لكن انا اعتقد هذا الاتجاه بما انه يحاول فعلا ويفرز يعني بعده اوجه، لكنه انا اشوفه ليس هو الاتجاه الاقلب. الاتجاه الاقلب هو الاتجاه الوطني للمعارضه الاريتريه، والافرازات هو انه فعلا اللي يتمسك بوحده اريتريا، يتمسك بسياده اريتريا، وايضا يريد ان التغيير في تغيير النظام وكذا. فده برضو نعتبره من مؤشر انه في الاتجاه قوه المعارضه. بالتاكيد قد يكون اشياء كثيره موجوده، لكن انا اكتفي بقوه المعارضه. انا اشوف الان قد يكون ضعف المعارضه. لا اخيرا سوري عبد الكريم، نعم عشان
تترجم برضو الكلام. مهم جدا النقاط هذه اللي قاعد تطرحها، ترجم دحين بس النقاط القوة اللي قلتها فيها، وبعد كده يكون عندك فرصة برضو لنقاط الضعف إن شاء الله. طيب أنا معلش نسيت نقطة أخيرة في القوة وبعدين أترجم إن شاء نعم. الله. كمل. نعم. هاي واحدة بس هي هو إحياء ثقافة الحوار وتقبل آراء البعض واستخدام اللغة العربية والتجريبية بطريقة سلسة دون تكلف أو اعتراضات. يعني شنو؟ يعني نحن الآن يا جماعة أنا الموجود الآن في المجلس الوطني، وموجودين قاعدين المجلس الوطني قاعدين ننسق مع تنظيمات خارج المجلس، وهي تنظيمات برضو معتبرة وكبيرة. هي أنا أعتقد في الآونة الأخيرة موضوع تعرفين الآن القضايا اللي حسمت، موضوع اللغة العربية في الأربعينات والآن تتجدد بشكل من الأشكال عن طريق واحد أكاديمي أو عن طريق تنظيمات، أو كمان يكون حتى في داخل التنظيمات ممارساتها تكون ضعيفة جدا، وبعدها أيضا عدم التقبل بالذات للغة العربية وكأنه لغة أجنبية وكذا. يعني هذا أنا ذا رأيي، ولعله ما قد ما يكون فعلا القالب، لكن بشكل عام انه في فعلا تقبل واضح. ولما نترجم مثلا جروب الوعي المشترك الان بشكل سلس جدا، جزاه الله اخونا الاستاذ برماي يترجم، وهناك ايضا في غرف ثانيه شفته يترجم. اصبحت موضوع الترجمه وكذا بشكل سلسه من التجرينيا للعربي، من العربي للتجرينيا، وحتى في جروب الاخواننا في منبر الحوار ده بشكل وايضا حتى في داخل التنظيمات. في المجلس الوطني الان يكون عندنا 4 أيام اجتماعات وعاديه جدا، وكلنا اكثر من 7-8 مترجمين موجودين، وبشكل عادي جدا. يعني نترجم باللغه العربيه والتجرينيا وكذا، ومعنا طبعا اللي يتحدثوا اللغتين. هذا حقيقه اعتبر ده جانب. الجانب الثاني ايضا في يعني في ثقافه حوار الان بداناها نحن من 2010 من الملتقى والى الان، في اوراق، في قضايا طرحت، قضايا الارض وقضايا اللغه وقضايا الدين وقضايا كثير من القضايا، هذه كلها عبر حوارات وتقبل اخر، وفيها خلافات بالمناسبه، خلافات كبيره جدا بين المجتمع، عميقه جدا في المجتمع الرئيسي، لكن نحن قاعدين نناقشها من 2010 حتى الان وماشى نقاشها. وهذا امر ايجابي، هو لانه كل شيء لو ما ناقشته، لو ما اصبح عندك وعي، الامور ما تتحلى. يعني بالذات في اطار الوطن لما يكون ما تتحلى باسلحه ولا تتحلى بانك انت قوي والاخر ضعيف. هو الحوار في النهايه الوعي واللي حيحل القضيه. انا انت از بزول لكم حتصيروا نالباتتي بعرب صحفكم بتغرينيا كمتنا عرب زغلصكم نالبات بقوموا عميق خገልጾ نالبات برتعني زي كونسي نالبات ግዜ ስለ ዝወስድ እተን ሓሳባት ዝገልጽ እየ ማለት እዩ። እንታይ እየ ዝብል ዘለኹ መጀመርታ እዚ ተቃዋሚ ሓይልታት እዚ እቲ ናይ ሓያል ጎኑን ድኹም ጎኑን ኢና ንመዝን ዘለና ብዛዕባ እዘን ውድባት ኣብ ኤርትራ ሎሚ እዚአን ዘለዋ ምሳና ካብ 80ታት ዘለዋ ውድባት ክሳብ ሕጂ ዘለዋ ውድባት ብዛዕበን ኢና ንዛረብ ዘለና። ብዛዕባ ኣብ ውሽጢ ደገ ሃገረን ዘለዋ ዝተፈላለየ ብድሆታት ዘጋጥመን ብዛዕበን ስለ ዝኾና እቲ ሚዛን ኣብአን ክኸውን ኣለዎ። ሕልሚ ዘይኮነ ወይ ከዓ ኣብ ኤርትራ ኣብ ሃገረን ዝቆማ ሰልፍታትን ውድባትን ብካልእ መልክዕ ብካልእ ኣገባብን ወይ ከዓ ብካልእ ዓቅምታት ስለ ዝቆማ፣ ስለዚ ሓንሳብ ክንዛረብ ከለና እንታይ ዝተባህል ብዛዕባ ውድብ ከመይ ክኸውን ኣለዎ ገለ ዝብል ከምኡታት ብዙሕ ንኸይድ እሞ ስለዚ ኣነ ኣሕፂር ኣቢለ ብዛዕባ ኣነ ዝፈልጠን ውድባት ኣብዘን 30 ዓመት ተቃለሱ ኩለን ምስአን ኣብ ባይቶ ይኹን ወፃ ባይቶ ይኹን ብደረጃ ውድበይ ይኹን ደረጃ ወፃ ውድበይ ዝፈልጠን ውድባት ብዛዕባ እየ ክዛረብ እየ። تا مجمرتا حجي نتبي زتقصكو أنت أتي مجمرتا كابتقول حيال قول نزولكو أتي صمود من قيادات التاريخية زولكو السوق أنتاي صناعات نايتهم قدايم تقادر تسنبر وخصاب حجي خاب 8 خصاب حجي خي تحللوا زكالسو زولو ناتهم حدا خابتي ناتهم كانوا دحريو زكالسهم نصهم يوم سلازي نزيهم سبات زيهم كساب حجي مكلاسهم طرح زي قدس اتي وصيت ام سيريو زي مصن دحراي كنقلصو اندينا ግን كساب حجي تطو مبالهم كنقالسين انصار سرعه قلطيفن فريطهم يمن السرعه اب 9 تناصنت ኤርትራ ወጽ كله አውንታው ዝኾነ መልእክታት ኩሉን ውድባትና ኤርትራ ዝክሩኹም ሰዲደን ግን መልሲ
እንታይ መልሲ ዝሃበት ስርዓት ኣብ ኤርትራ ዝነበረ ፍሉጥ ስለ ዝነበረ ክሳብ ሕጂ እውን ደኺሞም ወይ ከዓ በቲ ስርዓት ተታሊሎም ኣይኣተውን ኤርትራ ብዙሓት ዝኣተው ኣለዉ እንጆም ግን ክሳብ ሕጂ ቶም ታሪኻውያን መራሕትና ንብሎም ዓበይቲ መራሕቲ ንብሎም ክሳብ ሕጂ ከምዚ ኢሎም ኣብዛ ቦታ ኣብዛ መዓልቲ እዚኣ ምስንሖም እዚ እቲ መጀመርታ ናይ ቃልሲ ጽኒሖም ማለት ሓደ ባህሊ ጽኒሖም ሓደ ቃልሲ ጽኒሖም እዚኦም ኩሎም ቶም ካልኦት ሕዶም ዝቃለሱ ዘለዉ ስዒቦም ማለት እዩ እዚ እቲ ሓደ ክንብሎ ንኽእል እቲ ካልኣይ ከዓ እቲ ዝበዝሕ ውድባት ሎሚ ወይ ከዓ እቲ ዝበዝሕ ምናልባት ስታቲስቲክስ የብልናን ግን ኤኒዌይ ብዙሓት ውድባት ወላ ንበል ኣብ ናይ ፕሮግራም ዘመልከተ ወይ ከዓ ዝሓበረ ፖለቲካዊ ውድባት እንዳፈጠርና ንኸይድ ኣለና ንኣብነት ኣብ ኣካውና ናይተን ውድባት ኣብ ብዙሕ ክሳብ ሕጂ እውን ኣሎ ኣካውና ግን ገለገለ ውድባት እቲ ናይ ኤርትራ ኩነታት ብዝያዳ ፅቡቕ ንባብ ገይረን ብዙሕ ነገር ዝቀየርኦ ኣብቲ ፖለቲካዊ ፕሮግራምን ኣሎ ንኣብነት ዘን እስላማውያን ውድባት ሓደ ኣብነት ክጠቅስ እስላማዊ ጅሃድ ተባሂሉ ዝነበረ خلاص ምንቅስቃስ ተባሂሉ ዳሕራይ እስላማዊ ፍትሕን ልምዓትን ሕጂ ከዓ ኤርትራዊ እስላማዊ ሰልፊ ሃገር ተባሂሉ ሃገራዊ ውድብ ኮይኑ ኣብ ሻድሻይ ጉባኤኡ ሓደ ነቲ ኣናባባ ናይ ኤርትራ ፅቡቅ ገይሩ ኣንቢቡ ጥራሕ እሱ ዘይኮነስ ኤርትራ ሎሚ ንኣብነት ብሃይማኖት መልክዕ ውደባ ወይ ከዓ ብብሄር ውደባ ብኻልእ ውደባ ምናልባት ሓደገኛ ክኸውን ስለ ዝኽእል ኢሉ እዚ ውሳነ ወሲዱ ከምኡ ዓይነት እውን ወላተ ናይ ብሄራዊ ውድባት ንብለን ነበርና ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዝነበሩ ብዙሓት ተሞክሮታት ስለ ዘለና እዚ እንዳደሃሰን እንዳደኸመን ኣብ ካልእ ናይ ፕሮግራም ውድባት እንዳኾና ይኸይድ ኣሎ እዚ ከዓ ንኤርትራ ክጠቕማ እዩ ንምንታይ ዝያዳ ኣብ ተን ውድባት ኣብ ፕሮግራማት ተደኣ ኮይኑ ምውድዳርን ኣብቲ ናይ ፖለቲካዊ ውድድር እንተደኣ ኮይኑ ኣብኡ ዝሓሸ እዩ ዝኸውን ካብ ኣብ ሃይማኖት ተመርኪስካ ወይ ከዓ ኣብ ብሄር ተመርኪስካ ወይ ከዓ ኣብ ቀቢላ ተመርኪስካ እቲ ናይ ፖለቲካዊ ፕሮግራምካ ምውድዳር ትገርብ ስለዚ እውን ከም ካልኣይቲ ነጥቢ ተገሊፃላ ማለት እዩ እቲ ተቃርቡ ሕዋራት ወተንሲቅ ፊ ኢልና هو እቲ ሕጂ ከዓ እቲ ሳልሳይ ከም ዝበልክዎ ከዓ ኣብ ዝሓለፈ ዓመታት ከዓ ብዙሕ ናይ ምቅራብን ናይ ምውሃድን ኣብ መንጎ እቲ ውድባትን ንርኢ ኣለና ማለት እዩ ብዘየገድስ ኩሉ ተዓዊቱ ድዩ ኣይተዓወተን ግን ባዕሉ እቲ ቀልጢፍካ ሰለስተ ነርካ ኣብ ሓደ ክትከውን ሓድነት ክትገብር ኣርባዕተ ውድባት ነርካ በበይንኻ ነርካ ኣብ ሓደ ልፍንቲ ክትከውን ወይ ከዓ ኣብ ሓደ ክስታይ ክትከውን እዚ ባዕሉ ናይቲ ፖለቲካዊ ብስለት እዩ ዝበሃል ስለዚ እቲ ውድባት እንዳተቀራረበ ኸይድ ኣሎ ኣብ መንጎ ገለ ተዓናቃፍ ክከዓል እዩ ምትዕንቃፍ ኩሉ ግዜ ፖለቲካ ኣሎ ግን እዚ ባዕሉ እዚ ኩሉ ግዜ ናይ ምቅራባት ናይ ውድባት ብዙሕ ውድባት እንዳሕፀርካዮ ወይ ከዓ እንዳ ውሓድካዮ እንተደኣ ኸይድካ እውን እዚ እውን ሓደ ኣውንታዊ እዩ ዝብል ኣነ ማለት እዩ እቲ ባዕሉ እታ ራብዓይቲ ከዓ እቲ ተቃውሞ ሓይልቲ ከዓ እንዳበዝሐ እዩ ዝኸይድ ዘሎ እሱ ከዓ እቲ ስርዓት ኣብ ኤርትራ ዘሎ ከዓ እንዳጎደለ እዩ ዝኸሎ ተራእይናዮ ኣብ ዝሓለፈ ዓመታት ኩሉ ዝሕጂ ሎሚ ናይ ንኣክል ክበዝልና እዚ ናይ መንእሰያት ምንቅስቃስ ይኹን ወላ ዘን ውድባት ብዘየገድስ ምንኣሰን ምዕባየንተን ውድባት ሲኮነን ኣገዳሲ ንምንታይ እቲ ምዕባይን ምንኣሰን ውድባት ኣብ ኤርትራ ምስ በፃሕና እቲ ህዝቢ ኣብ ህዝብና ምስ ኣተና ኣብኡ ብዛዕባኡ ንዛረብ ሓይሽ ኣብዚ ግን ሕጂ ዝኾነ ውድብ የተይሉ ወላ ሸውዓተ እንተደኣ ክሰርሕ ተደኣ ዝኽእል ኮይኑ ከፍሪ እንተደኣ ኮይኑ ንሕና በታ ናይ ሸውዓተ በተዓቕሙ ክቅበሎ ናተይ ዕግበቲ ኣለና ንምንታይ ናይ ሕጂ ክስታይ ናይ ቁፅርን ወይ ከዓ ናይ ክስታይ ናትና ክስታይ መሰል የብልናን ስለዚ እቲ ብብዙሑ ተቃውሞ ሓይልታት ሎሚ እቲ ሻዕብያ እቲ ናይ እዚ ስርዓት ከዓ እንዳጎደለ ስለ ዝኸይ ዘሎ እዚ እውን ሓደ ካብቲ ኣገዳሲ ክንብሎ ንኽእል وضوح في الرؤية الوطنية وحجة خان تايلي أبزا حمشيتي اتناي إرتراوي الرأية أبو داي هاجرو مستناي قرابة كبابن تراخي وزولو لومي بفلا يتناي إثيوبيا درجة تزبزح إرتراوي أبتناي هاجراو النت نبت إرترا تبل زعما لو النت إرترا مريت إرترا حزب إرترا
ዝብል ዝያዳ ኣብኡ እዩ ዘሎ እቲ ናቱ ዕግበታት እዚ ከዓ ፍሉጥ እዩ እቲ ንኣብነት ምስ ጎራብቲ ኮይና ነዚ ስርዓት ዘኸደውና ዝብል ገለ ዝብል ርእይቱ እንድዩ ግን እሱ ትዝዋሓደ እዩ ዘሎ እንተ ደኣ ኣነ ናተይ ርእይቶ እዩ እቲ ዝበዝሕ ኣብ ውድባት ዘሎ ግን እቲ ዝበዝሕ ህዝቢ ናይ ኤርትራ ስታና ይኹን ኣስላማ ይኹን ካልእ ይኹን እቲ ዝበዝሕ ኣራእዩን ወላ በቶም ምሁራት ይኹኑ ወላ ሰብ ሞያ እቲ ናቶም ኣራእያ ኣብ ጉዳይ ኤርትራ ናቶም ራእይ ብዛዕባ ልኡላውነት ብዛዕባ ኤርትራ ክትህሉ ኣለዋ ጉዳይ ናይ ኤርትራ እዩ ንዓና ዘገድሰና እቲ ስርዓት ክኣቱ የብሉ ኣብ ናይ ካልኦት ምትእትታው ጉዳይ ናይ ኢትዮጵያ ባዕሎም ክፍትሕሉ ባዕሎም ክፈትሕዎ ኣለዎ ብሰላም ክፍትሕ ኣለዎ ኩሉ ህዝብታት ኢትዮጵያ ምስኡ ሓደ ናይ ሰላም ዝኸውን እዚታት እዩ ንሕና ንሰምዖ ዘለና እቲ ዝበዝሕ እዚ ኣይስምዕን እዩ ገለገለ ተፀጋዕነት ዝሓዙ ወይ ከዓ ገለ ስምዒታት እውን ናብቲ ካልእ ሸነኽ ዝኸዱ ክህሉ ይኽእሉ እዮም ግን እንተ ደኣ ማለት ክስታይ ክትሪኦ ኮንካ ግን ብሓፈሽኡ ግን ኣብቲ ሃገራዊ ዝኾነ ኣራእያ ኣብኡ እዩ ኣድሂቡ ዘሎ እየ ዝብል ኣነ ብራእያን ኣብ መጨረሻ እቲ ዝበልክዎ ናይ ሓያል ጎኒ ናይ ዝተቃወሞ እሕያእ ሰቃፈት الحوار ኢልና እቲ ባህሊ ናይ ዲያሎግ ኣብ መንጎ ዘሎ ብፍላይ ኣብ መንጎ ሲቪካዊ ማሕበራትን ኣብ መንጎ ውድባትን ይረአ ኣሎ ሕጂ ንሱ ከም ኣውንታዊ ክሪኦ ኢና ንኽእል ኢና ካልኣይ ነገር ተጠቐስኳ ከዓ ኣገዳሲ ኣነ ዝብላ እቲ ቋንቋን ዓረብን ቁሩብ ኣብ ዝሓለፈ ዓመታት ዝዓረብ እዚ ቋንቋ ኤርትራ ኣይኮነን ሻይዳ ጥራሕ እዩ ሻይዳ ከዓ ክንዲ ዝቁፅሩ እዮም ኢልካ ኢልካ እዚ ንሰምዖ ዝነበርና ኣርባዓታት ኣብ ኣርባዓታትን ሓምሳትን ኣብ ቦታታትና ኣብ ባሓጎታትና ተኻቲዖም ኣብ ሓደ ነጥቢ ዝበፅሑሉን ሰውራ ኤርትራ ከም መስርሕ ዝወስዶ ዝነበረ ናይ ቋንቋን ዓረብን ትግርኛ ከም ብሓድሽ ይመፃና ብድሆታት ነይሩ እንድዩ ሕጂ እዚ እውን እንዳዳሕሰሰ እንዳደኸመ ይኸይድ ኣሎ እቲ ቋንቋን ዓረብን ትግርኛ እንዳርጋ ኣብ ዝኾነ ውድባት ተርእና ንሕና ወላተን ውድባት ዘይዛረቡ ንኣብነት ዓረብ ዘይዛረባት ነቲ ቋንቋ ኣትሊስት እዝኒ ሰማዒ ይገብራ ኣለዋ ነቲ ዓረብ ማለት እዩ ኣብ ብፍላይ ከዓ ናተይ ተመክሮ ክገልፀልኩም ኣብ ባይቶ ኣሎ ከዓነ ስለዚ ኣብ ባይቶ 7 ዳርጋ ትርጉምት ኣለና ኖርማል ብዘይገለ ሽግር ካብ ዓረብን ትግርኛን ካብ ትግርኛን ዓረብ እንዳኸድና ናይ 4 ናይ 5 መዓልቲ ኣኼባታት ብዘይገለ ሽግራት ይኸይድ ኣሎ ስለዚ እዚ እውን ሓደ ካብቲ ቀንዲ ንዓና እውን ናይ ሓድነት ጉዳይ ስለ ዝኾነ እንዳ ኣብ ፅቡቕ ክስታይ ዝኸይድ ዘሎ እዚ እውን ከም ክስታይ ርአ ኣነ ማለት እዩ ከም ሓያል ጎኒ ናይቲ ተቃውሞ ሕጂ ብዓረብ ክብለን የተን ድኽመት ኣነ ዓብድልከሪም ዕድል ክህቦም ነቶም ነዊሕ ተመሊሰ ክትፅውዓካ ያን እንሻላ الله يسلمك اوكي استاذ عبد الوحيد ايوه شكرا امينه افع كلتكم كبكم يمو دحيره نتوم زي تزاربوا عدلك نهبينا تفضل استاذ عبد الوحيد شكرا امين انت عارف انا دائما كلام بسيط على كل حال انا اقترح وطريق وفكره اللي هو شايف انا الناس غالبا يعني بتتكلم اي واحد يدي اقتراح ورايه وينتهي الموضوع يعني يمشي يقول راي كل مره يعني لو كان افضل لو في ناس مثلا اعجب براي فلان المفروض يقول والله عجبني راي فلان على اساس انه الشخص ذاته اللي قاعد يتكلم يشجع المره الثانيه لكن لو ما لقى واحد يشجعه في رايه بكون شرط تكون متفق معاه يعني في رايه مش اي واحد اقترح يعني فلو شاف انه الشخص ده انه ايدوه في كلامه اللي قاله فيشجع انه بعد ذاك يمكن وبعد ذاك الناس تعرف يعني الناس هل في اجماع في راي كم واحد مع بعض كده يعني ده رايي من الاقتراح بمعنى ان نحن عندنا مشكله اللي هو الواضح انه نحن الناس ليش ما تتفق ليش ما تتحد فاذا كان ايد فلان وده ايد فلان اذا عجبه بكلامه ممكن ده بيساعد في مساله الاتحاد كان يتحد الناس يعني فانا شايف النهارده ده نتكلم عن طريقه خاص سريع كده اللي هو الاخ حجي ادم ومحمد نور والاخ سعيد عثمان اولا حجي قال كلام جميل لكن حتى نور شايف الثلاثه ديل كلامهم يعني ممتاز كله اتفق عليهم وفيهم اجماع لو حسيت بانه كلهم في كلامهم في نقاشهم في حديثهم انه في متفقين يعني شبه متفقين وشبه انه ممكن
كلمتهم تكون واحده. لكن اقدر اقول لسعيد عثمان انت والله فنان تفنيد جميل يا اخ سعيد، اللي هو قبل كده برضه تكلمت وايدت في كلام والنهار اقول لك، وبصراحه يعني فنان تفنيد جميل الكلام ده الواقع اللي احنا عايشينه. لكن بس عندي لك سؤال اذا كان سامحوا لك ناس امينه، انه تفتكر الكلام اللي قلته ده كله جاء من وين؟ اللي هو اسباب اعتقد ما ذكرت الاسباب، ايه اللي خلانا ننسى الحته دي؟ وانا اسف اذا كثرت عليكم وشكرا يا اخي. شكرا استاذ عبد الوحيد. تفضل استاذ احمد نافع. مرحبا، اهلا وسهلا. اسف، مفروض نعطي فرصه للاخرين، ولكن كلمتين باختصار. اول انا شخصيا اعتذر للناطقين بالتجرينيا، لانه احنا تربيه السودان ما نعرف اللغه التجرينيه، لو عرفنا بسيط لحاولنا نترجم. الشيء الثاني، أنا عايز أشير إلى نقطة بسيطة، وهي إنه من أهم أسباب الضعف في المعارضة الأريترية هو إنه خلقوا من الشعب الأريتري معظمه جعلوه محايد، وذلك لضعف الخطاب السياسي. وهنا يحضرني كلام الإمام علي بن أبي طالب سلام الله عليه، يقول إنه المحايد شخص لم ينصر الباطل لكنه من المؤكد خذل الحق. فبالتالي المعارضة يعني خلت الشعب الأريتري معظمه الآن شباب محايد، ما نصروا الباطل معظمهم الحكومة الدكتاتورية، لكنهم خذلوا الحق. ما حد في أحزاب وتنظيمات من خلال علاقاتنا الخاصة عرفنا إنه ما في فجوة كبيرة بين المنظرين والنخب وبين القاعدة الجماهيرية، وهذه أكبر مشكلة. وده طبعا نقص للدبلوماسية. أيضا تشرشل الدبلوماسي المعروف البريطاني عنده حكمة اللي هي إنه الدبلوماسية هي إنه تكون عندك قدرة أن تقول لشخص ما أن يذهب إلى الجحيم بطريقة تجعله يتطلع لأنه يروح الجحيم. إحنا ما قدرنا حتى شبابنا أن نقول لهم تعالوا إلى الجنة، إلى الحرية، إلى وطن ممتاز، خليك نقنعهم يروحوا الجحيم. إذن هذه أكبر مشكلة في ضعف المعارضة، وهي الدبلوماسية المحلية والخارجية. لا أقول فاشلة لأنه كلمة الفشل ترسل رسائل سلبية، ولكن في إخفاق وضعف. أخيرا دي الملاحظة المهمة اللي رفعت إيدي من أجلها، وهي إنه إحنا في الإدارة الاستراتيجية علمونا إنه الشخص إذا ينقل مشكلة إلى مديره فهو مراسل، أما إذا ينقلها مع اقتراح بحلها فهو مستشار، أما إذا نقل المشكلة وبادر هو في حلها فهو قائد. هذا فلسفة في الفكر الاستراتيجي. الآن نحن إذا اعتبرنا غرفة حوار لوعي مشترك هي مدير للموجودين في القاعة، نحن عندنا محاضرات كثيرة وكلنا أصبحنا مراسلين نطرح المشكلة، فلماذا لا نرتقي قليلا ونقدم معها اقتراح بالحل عشان ننتقل إلى مستوى مستشارين؟ ولماذا لا نتقدم خطوات أكثر أن نبادر بأشياء براكتيكالي، يعني عمليا أن نصل إلى مستوى يعني نكون قواد، ننتقل إلى مرحلة قائد. وأعتقد أزمتنا اليوم هي أزمة قائد مجمع عليه من الجميع. لذلك من خلال هذه الفلسفة أريد، وكتبت قبل شوية في الغرفة، إنه نحن الآن أكثر من محاضرة حول الضعف والقوة والمشكلات الموجودة والقوة اللي عندنا. هذه المحاضرات أتمنى لو الأخ الآن المتحدث قبل قليل أنا يعني ارتحت لطريقة سرده،
ذكر نقاط القوة والضعف بطريقة سردية جميلة على شكل نقاط. يا ريت لو نحن الغرفة أو الأخ وغيرهم، وأكيد المجلس عنده قائمة لقوة الضعف ونقاط القوة، يا ريت لو نحن الآن ما حصل في الاجتماعات من وجهات نظر وآراء نجمع نقاط القوة ونقاط الضعف، وفي المحاضرات الجاية أيضا في الفرص والتهديدات نبدأ من أول محاضرة الناس تكتب وتحضر هذه النقاط، بحيث إنه يكون عندنا تحليل متكامل للبيئة الداخلية والبيئة الخارجية للمعارضة. هذا هو الفكر الاستراتيجي، وأنا أحيي الغرفة لأنه أدخلتنا إلى الفكر الاستراتيجي، التفكير الاستراتيجي. وأي نجاح لأي عمل سياسي اجتماعي لا يمكن أن يتحقق ما لم يكون هناك فكر استراتيجي. المتحدث قبل قليل ذكر من ضمن نقاط القوة في وضوح في الرؤية، في فيجن واضح. أنا أختلف مع الأستاذ، صحيح قد يكون في فيجن واضح، لكن في علم الاستراتيجية إذا يوجد هناك وضوح في الرؤية هذا يستلزم أن تكون هناك خطة استراتيجية. للأسف في وضوح في الرؤية، وضوح في الرؤية ما هي الرؤية؟ الرؤية هي المستقبل خياليا اللي أنت تريد أن تصل إليه، وهو إسقاط النظام وإقامة حكومة ديمقراطية مدنية تسعى الجميع. هذا الحلم، أوكي، هذه رؤيتك واضحة، لكن وين الميكانيزم بتاعك؟ وين الخطة الاستراتيجية؟ إذا للأسف لا يمكن أن نقول عندنا رؤية واضحة ما لم يكن هناك يعني خطة comprehensive strategic plan. شكرا جزيلا، يعطيكم العافية. فأنا أتمنى أنه الغرفة والجميع يتعاون في كتابة نقاط القوة والضعف ثم التهديدات والفرص عشان نخرج بالبيئة الداخلية والخارجية للمقاومة. شكرا أستاذ أمين، بارك الله فيك. شكرا لك. محمد عمر ناصر ترجمة بالله. محمد عمر ناصر حترجمة بينه. تفضل يا أخو، يعني كلام ملخص. كثير ملخص. أوكي. يا أخو والله أمينو ما كنت تكتب؟ والله أنا مسكت بعض النقاط، لكن أستاذ أحمد بالنسبة الشخص اللي يوصل الكلام للمدير، إذا وصل الكلام وعنده مقترح، أنت إيش قلت عليه؟ بس هذه اللي ما سجلتها. إن قال لك مراسل مستشار. مستشار. لا يوصلها وبدون ما يكون عنده انبوت. هذه أكمل لك، وهي مقولة لكاتب كتاب العادات السبعة والعادات الثمانية، مقولة في موارد في التنمية. إذا أنت نقلت أي مشكلة لمديرك فأنت مراسل فقط، أما لو نقلتها مع suggestion اقتراح بحلها فأنت تعتبر مستشار. أما إذا نقلتها وأنت مبادر في حلها أنت قائد. للأسف نحن اليوم إذا اعتبرنا الغرفة هي إدارتنا، فنحن الجميع يحكي مشاكل المعارضة، وكان نحن تحولنا إلى مراسلين. كيف نرتقي إلى مستوى المستشارين والقيادة؟ شكرا. شكرا أستاذ أحمد. يا بزيادة أنت بديلة متان كتذكروه حالي كابتي دخون قوني نايتي تقاوم ودن بزبل اتمن اسيونك عسلو زي مقالي تي كم تزدل اتناي دبلوماسيا ومن كسقاس كما يغيركا كسابون حيال زخوني ناي دبلوماسي من كسقاس زهلو كاجزي نتوم سبات ولاو ناب جهنم ناب سات تايد بحال كتاتويكم تلكام كماني ملو عقبات غيرهم كنقولوا زخولو نحنا جن ناب فتحن ناب ديمقراسن ناب جنان خطواتويكم الناون نزخ كسبهم زي ما قالنا تي عبي دخمت ناي ندك سبات كميغركا تلع علومن تنققحو من ازون حدا دخمتي نريبل بخالي شنخون نسو حدا صحفي شوعات فتحاتي لو جلازي صحفي أبو خبز تقصو حدا سب ناب حلافي وزربا خبتصحن كله زي
مراسل بهال ويكاني أباتصحي تباهيليو كتصوع زخيل انت رأت دبصحو زربا مسؤوخ اني حسابات غيرو مقترح كغرب انت دا خوينو ازي بمتاك قلت كأل كم أمخاري زن قدايات اللو جن كم زعينت قداي في تحت الدقبري لو خزارب حسب كغرب كله كم أمخاري كغتصر كأل بسالساي درجة جن تي نتي زربا نفتح حلافي زبصحو مسؤوخ اني زن فتح كجبرلو يكاليلو نتفتح ونسرحلو أكل تراخوين إزي ولا قائد لنا نقول صنخ المراحي هو كنبلون خيلي زبل تقدامي تزقلت أنا را أستاذ محمد حسكات اللي خاصكي شوية ترجمة محمد ناصر تيا درجة كل الكاهة مين بتاعته الكاهة النقطة الأخيرة أستاذ محمد ناصر أخي الأمين هي إنه نحن الآن محاضرات كثيرة حضرناها عن القوة والضعف. يا ريت لو تم حصر هذه نقاط القوة والضعف الموجودة كلها، وفي المحاضرات الجاية عن الفرص والتهديدات لو في محاضرات أخرى، بحيث يكتمل تحليل البيئة الداخلية والبيئة الخارجية للمعارضة، ويكون عندنا نواة للتخطيط الاستراتيجي. وهذا هو. شكرا. شكرا. بس عايز له نحن دما كم اوبوزيشن وين كم زي بوينتس نات استراتيجيك بوينت نعنا تعرف غيرنا ضعف تويكنا بوينت ناتنان حيل زلو نعنا مچينا او تاتا جبرنتو عنا زحش خوين سمع نبلالو منياتو ابتي صوب زغدا حجي كل غزه زغبر زلو بيتو بوزيشن هون ولا احنا نزاربو وكل ويك بوينتس كيف لتنا نحنا صحفنا قريبنا نسون خالق زاد ما تجيجا هاي كيدقم انت غيرنا نسو زحش خوينهم سمع نبلالو منياتو نقتل تراين خوينا تو جيجاتنا هاي تقربنا تجيجاتات እንደገና كيدقم تقريمو سنيدون تتخذ ذاقين يسمع نبلالو مثلا انت قايل انت قدر انت له جابر بعض يا بزياده دما نسو اقدموا ابزارب كله كمان كم حساب اقريب نيرو تي بزياده ابزينا اذا حلف ثلاث سيمينار زكايدنايو تي قرب كوي تحاوس نيرو الامبري توشطاوي غداياتنا زتكور نيرو ابزمت جن فليز بالي تي عدلات ابقدمينا دولون تي ابقدمينا زلو تهديدات انتاي بزبلا رأستي اتناي وصائي صلوا ወይ كان ጸገማት بزبل ارستي نزخ تقربوا انت خيلكم بتاعم صبغ يلو نيرن ديو حجي بلالو زي ابز حلفه ثلاث سيمينار كن ولا لهم معلتون ازينا عميرنا نزاربل زلنا نتي رئيتوتا تتزورد الحسابات ابتي حيال غني كن ويدكم غني نايتي تقاومو دنبه نعو بغبو غير تصحيفونا بيلون ابتزمت ارستنا العلوون بتاعمي حجاز خوني اذا تقبروا تبعكم بتاعمي اقدس يزبل ثانك يو شكرا لك استاذ احمد. اوكي قصيله انا اسكعدل زي رخبو اقدم عدل كبير استاذ اخيار معلش حلفك استاذ حسن احمد دحريو برهان رداخ بكم. السلام عليكم مساء الخير. عليكم السلام ورحمه. شكرا غرفه الحوار لإتاحة الفرصة لكل مهتم لمناقشة المسألة. أنا الشيء اللي شايفه من أجل الواحد عشان يقدر يحكم على شيء لازم الشيء ده يكون محلول. مثلا يعني لو نظرنا الموضوع من وجهة نظر علمية تكون رياضيات ولا فيزياء ولا كيمياء، إذا عندك equation اللي هي مسألة، إذا عندك مسألة والمسألة فيها كم مجهول، لو ما حليت كل المسألة ما تقدر تقول إنه المسألة دي ناجحة أو فاشلة. إذا في components أشياء غير محلولة
عليه نحن عشان نتكلم على قوة المعارضة وضعف المعارضة ما عندنا الديتا، ما عندنا المعلومات الكاملة. للأسف الشديد نحن طيبا ننظر للقضية من على بعد كمتفرجين أو كحكام نحكم على شيء ونعتبر نفسنا لسنا جزء من المشكلة نفسها. أوكي؟ هنا تكون يعني أي حل يقترحه الشخص يكون حل غير حقيقي، لأنه القضية نفسها مقسمة داخليا. يعني قبل شوية الأخ أمينو كان يقول تم من إسيات أي عسلوان، هو هل المسألة فضلت على من إسيات؟ بين الكبار، بين الصغار، وين المرأة، وين الشباب؟ يعني إذا قاعدين نحكم على التنظيمات السياسية، وفي بعض التنظيمات تكون من نفرين، إذا قاعدين نحكم عليهم فبذلك العنوان يكون واضح ويقول التنظيمات السياسية. ولكن إذا عايزين نتكلم عن معارضة، كلنا معارضة شفويا، واحد معارضة ورا الشاشة، واحد معارضة في مجلس في بيته، فبذلك يعني في إشكالية، في أمور ما تحلت. يعني المفروض نحن نقول مثلا من ضمن الإشكالية ضعف المعارضة ما عنده علاقة بالداخل، ما عنده علاقة بالخارج عن المرأة الشباب وإلى آخره. فبذلك دي إشكالية، دي في حد ذاتها إشكالية. لما تتحل الإشكالية دي بعد كده يكون عندنا مادة كافية عشان نقول في ضعف ونجاح. فأنا أشوف الضعف هو في الوقت الحالي المسألة ما حليناها نحن، يعني كلنا لما نعتبر نفسنا جزء من هذه المشكلة، لما كلنا معارضين، لما نتضافر مع القوى السياسية الموجودة بعد كده نقدر نميز ما بين الضعف والقوة. في الوقت الحالي ما نقدر. فبذلك المشكلة الكبرى هي كيفية حل هذه الإشكالية. الشيء الثاني هو مثلا في الوقت الحالي احنا قاعدين نعاني من إشكالية تفكك. يعني التنظيمات السياسية اللي اتجمعت في فترة ما وصارت تحت المجلس الوطني اليوم شايفين تفكك. ونحن دائما المجاملة بنعتقد العدد والعدة والوحدة، الوحدة كل يتمناها، لكن حقيقة واحد ما يقدر يحققها بكل سهولة، مستحيل. لو حقق منه 60% 70% يعتبر كويس. فبذلك إذا في معطل ما ممكن تتعامل معه، وما ممكن تجامل عشان تكتر عددك وقومك واسمك وتقول لما نحن موحدين وانت في وسطك في معطل، في وسطك في مخرب، في وسطك في مفكك. فبذلك يجب أن يكون عندنا الشجاعة، والمعطل والمخرب واللي يعمل مشاكل ده نحاول نبعده. التركيز يكون في النوعية ما يكون في العدد. كويس؟ المفروض تفكيرنا يكون في النوعية. واليوم قاعدين نشوف يعني كل من نعتقد كان وطني وإلى آخره صار يجري في فتح بوابة كبيرة من جهنم على الشعب الإريتري. اليوم لو وقفت مع تجري أنت جبت مشكلة الشعب الإريتري، ولو وقفت أيضا مع اثيوبيا جبت مشكلة كبيرة للشعب الإريتري. عليه التركيز يكون داخل إريتريا حاليا. يعني فعلا نحن كإريتريين ما عايزين في الوقت ده إريتريا حد يعتدي على إريتريا. وبرضو نناشد، يعني نحن ما نقدر نناشد النظام، لكن قضيتنا مع النظام في الوقت الحالي تكون مؤجلة على بال ما الأمور تستتب في الجانب الثاني. لأن القضية الثانية التورنيدو من الجانبين، التورنيدو ما أعرف بالعربي إيش التورنيدو، يعني من الجانبين مضر بالنسبة لنا كإريتريين. عليه نحل القضية الأولى وبعدين ننتبه إن نركز في القضايا
الحاليه الموجوده اللي ممكن ما تدينا فرصه بعد كده عشان نناقش امور ثانيه. وده اعتقد اللي عايز اقوله. اعتقد ما محتاج ترجمه. ايوه دلوقتي انا احاول اترجمها. اخ حسن قاعد يقول انا ممكن اساعد في المكان ده، اساعدك انا في المكان ده. تفضل يا كفو. انا احاول ولو ما تدربنا في برهاني انا اتدرب برهاني رده، حنتدرب في مين؟ لانه من خريجي مدرسه برهاني رده. كويس. واصل بقى يا حبيبي. بلوز نزل اخو نحاده نقر زي قنعيو دخوميو وبرتعيو أبزتنا دخوم برتعي مثلني يختبل مجمرة تي equation كم equation يزوستاني component صالو x y z دحر نعن كتفتحن زي كالكا نتن component استلوا زي فشوليو ويزي دخوميو ويزي برتعيو كتب الآي تخلينها مجمرة أتي equation solve حد قبل لك completely أبتينا تنازل لنا يحجي the problem solve أي تقبل نمنتاي نحنا مجمرة نتي نقر كنا زاربو له خلنا زيوتي weak point زي strings كنا ملكلنا نحنا خمتهم تعذبتي أبتي طرف أبتي قلني خوفينا أو كم زه قبراني روازي خمس كونا as if كمت نحنا part يكوننا كمس شجرزي أبزي شجرزي part مخنا مسفلتنا إتي قديناتنا مستساوتنا دحراي كلبنا زيدهم وغنيو إذا إتي برتع وغنيو ولا something like that حجي نحنا تما قلنا خلنا الكنستيو اللي وانت من السياسة يحبروا نحنا حبرنا لنا نحنا حبرنا يعني ممكن بأفنان الزارب تحت دحر سكرين كوينا ويا بليفين روم نايكا خوفلكا تزارب opposition كلاتنا opposition أنا بالverb اللي بأفنا ممكن بالصراحة والحنتي we don't have anything free تزارب تخيط اوكي يمكن حنساب كن انترتين وستو سلازي انت حرتي internal issue نسو انت حرزي تفتحي internal issue نايتوم opposition انا نبل بأفنا يكون بقبري حنتان قبراي كلن نحنا نقبرو زلنا حجي نتوم political organizations زلو نعمينا evaluate نقبر زلنا ابتوم political organizations سلسة سب زلو organization وانا ايدي السانينا كنا احنا نقبر زلنا جيجاي نحنا part and parcel كوينا خابتي تي شجر زلو كم opposition دحراي بحنسب كوينا او زي to weak points زي the strengths كن بلادنا زي حنتيا كان ايتي ابتنا مجاملة زبهل ايتي كنسمر لنا سميرنا كلاتنا بحنسب كلاتك بحنسب كتكون اكزابيركم اي فترة كان 60% عن نحر أتشيف غيركا و7 أتشيف نحر غيركا تعويض كامل أتشيف كابزي مخنياته كله مع زعين كفالو ندحري زقواتك كالو كب من عخاخ قدميت كي تخيد قبركا جنزب تخفيلو أبوش تخازر كبالو بزحنا قراس لزلو اتي مجاملة قديف كان ما ميخايوم صايل لخان out quality not quantity بقصري ما كيخوني quality نوعية انتاي quality انتاي فلتان سلازي نحنا تمجمر يا تقر زلو يتي نحنا opposition نبن زلنا بحق opposition دينا نحنا يتي evaluation نقبر زلنا نتن organization نقبر لنا نعنا نقبر لنا إذا مثلا يتي لب الموضوع. شكرا كفو شكرا لك. يا زي مترشة زي ملسقة إلو نحنا إريتريان حجي بتشجرنا إثيوبيا وشتاوي قدا أتينا قلنا مس تجراي قلنا مس أبي خوينا تشجرنا
رشعنا لنا سلازن هنا حجنا ناي نجزيو ناي إتراد له منجست تجراتو أو ضيفنا تحقق من يطلعنا مجمريا مفلات بويو منياتو نحنا تماقينا ما قليبنا وتانا نفلت على فتحنا حزبنا لنا شكرا شكرا هو شكرا لك اذكر كان زي نحن خلطيو ما يطومنا مس فيدرال تطويل تبلنا ولا مس تجراي تطويلنا تجراي ندحر تطويلنا عبي مع صوناي جهنم كفتنا له نزي حزبنا معناته تصلئي مستوم 100 مليون زخون مستوم تصلي غيرنا مستي وجن كات خوينا مستي فيدرال نحن بعدنا مس هقدف مسؤول مسرع حزنا مالتيو اندايركتلي سلازي ابزز قد السنة حجي اكلتيو خياتنا ناتنا شجر تراي فوكس غيرنا عدنا بخالي كم زي تورر عدنا نتي شجرنا مسعد زلنا كالاوي غيرنايو سكندري غيرنايو نوعو كما جرنا سول خم نقبر مخنياتو نحنا مسكلتيوم تقمية بلنان هاي صباح كوفي ندحري لهم كتعارقوا وخبليهم نحنا قصنا أبيك خيدنا صباح بزي سقطاتنا يدقى زقبر كله أزلو تقرأي من قصن كوفي لهم كتعارق يوم نحنا انتي تي مرقصنا تنشم شكرا لك كفو بس طلعت من الموضوع شوية هناخد اثنين هناخد برهان ردة ومحسن نافع ونرجع للأستاذ بكر مصطفى حجيب برهان ردة مس محسن نافع كانوا سيدنا دي حريوك ملسني عبد الكريم مصطفى نيتي انتبه لزي دخمت وكانوا سيدنا تفضل برهاني يا غني لي نزلك حالي كواليتي عينت عينتاوي بعد انا غير كوكن كان عايز تورنادو تفيات كانيرا بتقرينيها بابولات بعد كان استرقم الكا اوكي اكشوالي كابزي منشي مستدارة وزروا ما كلهم درجة عيني صبويني نحن عقلنا نايتي شجرينا كله تيجي عقلنا شجرينا سلمتها مفتوحة معنا يمتعنا نساتف دينا أو نساتف نحون بتيهون نساتف نحونين من كل جزء تشجر ناقف حي خيس لزلو نحناون أكلنا تشجرينا حيزونا 3 عام كوين له هاب الدف كاب مثل أو 3 عام استجبر عوتات انتاير له تدخلوا الكوينة تحنتي عنتو يمني تقيسوانيرو كان النقاق أحكي لنا كان النقاق هدرفسي عن صار حزب إرترا مخانو كان ردك إنا أنا هنا ما جاحن نتبيع تعاون نقر نبان ودبات أبزي تحفيلن هو تحفيلني نزل نقعات زي كلن تحفيلن تشكر جن تنقعات أبدق غيرنا نريوس تزغنات تحبرة السب أو وشتلو نحنا أقول الجريب زعما بزي زلنا شجرات راينا نزارب سلازي تنصرح دلنا سرح رأسنا تتعون مبار نقبرو فنترتاري هذا نجر هلو زرسانا زرسانا انت ايو قدايز بإرترا كاب مجمرة حبسوساتا تحتيزو سعلومي اي تفتحان فسيمي تفتحان قال السيترف شعقوانات انت انتمسي إذا كله صنتنا يتحول إرتراز نبرن زلون حجون كي ترفع نعوخ نزارب الله عين فعلين أبتنا تناطرح عمنينا نتحدنا زروا ودوات كسام رأيين نونو إدلين كم زجيرن تفانات إحين نبل كالكا بوغن كالي زمسأنا بوغن زمسأنا كتعات كم زحجي لنك أنا مسكي دولو ناي وياني ناي أبين ويقع إشاس حويشكا أو نعتو مالتي قدايز بإرترا فسيمنا قل حلنا خير أنا مالتي
ፈፂምና ቆልዒና ይረአና እቲ ጉዳይ ናይ ህዝቢ ኤርትራ ቆልዒና ክንሪኦ ክሰምራ ኣለወን ዝብል ኣዘራርባ ድማ ክሰምራ ምስማር ጥራሕ ኣይኮነን ክሰምራ ይኽእላ ክሰምራ ከዓ ኣይክእላን ተቢዕካ ናይ ምስራሕ ነቲ ጉዳይ እቲ ውሽጥን ደገን እናረኣኻ ከተገልግለሉ ትኽእል ባይታ ምፍጣር እዩ እቲ ቀንዲ ውሳነ እምበር ስለዝሰመርካ ኣይኮን ክሰምር ትኽእል ክሰምር እውን ኣይትኽእልን ደቂ ሰባት ኩሎም ከምዚ ሕጂ ዝበሉ ኮከኒ ዝተፈላለየ ሓሳብ ኣሎ ስለዚ ክሰምሩ ዶ ይኽእሉ እዮም እዚ ክኸውን ደይክእል ነገር እዩ መብዛሕትኡ ግዜ ኣብ ገለ ክትሰማምዓ ትኽእል ኢኻ ሓንቲ ነገር ክትሰማምዓላ ትኽእል ሓንቲ ሃገር ኤርትራ ኣላ ዲክታተር ኣሎ እዚአን ክልተ እዚአን ክትሰማምዓ ትኽእል ኢኻ ካብኡም ገለ ቁርቶ ይሕልፍ ክትብል ትኽእል ኢኻ ብዝተረፈ ብካሊእ ክትሰማምዓ ትኽእል ዲኻ ኖ ክትሰማምዓ ኣይትኽእል ኢኻ ነናትካ ፖለቲካዊ መርገፅ ኣለካ እዚ ነናትካ ፖለቲካዊ መርገፅ ከዓ ዓሚምካሉ ከም ሓደ ኣካል ናይ ህዝቢ ኤርትራ ክትከይድ ከለካ ጥርሓ ክትሰማምዓ ትኽእል ማለት እዩ ኣብ ዝሓለፈ ቅንያት ኣብ ዝተዘርበ ዘረባታት ዳርጋ ሰለስቲኦም ሰባት ሓደ ዓይነት ዘረባ እዮም ዛረቡ ነይሮም ሓንቲ ቁርብተይ ፍልይ ዝበለት ዝረኣኽዋ ዝሰማዕክዋ ዘረባ ነይራ ኣነ ብዙሕ ግዜ ዝሰርሓላ ነይረ ሕጂ እውን ዝሰርሓላ ኣለኹ ህዝቢ ኤርትራ ታሪኹ ክፈልጥ ኣለዎ ትብል ዘረባ እያ ሓንቲ ፅሕፍቲ ኣላ ናይ ሓደ እንግሊዛዊ እንታይ ትብል ኣነሲ ኣብ ህንዲ ከይደ ነይረ ይብል ኣብ ፓርላማ ዘቕረባ ሓደ ሎርድ እዩ ኣብ ህንዲ ከይደ ነይረ ዋላ ሓደ ለማኒ ኣይረኸብኩም ዋላ ሓደ ሰራቂ ኣይረኸብኩም ከምዚ ኣምሰለ ዓብይ ሃብቲ ናይ ሓደ ሕብረተሰብ ፈፂመ ኣይረኣኹን ኣነ ሕጂ እንተ ደኣ ንሕና ነዚ ዓንዲ ሕቆናቶም ሃብታም ዝኾነ ባህልናቶም ሴርናዮ እሞ ናትና ከዓኒ ዝፀበቐ ምዃኑ ክንምህሮም ክኢልና ሽዑ ኢና ንሕና ክንገዝኦም ንኽእል ከም ድሌትና ወይ ኣብ ዘለናዮ ቦታ ክንወስዶም ንኽእል ይብል እታ ነገር ከምዚኣ እያ ዘላ ኣብ ኤርትራ ዓንዲ ሕቆ ናይ ሕብረተሰብ ኤርትራ ተሰይሩ ኣሎ ካብ ባህሉ ድዩ ሃይማኖቱ ድዩ ቋንቋኡ ድዩ ኩሉ ዚታት ተሰይሩ ኣሎ ሕጂ ነዚ ከም ተሰብረ ቁልሒና ይረኣና መንእሰያት ክመፁና ፍትን ክንብል ከለና በቲ ንሕና ንሪኦ ኣብዚ ሕጂ ዘሎ እዋናት ብኡ ኣገባብ ጥራሕ ኢና ንኸዶ ዳርጋ መብዛሕትና ከማን ታሪክ ሃገርና ብዙሕ ጌርና ንፈልጦ ኣይኮናን መብዛሕትና ስለዚ ዮሃንስ መስለኒ ከምኡ ዝበለ ነቲ ሕብረተሰብ እዚ ቋንቋ እዚ ማለት እዚ ባህሉ እዚ ኣፀቢቕካ ከተረጋግፀሉ ኣብ ትኽእለሉ እዋናት ንሱ ምናልባት ክስዕበካ ይኽእል ይኸውን ተዘይኮነ ሕጂ ኣብ ሓደ ናይ ጠርጣሮ ኣሰራርሓ ኢና ንኸይድ ዘለና ገሊና እንታይ ሽሙ ንብል ሲቪካዊ ኦርጋናይዜሽን ንብል ድሓር ፀኒሕና ፖለቲካውን ሓይታት ንኸውን ገሊና ያክል ድብልዎ ነምፅእ ሽዑ ምስ ትግራይ ንኸይድ ወይ ናብ ካልእ ንኸይድ እሺ ከምዚ እዩ ዘሎ ማለት እቲ ሕብረተሰብ ከማ ንገዛ ነፍሱ ኣብ ዝረግፆ ነገር ኣብ ቀጢሉ ዝረግፀሉ ቦታ የብሉን ከምዚ ገይረ የድርዩ ስለዚ እቲ ሓያል ጎኒ ከም ዝበልኮ እቲ ናይ ምቅዋም ማለት ንግድፍ ቀጣፊ ምዃኑ ምርኣይ ምልላይ እዚ ሓደ ዓብዪ ነጥቢ እዩ ከምኡ ፀኒዕካ ንፃሩ ምቅላስ ከማን እዚ ከማን ካልእ ኣዎንታዊ መልክዕ ጌርና ክንሪኦ ንኽእል ኢና ብዝተረፈ ብካልእ ኩሉ ነቶም ውድባት ጥራሕ ዘይኮንኩስ እንኮላይ ንዓየ ፈሺልና ኢና ፈሺልና እየ ዝብል ብካልእ መንገዲ ማለት እዩ ስለዚ ኣብዚ ከውዶ ይቕረታ ግበሩለይ ተን ዓረበይ ንእሽቲ እየን ከምቶም ኣዕሩኽተይ ሓያል ኣይኮንኩም ከም ካልኦት ኩሎም እቶም ኣዕሩኽተይ እንዳርአዮም ፅቡቅ ገይሮም ዓረብ ዝዛረቡን ዝትርጉሙን እዮም شكرا لك ኣነ ግን እቲ ዓረበይ ናይ ሻርዕ ስለ ዝነበረት ኣሸጊረኩም ክኸውን ክእል እዩ ብዘይካይ ካልእ እኳ ዓረብ ዝሓተተ ኣተርጉሙለይ ዝበለ ነበረ ስለዚ ቅረታ ግበሩለ ኢኹም እዚኣ ወድሓንኩም
ካልእ ግዜ ምናልባት ብዛዕባ እዚ ፅንተት ናይ ሕብረተሰብ ኤርትራ መፂና ክንዛረበሉ ተኽኢልና ፅቡቅ ነይሩ ፅቡቅ ጌርና ምገለፅናዮ ነይሩ ኦኬ ማይክ ናባኹም اوكي محمد عمر ناصر محمد عمر ناصر العربي ما ترجمه براك يا حبيبي مين ترجمه؟ تفضل والله ما خليت بالي سوري ትግርኛ ዘይሰማዕ እንተ ደኣ ኣሎ ኮይኑ ሲ ክትርጉመሉ أنا- ኣገዳሲ እዩ سوري لا يسمع لسانا فيسبوك ومتى بزحات مين حيساعدنا؟ كفو حسميها اوكي احمد ناصر انتبه بالله كويس تفضل محسن نافع السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صلاح أبو ناصر والأستاذ في الإدارة كلكم الشباب في وعي حوار مشترك والسادة الحضور. صراحة عنوان شيق وعنوان يستحق الوقف فيه، لكن تمنينا لو كان في أكبر عدد من أحزابنا السياسية ومن النخب والمثقفاتية. المعارضة الإريترية ما بين الضعف أو مكان من الضعف والقوة. في بيت شعر استوقفني قبل فترة، هو صدر البيت يقول: أما الرجال فنجحها في فعلها لا في الكلام. احنا اليوم معارضة إريترية يعني ما شاء الله تبارك الله أحجامنا أو عددنا أكثر من عمر النظام الحاكم الفترة الحاكمة في إريتريا، يعني أكثر من 30 حزب سياسي، على حركات، على منظمات، على جاليات، وكلنا نتكلم صراحة ونهز الواطة ونهز الاستيجات ونهز المنابر بالكلام والخطب الرنانة، ولكن للأسف ما ينقصنا هو العمل يعني. وأنا حأستوقف صراحة أقيف وأنا زول يمكن من 77 عشت المعاناة بتاع اللجوء، مرارة القحط اللي كانت بعد الاستعمار، وأنا طفل كنت بشوفها في عيون أمي وأبوي. ولما جل الاستغلال يردوا ما لقيت نصيبه منه، حرمت من حريات ومن كثير من الحاجات اللي قاعدة المفروض أنا كإنسان بلقاها في وطني الحبيب إريتريا. للأسف أنا بعرفها تاريخيا لكن ما أعرفها جغرافيا. فلو فزول قال لي أنا معارضة منك، أنا بتحداه صراحة، لأنه تألمت كثير بالذات في العمل ده بالذات، وعارضت النظام عشان أصل في النهاية إلى حاجة كنت أثق فيها كلنا مع سوا. ليه بقول الكلام ده أستاذي الفاضل حياك الله؟ ما مكان من القوة والضعف الآن أنا بتكلم عنها. لو جينا خلونا أرسم لكم أنا الحتة بتاع الضعف الرهيب اللي أنا قاعد كل يوم يعني بنضب حزي فيه، ولما أجلس ذاتي الكل يجي يقول لي ليه قاعد تعمل في نفسك كده؟ يا أخواننا في نقطة أساسية في المعارضة الحقيقية، مكان من القوة فيها ما بين التغيير والاعتراف. أحزابنا السياسية بقاماتها وبأسماء الرنانة دي كلها، ثوابت، إنقاذ، عدالة، تغيير، جبهة، كلها الأسماء صراحة مفخخة، أسماء بتأكد لك أنه النصر بكرة حيكون في يد واحد من الأحزاب السياسية. لكن إحنا متفرقين ومجتمعين، ما وصلنا إلى حتى أنه نجعل هذه العصابة تتجه خوفا مننا. والخوف الارتجاف بيعني اعتراف بوجودنا نحن كمعارضة حقيقية، وده ذاته في حد ذاته صراحة نصر. ليه احنا حتى اللحظة ما قادرين نصل لحتة بتاع أنه تعترف بنا هذه العصابة والمجتمع الدولي والإقليمي، حتى إنسان الداخل الإريتري اللي في الداخل البعيد كل بعد عن هذه المعارضة لا يسمع عنها بوجودها ولا عنده معها أي بطمان. لأنه نحن نتكلم لما تكون في قوة حيكون في حاجة اسمها الاعتراف في المقام الأول. اليوم نحن نتصدق بالتغيير. التغيير يتأتى بكثير من الأساليب، واحدة منه هي يمكن كانت هو الكفاح المسلح، نقارع النار بالنار، حديد بالحديد. وللأسف دي يا أستاذ الفاضل الجغرافيا اللي أنا ما أعرف المعارضة حقتنا ما قاعد تلقى الواقع. الجغرافيا المحيطة بإريتريا اليوم إحنا كلها حاربتنا عشان نقدر نمارس هذا العمل، الكفاح المسلح، عشان ننقذ أهلنا وشعبنا من هذا العصابة الحاكمة. جزء بعوامل وجزء بأنه يا أستاذي حتى النظام بقى يسبقنا خطوات. السبية كانت هي يمكن المرحلة اللي خطأ في حياتنا، ولو إحنا نجرب، السياسة ما فيها صديق دايم ولا عدو دايم، لكن قلنا نجرب. سبقنا النظام باتفاقية السلام مزيفة مع أبي أحمد. لما جينا السودان أو كنا في السودان
سبقنا النظام ايضا بانه يقدر يعمل عراقيل قدامنا، وكانت هي الحائل الاساسي انه احنا نقدر نمارس هذا العمل من الخارج عن طريق كفاح مسلح. اليمن، جيبوتي، الصومال، كل هذه مناطق نحن الان اصبحنا بعيدين ان النظام سبقنا بخطوات وبنى علاقات وعمل اتفاقيات مع كل هذه الدول بحيث نحن الان نقدر نمارس هذا العمل هو الكفاح المسلح. جاتنا من ربنا نقول يا اخي احنا اصلا ضعفاء في هذه القايه، ولكن الان احنا في يدنا برضه في سلاح قوي هو سلاح العمل السياسي. هل نحن يا استاذ نتكلم عن العقوبه ونتكلم عن انه في حوار مفتوح بالاحزاب السياسيه ونفتقر الى مشروع وطني حقيقي واحد، مشروع يلتف حوله كل هؤلاء الناس، مهمته حاجتين في القضيه بتاعتنا. واحد، تفعيل الدور السياسي الدبلوماسي، واللي هو يعني اشراك المجتمع الاقليمي والدولي والمحلي في الداخل بالقضيه حقتنا، وان نوصل رسالتنا نحن اصحاب مطالب حقيقيه من هذا الشعب. الحاجه الثانيه والمهمه في انه احنا نقدر نعمل انتفاضه من الداخل بتحفيز هؤلاء الناس اللي في داخل. انا بستغرب بيتكلم عن قوتنا، اين قوتنا؟ قوتنا هل في عددنا؟ نحن ضعفاء الى ما تحلو اليه هذه الكلمه، بحيث ان لا نصل الى اعتراف او نصل الى الحته بتاع التغيير. القوه دي نفسها، الحته بتاع ان نحن نصل الاعتراف، هذه هي ما تجعل العصابه الان بتطلع دستوره بتاع الوثيقه بتاعت 94 اللي كان منصوص فيها نصا التعدديه السياسيه، وحذفوها لما جت 97. التعدديه السياسيه بمعنى انه هذه العصابه تعترف وانه في الان مجموعه في الخارج تسمى معارضه هي الان صلبه قاعد اي عليها المجتمع في الخارج وفي الداخل، وده يخليها تنحني لرغبه الحوار مع هذه المعارضه بشروط المعارضه. ونتكلم الان في قوه، نحن صراحه نعم نعارض والله بحماس ونعارض بشده ونعارض من 77 من كانت مستعمر الان جاء هذا الخنزير، ولكن للاسف بيا في يدنا حيله. والمشكله كلها يا استاذ الفاضل لين نحن نغطي عليه بعدنا على شنو ذاته؟ نغطي على جراح الاخرين، نغطي على مظالم الناس اللي هم الان قاعدين يتكبدوا المشاكل داخل اريتريا، نتغطي على حق منه غلطتنا الوحيده وخلي اعترفوا بها لو هم رجال حقيقه، لانه الشاعر قال اما الرجال فنجحها في فعلها لا في الكلام. اللي هي شنو هي يا استاذي؟ انه كل احزابنا السياسيه اسباب فشلنا وضعفنا لانه كل حزب يفكر من الذي يحكم اريتريا، وعمرهم ما فكروا الى مشروع وطني كيف تحكم في اريتريا. احنا اليوم دخلوا بيناتكم الاول قدام اغرب من كده يا استاذ مناصر، معلش حتى وجد التغيير الكارثه اللي قدامنا هي اكبر. الان لقد شاعت الان كل اساليب البغض والكراهيه بين مكون الاريتريا. هذه المشاريع اللي جات امس دي مشاريع مؤسسه، بروح بطائي، تقرا تقرينيه، اغازيان، هؤلاء المشاريع تم تاسيس لها والعمل لها خارطه طريق، والان هي شغاله بقدم وساق وعندها رؤيه واضحه وساقطه. نحن كمعارضه وباحجامنا وباشكالنا للاسف نفتقر الى هذه الرؤيه السياسيه الموحده، اي برنامج وطني واحد. قوتكم تكمن هنا الان. كنا فرحنا يا اخي ودمع والله زرفنا الدموع ورب الكعب الفرح لما كان الائتلاف بين الطائفه السياسيه، وبالامس كنا نبكي دما لانه سمعنا انه في احزاب سياسيه طلعت من المجلس الوطني وشكلت تحالف اخر. ارحمونا الله يرحمكم، قوتنا تكمن في خلق مشروع وطني الان، ونزولكم الان القاعده ايا كنتم. انزلوا الان القاعده، كل الشباب والشابات والنساء والكبار يفتقرون واقسم بالله لهذه الروح الان. يا ابو ناصر كنت على اتصال في السودان، السودان اكثر دوله حمد واشتغل فيها الشعب الاريتري بالذات اللي قاعد في المهجر، كان كله معارض وما كان في استقطاب، كان بارادته. ما في حزب جا السودان او في وقتها في المعسكرات وقدم برنامج سياسي، بالعكس كلنا كنا بالفطره بقينا معارضين انه عندنا عداء مع زمن يا محسن معلش جدا. اليوم لما يسالني يقول لك يا شيخنا يا هل لو نوصل ايها اللو، فانا صراحه يعني صراحه بجد مقهور من امري انه الحته بتاع الضعف والقوه ما يلتقي في امرنا. نحن ضعفاء الى ما تروح عليه هذه الكلمه بحكم انه ما وصلنا للاعتراف ولا الى التغيير، وهذا الخيال يكمن في احلامنا السياسيه اللي قاعد تفكر كيف من يحكم هذه الدوله. صراعهم كله انه هم يعملوا اتفاقيات وعلاقات وغيرها وغيرها مع تجراي مع بالزمار عشان يصلوا الحكم مع الجبهه الشعبيه
لكن لو رجعنا وفكرنا في انه كيف تحكم هذه الزمن يا الدوله محسن معلش. عندها البصر. السلام عليكم ورحمه الله. شكرا. ايوه انا حاولنا محسن بطعمي قبل بدنا على حزنتون شجراتو يقلت نيرو يزبلو بحس يقول بزح سزاريبو انا نسب على الاشتهاء اللي انا 7 ساعات تحيزه بس على مجمريا حزبي ولا سدراي تشجروا بتعوم دحراي ناصنت مسمت الزما بحجي ناصنت هاجري كوينه سلام كركبي حزبي سلام كركب بخلتيو تهاريبنا أنا ذلكم مالتو حزبي كل بهم حليفنا بلالو تجيجا ذكرنا نحنا مجمريا إتي منجست إتي جنتا بسمرا زلو جنتا كل جزء one step forward كنا سلزخيت نحنا بالسودان كنسرحي كنا بجيبوتي كنسرحي كنا بيمن كنسرحي كنا بصومال كنسرحي كنا بإثيوبيا هم كنسرحي كنا ولا بإثيوبيا هم زورنا جزء كنتات فلتو يهم بعلهم شو كمان أي تعودنا بدم السلام يلمس أبز جورو عندنا كل جزء يعودنا له إتجيجا إتجنتا بس مرة زلوا خوانا حيلو وإن كوانا حزب سلو زلوا خنا نحنا دخون قال سك عود تخينو بتوشتخ حيل خلو لو نحوشت حيل بلنا دقة حيل بلنا فعفعنا تسمعت نانتري هم تعم شو ما زلوا كلن اوبوزيشن اسماء تسويون كلن شو كي تقسكو قنا بجبري سلام كنقبل بحنسات سمرت كيرنا بحنسا من كنسرعي كأننا تزحزن لو من نسمر نعوت نساق نحقس حقسنا كيما الأخلو تصبح إذا فحن بالكمام يبا إذن ولذن أبز كله تجرات بس إحنا بلالو حجين إحنا دما إذا تجراتنا خفتح أنت غيرو سمرتنا بحكي بحنسا هينا هنسرح يقبعنا عسرت بوتا سرحنا بعسرت ولا سلاسة وبالدوبات كم عم يبا فحم بالو حنت عوتنا يكالن كبتدا حلفة تموكرات نماري لنا سلازي أنا زلو زلي أحواتي بعلهم دافع لكم نحن حاجينا ساينا حزبنات سايو سلازي دما بوشت خم جلجرنا وشت حد opposition نحن أبزز لنا الدقة وشت علنا ديمنا أي فلتني منياتنا أنا مشتوش تركب سلازي ولنا مشتركب وشتاهي قبر كادما عاوز سلازي ركب قدم بتمكرونات ثورة بالسودان كينو بقلبة عربات بتي إريان ورد حقنا ثورانا كمو تمكرون قبر دما جنتا واسمرا زولا حالي في قدمنا كل سلازي بلاشونا حنتخسر هاي كأنان سلازي قبل بلا لما ليش يزول بحسيرو. شكرا. شكرا لك. عبد الكريم مصطفى. عبد الكريم مصطفى. استاذ مناصر تفضل جوان وضوح في المعارضه حقوق المقاومه. طيب شكرا. اولا شكرا على الاخوه الداخلين. هي اراء طبعا ليست الواحد قدم دراسه وكذا بالتاكيد حيكون فيها يعني جوانب نقص وكذا وبالتاكيد نحن نكمل بعضنا البعض يعني ما في اشكال بس ان شاء الله زي ما واحد اقترح استاذ اعتقد احمد انه عندكم 4 حلقات ومداخلات اليوم فممكن تجمع كثير من نقاط القوة والضعف المعارضة الإثيوبية والناس إن شاء الله كل واحد يستفيد بما يليه يعني. طيب أنا حقيقة الضعف الأول اللي كتبته هنا هو عدم التواصل مع الداخل. للأسف بالتأكيد النظام نعرفه نظام بوليسي وأمني وكذا من الصعوبة، لكن باعتبار أنت كمقاومة ومعارضة المفترض تخلق آليات، وللأسف الشديد أمثلة كثيرة عدم تواصلنا مع الداخل بشكل واضح صريح يعني. ده طبعا خلى انه فعل في فراغ انه فعلا الشعب الإثيوبي ما يتواصل مع الخارج، واعتقد يترك فراغ ايضا في الداخل، والنظام طبعا يفعل كما يشاء بالشعب، ويعني ده ظاهر في انه كثير من
آونة لما كان إسياس يختفي وكذا، حتى أخبار بسيطة على الأقل المعارضة ما استطاعت توفرها، فيدل على أنه فعلا كان في ضعف في هذا المجال وأثر على المعارضة. المسألة الثانية أيضا، المعارضة الإريترية فقيرة، هي ما عندها دعم، ما عندها مال، كل ما تعتمد عليه هو اشتراكات العضوية، وهي عضويتها طبعا أنا حتكلم فيها أيضا من باب الضعف. وأعتقد أنتم تعلموا أنه جيد أنه دور المال، وأنه فعلا كيف أنه يستطيع الواحد إذا توفر المال. علقت في مشاريع كثيرة جدا حتى أو استعملها فتريد دعمه كده، فيعتبر أنه عدم عنده تمويل، عدم وجود المال أيضا يعتبر ضعف. أيضا من ضعف المعارضة حقيقة، أنا أتكلم في نقاط طبعا الواحد أنه يلتزم بالموضوع اللي أنتم قلتوه عشان الناس تستفيد. عدم خلق بدائل في داخل هذه التنظيمات. طبعا ضعف المعارضة الإريترية لما نتكلم بشكل عام هو ضعف التنظيمات المكونة للمعارضة الإريترية، كل منظمات مجتمع مدني أو تنظيمات سياسية. فالتنظيمات السياسية فيها ضعيفة. من أسباب ضعفها أنه قيادات تاريخية نعم لها أرث تاريخي، أنا ذكرته في البداية، هو الجانب الإيجابي فيه والجانب القوة، لكن أيضا يكمن فيه جانب الضعف أنه هذه القيادات نفسها بقت قيادات تقليدية، ما في إبداع في الأفكار، ما في إبداع في الوسائل، ما في خلق بدائل، أيضا تجديد الدماء عبر الشباب، تمثيل الناس الفئوية، الشباب والمرأة وغيرها وغيرها. تجد أنه فلذلك ودي بالمناسبة ظاهرة عامة لكن تختلف من تنظيم إلى تنظيم، لكن في النهاية لأنه معارضة هي وبحجم بتاع وضع بإريتريا فذكرناه في مجال الضعف. أيضا ضعف التواصل في المجال الدبلوماسي والعلاقات، هذا طبعا كثير الإخوة ذكروه، ونحن معناته أنا ما قاعد أذكره الآن برضو للتأكيد يعني فعلا. وهذا يخلي أن المعارضة الإريترية ما عندها أي دعم إقليمي ولا دولي، لأنه ما فتحت قنوات إقليمية ولا دعم يعني متحرك. وهذا أيضا إمكانيات كادرها وقدراتها ليس فقط لأنه النظام قفل عليها من كل الاتجاهات، ولكن أيضا يكمن في ضعفها حقيقة، لابد أن نعترف يعني. أيضا ما أصبح عندها حلفاء، ما أصبح عندها ناس داعمين، على الأقل حتى حلفاء يعني بالصمت يعني غير معلنين. كثير من الدول لا تعلن مواقفها مع بعض التنظيمات المعارضة كذا، لكن هي تدعم يعني، وفي النهاية يلتقوا لما يكون في يعني يعلنوا نفسهم انه فلان الدولة كانت دعمتني لما يكون في نتائج. لكن نحن حتى هذا ما اعتقد قد نكون حاولنا، لكن نعتبر ضعف. ايضا ضعف في الاعلام المعارضة الإريترية ضعيف. ده طبعا بالتاكيد يرتبط مع ضعف الموارد والضعف الكادر وضعف الامكانيات الماديه، كله ده مرتبط، لكن في النهايه هو الاعلام ضعيف يعني يعتبره اذا جزأنا مساله الاعلام لوحدها فحنعتبره برضه ضعيف يعني. فاذا كان اعلامنا ضعيف حتى رسائلنا المتواضعه ما تستطيع ان تصل يعني بالشكل المريد يعني. ايضا ضعف في تقديم المبادرات. حقيقه المعارضه الإريترية مع كل الامكانيات المتواضعه اللي عندها، لكن ايضا في يعني ما فيش مبادرات يعني حقيقه. كل مشكله احنا ننتظر مشكله. واحد استاذنا اعتقد كان ذكر شيء مهم يعني انت اذا هتقدم اقتراح اما مرسل اما انت مستشار او انت قائد يعني، وعشان تكون قائد لازم يكون عندك مبادرات. المبادره هذه ما موجوده في المعارضه بشكل عام، قد تكون هنا وهناك موجوده لكن ما فيش، في نقص في المبادرات وكذا يعني. والمبادرات مهمه جدا. تخطئ ما تخطئ دي قضيه ثانيه لانه ده عمل سياسي هو، لكن كل ما يكون اذا في كانت مبادرات من هنا ومن هناك بالتاكيد كان وضعنا حيتحسن اكثر يعني. برضه هناك في خلل او نقول اختلاف في التجارب بين القيادات التاريخيه والشباب. في فوج وفرق كبير جدا يعني تلقى الشباب دول اللي الان شباب اليوم اللي موجودين في المعارضه الإريترية يعتبروا اللي سبقوهم واللي هيئوا لهم الارضيه وما يعتبروهم يعني ما نقول ما يحترموهم، لكن ما في تقدير، ما في تقدير سياسي،
على الاقل تقدير لخبرتهم النضاليه، حتى التبادل بينهم، حتى في سميده ما يكون طبيعي، يعني يكون خصام، يعني زي يمكن خدوا لهم ولازم يبتعدوا والاصلا خلاص كذا يعني. والكبير طبعا بالتاكيد برضه عاوز يتمسك بمنصبه وعاوز برضه كذا. فحقيقه دي اشكاليه برضه من اشكاليات المعارضه الاثنيه ومن ضعفها، انه حقيقه ما في تداول طبيعي، وهذا اساسه طبعا الهيكل التنظيمي والتركيبات التنظيمات نفسها فيها اشكاليه في تداولها للسلطه وكذا، يعني من ضمن اشكاليات يعني ما فيها. برضه مساله ثانيه، ضعف في وسائل الاتصال بين التنظيمات نفسها ووسائل الجماهير. طبعا ذكرت الاعلام، انا ده برضه مرتبط، يعني احنا ما عندنا ميكانيزم، ما عندنا اليات، ما عندنا وسائل كيف فعلا الجماهير هي امزجه، هي تحتاج يعني كل جمهور، كل فئه، كل عندها خطاب خاص سياسي خاص وعندها وضع خاص. يعني نحن خطابنا دائما خطابات عامه جدا واغلبها مشاعر واغلب كذا، ما منضبطه بدراسات نفسيه للاشخاص دول، للفئه هذول اللي جو من اريتريا طبيعتهم وكذا، واللي جو من السودان واللي كان في السعوديه، كلها ثقافات مختلفه. نحن نعم مجتمع اريتري واحد، لكن تختلف يعني الياتنا ومشاربنا. عشان كده المعارضه الاريتريه ما عندها وسائلها لخطاب هذه الفئه، خطاب الجماهير، ولذلك هي ضعيفه جدا في الجماهير. طيب البطء ايضا من ضعف المعارضه الاريتريه، ان شاء الله انا ما حكيها لاس قريب اسبوع علي، كتبتها سريع. يعني البطء في التحرك، نحن برضه بطيئين جدا، يعني احنا ما يحركنا هو الان اغلبه هو عندما يتحرك النظام، او عندما يتحرك الوضع الاقليمي، او عندما تتحرك يعني مصيبه معينه، يعني ما في مننا تحرك. يعني حتى بالمناسبه ده قلت انا مبادرات ما في، لكن ايضا اقصد بالتحرك البطيء حتى رد فعلنا ايضا لاشياء كثيره جدا بطيء جدا، يعني بطيئين جدا في التعامل، يعني على مستوى تنظيمات تلاقيها او على مستوى كثير من المعارضه الاريتريه ما في يعني سرعه الحركه ما عندنا موجوده. ضعف في الوسائل والاليات ذكرتها، قله الوعي السياسي موجود ايضا. حقيقه يا جماعه من اكبر اشكالياتنا انا في رايي وضعفنا في الوعي الجمعي الموجود بشكل عام، يعني حتى على مستوى القيادات، حتى على مستوى، عندما اقول وعي معناتها مربوط ب والوسائل، انه الخلق انك تخلق وسائل عصريه، تقرا قراءات جديده وتجيب لها اليات جديده وكذا. يعني نحن في عندنا، وهذا اعتقد يحتاج قله الوعي، هو برضه من ضمن الضعف. عدم ترتيب الاولويات ايضا، نحن اولوياتنا حقيقه يعني نفتكر نحن مرتبه كل مره على مستوى تنظيماتنا، وعلى حتى على مستوى معارضات الكبيره والكتل، نفتكر انه احنا ترتيباتنا فعلا اولوياتنا مرتبه، لكن انا اعتقد انه في ضعف في ترتيب الاولويات. اخيرا واكبر مشكله هي فهمنا لموضوع السلطه. يعني هذه اشكاليه في التنظيمات واشكال ايضا في الكيانات. نحن نفهم السلطه وكانها يعني الان سلطه حقيقيه اللي قاعدين نمارس بها العمل السياسي التنظيمي او الائتلافي او سميه الجوهوي وكذا. السلطه يا جماعه حقيقه الان نحن قاعدين نتدرب، يعني هي نعتبر تدريب. السلطه الحقيقيه هي فعلا نحن لو ما نجحنا في انه فعلا التنظيم كتنظيم، لو ما نجح في انه فعلا يكون عنده تطور طبيعي للسلطه واليات محدده ومعروفه يعني وواضحه، وما تستطيع تضمن بكره هذا الرجل حيقودك على مستوى وطن وكذا. يعني فعندنا اشكاليه في فهمنا للسلطه دي، واجهتنا من اواسا الى دبرزيت الى كذا، فقاعدين نتجاوزها بشكل يعني بسيط جدا، لكن ما زلنا نحن عندنا فهمنا لمساله السلطه. واختم اقول يعني كل واحد يفتكر انه هو الرئيس، الشخص الاول هو اللي يملك السلطه دائما في اي جهه او في اي تنظيم سياسي او في اي كيان، يعني وهذا فهم خاطئ للسلطه. السلطه يعني في كتاب قراته انا يعني 130 درجه اسمه لقضيه السلطه. انت ممكن تكون يعني خارج الرئاسه وتسير التنظيم، وممكن تكون انت اللي المعين والمفكر لهذا التنظيم او لهذا الكيان. ما ضروري ان تكون انت تتصارع في قضيه انه تكون الرجل الاول. فعندنا حقيقه افهام خاطئه لقضيه السلطه،
ومن اكبر اشكاليتنا انه فعلا انه اعتبرها ضعفنا. وشكرا واسف جدا يا ابو ناصر على ايوه عبد الكريم يا ترجم كلامك يا عبد الكريم. ترجم كلامك يا عبد الكريم. لازم اشرب مويه. طيب ماشي. انتهى بحجر زباله انتهى زبل زلخو اتناي حيال قلنا ناي تقاوم عندنا حتى عن كوي تزاريبه حجي قاتناي دخوم قلنا زبلنايا تناي تمجمر تا دخمه زلوتي تقاوم حيلي مش هاجرو زي مرخاب مالتي كوميونيكيشن بس هاجرو زي مهلا ونوي حجزيه زخا ብዙሕ ኣብነታት ኣለዎ ግን ንእሽተ ኣብነት ክትጥቀስ ዝኽእል ስያስ ኩሉ ግዜ ሓሚሙ ሞይቱ ገለ ክበሃል ከሎ ዳርጋ ወላ ገለገለ ውድባት እውን ብደረጃ ኣዋጃት በቃ ከም ዝሞተ ህዝቢ ኤርትራ የበስርኦ ገለ ነገር ዳሕራይ ከዓ ብገለ ይትስእ ነይሩ ማለት እዩ። ከዓ ሕጂ እንታይ እዩ ዘርእየካ እዚ ምስ ህዝብና ርክክባት ከም ዘይብልና ዘይኮነሲ ግን ብጣዕሚ ድኹም እዩ የለን ከማን ክንብል ንኽእል። እዚ ካብቲ ሓደ እዚ ከዓ ሓደ ጋብ ክፈጢርልና ኣብ መንጎ ህዝብና ናብ መንጎ ብዛዕባና ህዝብና ብዙሕ ክፈልጥ ኣይከኣለን። ሕራይ ተቃውሞ ከም ዘሎ ፈልጥ እዩ ግን ዝተቃወምታይ እንታይ እዩ ንዑ ሓቦ ክህቦን ከስርሑን ካብ ውሽጢ እውን ንዑ ዘደፋፍኡን ወላ ሓንቲ ክህሉ ስለ ዘይክእል እቲ ናይ ድኽመት ክቁፀር ይኽእል። ካልኣይቲ እቲ ናይ ፊናንስ ጉዳይ ከዓ እቲ ናይ ምጣነ ሃብታዊ ጉዳይ ናይ ገንዘብ ጉዳይ ከዓ ድኽመት ኣሎ። እዚ ተቃውሞ ሓይልታት የብሉን ድኻ ተቃውሞ እዩ እዚ ድኻ ምግባሩ ከዓ ኦኬ ወድዓዊ ኩነታት ምክንያታት ክህሉ ይኽእል እዩ ግን ናይ ናቱ ሕምቀት ከዓ ኣሎ ብዙሕ ናቱ ሕምቀት እቲ ዝያዳ ዘተኩሩ እቲ ዝተቃውሞ ሓይልታት ካብቲ ኣባላቱ እዩ። ኣባላቱ ከዓ ብጣዕሚ ድሩት እዩ ዝኾነ ውድብ እቲ ኣባልነት ናቱ ድሩት እዩ ወላ እቲ ኣባል ከማን ወላ እቲ ድሩት ከማን ገንዘብ ከማን ብዙሕ ይብሉን። ስለዚ ኣብ ከምዚ ዓይነት ተመርኪዝካ ክትቃወም ወይ ከዓ ፕሮግራምካ ክትገብር ኣይትኽእልን ኢኻ። እቲ ሳልሳይ ዝብልኩ ከዓ ናይ መሪሕነት ምቅብባል ከዓ ብዲሞክራሲያዊ ኣገባብ ወላ እንተኾነ ግን ብጣዕሚ ድኹም እዩ ክንቀበል ከለና የለን ለውጢ መሪሕ ሓደሽቲ ከዓ ሓድሽ ደም ዘለዎም ሓድሽ ሓሳብ ዘለዎም ሓድሽ ኣረኣያ ዘለዎም ብዘይገድስ መንእሰያት ይኹኑ ወላ ብዘይ መንእሰያት ከነምፅእ ኣይከኣልናን። ዝበዝሕ ኣብ ዝተቃወሞ ሓይልታት ትሪኦ ዘሎ እቶም ገፅ ንሪኦም ዝበዝሕ እቶም ናይ ቀደም ዝነበሩ ተቃወምቲ ኣብቲ ጎኒ ሓያል ጎኒ ዝጠቐስናዮም ታሪክ ዘለዎም ንዖም ኣብኡ ከሎ ግን ናቶም ድኽመት ከዓ ተካእቲን ስለዘይገበሩ ወይ ከዓ ብዙሓት ንዖም ዝትክእዎም ኣብ ዝተፈላለየ መዳያት ናይ ተቃወምቲ ሓይልታት ከዓ እዚ ከዓ እቲ ናይ ድኽመት ጎኒ ክህሉ ክኸውን ይኽእል እዩ። ስለዚ ኣይፈጠሩን ማለት እዩ። እቲ ራብዓይ ኣብቲ ዲፕሎማስያውን ኣብቲ ናይ ወፃእ ጉዳያት ሸነኻትን ከዓ ድኽመት ገሊፅዎ ኢኹም። ንሱ ከዓ ብጣዕሚ ድኹም እዩ። ንሱ ከዓ ብጣዕሚ ኣገዳሲ ጉዳይ ነይሩ። ንሱ እዩ ከዓ እቲ ሓገዝ ከምፃልካ ዝኽእል እቲ ናይ ዞባውን ዓለማውን ሓገዛት ይኹን ምስኻ ደገፍ ከምፃልካ ዝኽእል ንሱ ስለዝኾነ ኣብኡ ስለዝፈሸልና ንኣብነት ገለገለ ሃገራት ነዚ ተቃውሞ ሓይልታት ምስኡ ክኾነ ኣይረኣናን ወላ ናይ ሕቡእ ደገፍ ናይ ግድን ኣይኮነን። ሓንቲ ሃገር ምስ ኤርትራ ርክክባት ስለ ዘለዋ ኩለን ሃገራት ከዓ ብዙሓት ከዓ በረሃ ስለ ዝኾና ዕላዊ ዝኾነ ርክክባት ክገብራ ኣይክእላን። ግን ወላ ሕቡእ ከማን ኣይትፈተንን ተፈቲኑ ክኸውን ይኽእል እዩ ግን እቲ ውፅኢት ግን ከምዘይተፈተነ ኢና ንቆፅሮ። ንምንታይ ዝረኣናየ ነገር የለን ኣብቲ ናይ ምንቅስቃሳት ናይቲ ውድባት መረኣናየ ነርና ኣብ ካድራት ምፍራይ ካድራት ምብዕባል ገንዘብ ምሻለካ እዚ ስለዘይተረኣየ ምንታይ ደገፍ ስለዘየለ እዩ ማለት እዩ። ኣብ እታ ሓሙሻይቲ ከዓ ኣብ ናይ ሜድያ ሕቶ እሱ ከዓ ምስ ገንዘብን ምስ ካድራት ስለዝተኣሳሰር ብጣዕሚ ድኹም ሜድያ እዩ ዘለዎ እቲ ተቃውሞ ሓይሊ መልእኽቱ ጥራሕ ኣብቲ ህዝብን ኣብ ክስታይ ከብፅሕ ኣይከኣለን። ናይ ضعف في تقديم المبادرات
እዚ ተቃውሞ ሓይልታት ከዓ ተበግሶታት ናይ ምውሳድ ሕፅረት ኣለዎ ብዙሕ ባዕልኻ ማለተይ ተበግሶ ክትወስድ ኣለካ ተበግሶታት ተዘይወሲድካ ማለተይ ኣብቲ ናይ ቀደም ታሪክ ኣብቲ ናይ ቀደም ኣራእያ ኣብቲ ናይ ቀደም ኣሰራርሓ ሓድሽ ተበግሶታት ምውሳድ ብጣዕሚ ድሩት እዩ ዓቕሙ እዚ ተቃውሞ ሓይልታት اختلاف التجارب والقيادات والايوه እዚኣ ከዓ እንታይ ዝተፈላለየ ናይ ታሪኻዊ ባይታ ኣማፃፅኣና ስለ ዘለዎ እቲ ናይ ቀደም ተጋዳላይ ዝነበረ ገዲም ተጋዳላይ ዝሓድሽ ወለዶ መንእሰይ ዝብሎ ከዓ ጋብ ዓብ ጋብ ኣለዎም ዞም ክልተ እዚኦም ከዓ ከምዚ ይራኸቡ እያ እቶም መንእሰያት እዚኦም ዓበይቲ ክኸዱ ኣለዎም ኣብቂዖም እዮም ገለ ዝብል ማለተይሲ ቁርብ ክስታይ ዘይብልዎ ዲሲፕሊን ዘይብሉ ኣረኣያ ወይ ከዓ ዓብይ ዝኩሉ ተቃሊሱ ርኢኻ ክብረት ክረክብ ኣለዎ ወላ ተዓብ እውን ዓንቶይን ተገሪፃ ነይራ እያ ከመይ ገይሩ ነዞም መንእሰያት እውን ያኒ ናቱ ሜካኒዝም የብሉን ከመይ ገይሩ ኣብቲ ቃልሲ እትዩ ኣብ ለውጢ ከምፅኦም ወይ ከዓ መተካእታ ክገብሮ እውን ኣብዚ እውን ብዙሕ ሽግራት ኣለዎ እቲ ተቃውሞ ሓይልታት ضعف وسائل الاتصال بين ايوه ولا مست ህዝቡን ገሪፀ እያ ዓንቶይ ምስቲ ህዝቡን ሽግር ኣለዎ እዚ ተቃውሞ ሓይልታት ክራኸብ ኣይከኣለን ብዙሕ ህዝቢ ክስዕቡ ኣይከኣለን ብዙሕ ብደረጃ ውድባት ከዓ ብዙሕ ኣባልነት ከጠሪ ኣይከኣለን ንምንታይ እቲ ናቱ ሜካኒዝም እቲ ናቱ ርክክባቱ ብጣዕሚ ድሩት እዩ البطء في التحرك ብጣዕሚ ከዓ ኣብ ምንቅስቃሳቱ ብጣዕሚ ክስታይ እዩ ቀሲሉ ከማ ካይደ ኣባጎቢዕ ኢና ከይደ ክብል ደፍር ማለተይሲ ገለ ነገር ክርከብ ከሎ ብስርዓት ይኹን ወይ ከዓ ዓበይቲ ብሹስ ክርከብ ከሎ ኩነታት ኣብቲ ከባቢና ሽዑ ኢኻ ትንቀሳቀስ ወላ እቲ ምንቅስቃስ ናይቲ ተቃውሞ ሓይልቲ እውን ብጣዕሚ ቀልጢፍካ ውሳኔታት ምውሳድ ቀልጢፍካ ምርኻብ ቀልጢፍካ እቲ ኩነታት ምፅናዕ ናቱ ኣብውን ድኽመት ኣለዎ ኣብቲ መካኒዝም እውን ድኽመት ኣለዎ ኣብቲ ናይ ንቕሓት ቅለት الوعي السياسي ኣብ ፖለቲካዊ ንቕሓት እውን ብዙሕ ድኽመታት ይረአዩ እዚ ሓይልታት እና ምንታይ እቲ ፖለቲካዊ ክንብል ከለና እቲ ንባብ ናይዚ ከባቢ ኣብ መንጎና ኣብ ዝረአየና ዘሎ ቀልጢፍካ ንባባት ጌርካ ብሰሚናራት ደረጃ ይኹን ብደረጃትን ኩሉን ተቃውሞ ሓይልታት ይኹን የለን ወላ እንተሎ ኣብቲ ውሳነታት ትሪኦ ኢኻ ወላ እቲ ውሳነታት እውን ምናልባት ዶንጊዩ ስለ ዝመፅእ ኣብ መጨረሽታ ብሓፈሽኡ እዚ ተቃውሞ ሓይልታት ደረጃ መሪሕነቱ ይኹን ደረጃ መሰረት ይኹን ኣብ ንቕሓት ጉድለት ኣለዎ እቲ ናይ ዓደም ተርቲብ الأولويات እቲ ቀዳምነት ክመፅእ ዝኽእል ከዓ ናይ ምስራዕ ቀዳምነት ከዓ ሽግር ኣለዎ ኣይኒ ቀዳምነት ሎም ዝመፅእ ሕቶ ኣይናይ ሕቶ እዩ ብደረጃ ውድባት ይኹን ወላ ብደረጃ ሃገር ዝብል እውን ንሕና ቁሩብ ኣብኡ ብዙሕ ሽግራት ኣለና ኣብ ቀዳምነት ምስራዕ ፋህመና ናይ ሕቶስ ኣብ መጨረሻ ከዓ እንታይ ኢለ ከዓ ናይ ሕቶ ናይ ስልጣን ከዓ ጌጋ ኣራዳዳ ኣለና ኣብ ስልጣን ንዓና ሎሚ ኣብቲ ውድባት ዘለናዮ ወይ ከዓ ኣብቲ ትካላት ዘለናዮ እቲ መጀመርታ ኣብ ቦምበር ንክኸውን ኣብ ኣዋሳ ሽግራት ርኢኽናዮ ኣብ ደብረዘይት ርኢናዮ ኣብ ብዙሕ ክስታያት ርኢና ኢና ምናልባት ኣብ በዓል ስቶክሆልም ተገበረ ብናይ ስራዕ ናይ ሃገራዊ ባይቶ ቁርብ ተመሓየሸ ክኸውን ይኽእል እዩ ግን ኣረኣያና ኣብ ጉዳይ ስልጣን ሽግር ኣለና ሕቶ ናይ ስልጣን ከዓ ሚዛናቱ ኣረኣዩ ከዓ ቁርብ ክቅየር ዘለዎ ጉዳያት ኣሎ ስልጣን ተሓቂ ናይ ስልጣን ኣብ ህዝቢ ቀሪብካ ብህዝቢ ተመሪፅካ ሽዑ ኢኻ ስልጣን ናይ ብሓቂ ስልጣን እምበር ሎሚ ዝግበር ዘሎ ጥራሕ ከም ኤክሰርሳይስ ኢና ንሕና ንገብር ዘለና ፖለቲካ ብደረጃ ውድባት ይኹን ብደረጃ ካልእ ይኹን ናይ ብሓቂ ከዓ ስልጣን ኣይኮነን ንሱ እዚ ንመሰጋገሪ ኢና ክንብሎ ንኽእል እዚ ወደ ሓንኩም ኣይተሓዙለይ ዘንዋሕኩልኩም شكرا استاذ عبد الكريم مصطفى يعطيك العافيه يا ريت بس مسانا وانتهلوا ابتي مترجم حو محمد ناصر تحبروا بحجة متوزلو 3 يوم تقريبا متحدثين عربي فخليك معنا استاذ عبد الكريم تفضل استاذ اخيار واسفين جدا يعني طولنا كل ايش اسمه ما اعطيناك فرصه استاذ اخيار نعم تفضل
مساء الخير. والله تحياتي للجميع. الكلام طبعا قيل كله يعني، لكن يعني أنا بعد التعليقات عندي أول تحياتي للأخ محسن أو الأستاذ محسن. هو صحيح يعني كلمة إنه فشلنا دي كلمة كبيرة، يعني الناس بعد الناس المفروض ما تردد، يعني لأن إحنا في مرحلة نضال، وبالتالي دائما بنقول الكلام اللي ممكن يعني يكون فعلا مؤثر عشان نبني يعني أو نصحح، ولكن بعد الكلام المفروض اللي هو يثبط أو يحبط المفروض الناس تتجاوزه يعني. بعدين نحن زي ما ذكر المناضل يمكن بشير إسحاق، إنه الإنسان اللي معاه الحق وكلمة الحق ممهورة بدماء شهداء عبر سنين طويلة، ده نفسه قوة ضعف، يعني نقاط قوة يعني، لأن هذا الحق إن كنت برا ولا إن كنت جوا ما يسقط يعني. دي مسألة يعني في أساسيات في الكلام كلام لذلك الناس المفروض تحترس عادة عن الكلمات اللي ممكن تحبط يعني عاوزين الناس الكلام اللي فيه تفاؤل وفيه نضال. النضال دائما هو تضحيات وفك طرق جديدة، يعني اكتشاف طرق جديدة وإبداعات جديدة حسب الظروف يعني. لكن المشكلة الأساسية فعلا كانت ولا زالت هي نقطة استراتيجية جدا، هو عملية القراءة السليمة، عشان الآن الساحة المسيطر فيها هو ثلاثي، وهو عدو للشعب الإريتري يعني. وأنا أراها إذا أنتوا ذاتوا يعني شفتوا بين العصابة وبين ويانا تجراي وبين أبي أحمد، دي قوة أثيوبية يعني، الأثيوبيين زي ما قلنا نحن، ولكن ثلاثي يعني يحاولوا يلتفوا على الشعب الإريتري ويضربوا هذا الشعب يعني في درجة واحدة من يعني أعدائهم أو عدائهم للشعب الإريتري. لذلك المسألة حتى الجماهير الأريترية يمكن ما التفتوا في ضعف بتاعة المعارضة من خلال الالتفاف بتاع الجماهير، فهذا أيضا نتيجة لعدم رؤية وتحديد القضايا الأساسية ومعالجتها. ده بيخلي الجماهير الأريترية مترددة وترى إنه عدم جدية في القوى السياسية الأريترية يعني. فالأشياء دي كلها مرتبطة في النهاية في الرؤية بتاعة المقاومة، والرؤية مرتبطة بالقراءة السليمة للواقع زي ما قلنا يعني. لأن حتى أنت من هذه الرؤية بآلياتك تقدر تصل للجماهير وتكون يعني شرحك شرح متماسك يعني، واحد مش متناقض متضارب في أساسه في خلل يعني. وهذه الخلل في يعني قاعدين نخلط بين ناس يعني مجرمة بتعمل لمشاريع وتضر بالإريتريين، ونحن يعني كل مرة نكتشف من وقت لوقت، وده بيدي برضو عمل بتاع يعني عمل محبط يعني. يعني المفروض طبعا الحاجات دي تكون تأخذ في الاعتبار. يعني الجماهير الأريترية أنا بربطه البعد بتاعه هو من خلال المعارضة وطرحها يعني، المعارضة وجدية ووضوحها. المواطن الأريتري مواطن ذكي بيعرف إنه وين الصح وين الخطأ، والناس يعني عشان كده ما كتير يعني رأي متفرجة يعني. بالنسبة للداخل الأريتري أنا بشوف الداخل الأريتري يعني صحيح نحن بنرى بشكل عادي ممكن الواحد يكون المعارضة ارتباطه ضعيف، ولكن النظام البوليسي، ومش بس بوليسي بالمناسبة يعني، حتى كلمة بوليسي ما جاية عليه يعني، نظام يعني أو عصابة قائمة لإبادة هذا الشعب بمختلف الطرق يعني.
أول حاجة هي سنويا أخذ الناس اللي يصلوا ل 16 17 سنة وإبعادهم من المجتمع، يعني دي قتل المجتمع في حيويته في القوى الحيوية جدا يعني. والناس الثانية في مزاولات عملها في يعني أغلبية الشعب الأريتري تقريبا يعني حاله في الداخل صعب، وبالتالي ذاته الناس يعني كيف أنت تتصل به هو في حالة خطر يعني. فده واقع مؤلم جدا، ولكن الناس يعني ممكن القوى الأريترية في الخارج ممكن إذا تحركت وحلت قضاياها الحركة بتاعها ممكن تدي ضوء أخضر عشان تعبر الناس في الداخل عن مواقفها وعن رفضها وعن القبن الواقع عليها. لكن غير كده يعني الداخل الأريتري صعب إنه يتحرك أو الناس يعني تلتقي به أو يعني تخاطبه وكده يعني. فأعتقد يعني أن إحنا موضوع الوحدة هو مسألة أساسية جدا، يعني موضوع الوحدة مسألة أساسية، والوحدة مش الوحدة أعتقد يعني حتى الخارج عشان إحنا يعتبرنا إنه إحنا قوة وإحنا رقم ويتعامل معنا علينا بالتضحيات، والتضحيات زي ما ذكرت ما تأتي من خلال اجتماعات وكلام يعني، تجي بعمل جاد يعني. حبيت يعني، لكن الأخوة كل اللي قيل يعني كفيت ووفيت، ويمكن يعني الناس ما في حاجة الواحد يتكلم فيها يعني. شكرا. اوكي شكرا هجي استاذ أخيار. ترجم الله أنا اوكي ترجم لك شكرا عمك. باختصار يعني ما في مشكلة. أنت أيوة. مجمرتان حاونا محسن ተስፋይ ትቑረፅ እያ ትብሎ ማለት እዩ። ስለዚ ኣብ ቃልሲ ኢና ዘለና። ስለዚ ብተስፋ እንትነበርና ሓይሽ ፈሺልና ከማን ክንብል ቁሩብ ምናልባት ከሸግር ይኽእል እዩ። ኣይፈሸልናን። ንሕና ከዓ ኩሉ ግዜ ክንዛረብ ከለና ዝሓሸ እዩ። ኣብ ቃልሲ ስለ ዘለና ዘተባብዕ እንዳገበርና ዘተባብዕ ቃላት እንዳተጠቀምና ይሓይሽ። ንምንታይ ሞራል ምእንታን ንዓና ነቶም ንቃለስ ዘለና ነቶም ዝቃለሱ ዘለዎ ከዓ ዝለዓለ ሞራል ክህሉ እዩ ትብል ዘላ። ኣብ መጀመርታ ነጥቢ ከምቲ ተጋዳላይ ሓውና በሺር ዝበሎ ከዓ ከምቲ ዝበሎ ሓደ ሰብ ጉዳይ እንተለዎ ሓደ ሕቶ እንተደኣ ኣለዎ ከዓ ነቲ ጉዳዩ ክዕወተሉ እዩ። ስለዚ ጥራሕ እንታይ እዩ ቃልሲ የድሊ ተወፋይነት የድሊ እዚ ኩሉ እዚ ኣብ ግምት እቲኻ እቲ ናይ ዓወትና ጉዳይ ግን ክንዕወት ኢና እዩ ዝብል ዘሎ። ስለዚ ተፃምቕታ ሳልሰይቲ ነጥቢ ከዓ እቲ ዝበለቶ ንሕና ንባብና ቁኑዕ ክኸውን ኣለዎ። እቲ ንባብ ነንብቦ ጉዳይ ናይ ኤርትራ ናትና እቶም ፀላእትና ሰለስተ ወገናት እዮም ትብል። እሶም ከዓ እቲ ኣንፃር ፀላእቲ ህዝቢ ኤርትራ ማለት እያ። እሶም ከዓ እቶም ናይ ኣብይ ኣሕመድን ስርዓትን ናይ ወያነን ናይ ሰለስቲኦም እዚኦም ከመይ ጌርካ ንዖም ንምግጣም ከመይ ጌርካ ኣብቲ ቃልሲ ነቲ ህዝብና ምእታው ኣብኡ ጥራሕ ፃዕርና ክኸውን ኣለዎ። እቲ ህዝቢ ትብል ናይ ግድን ህዝቢ ክመፅእ እንተደኣ ኮይኑ ናይ ግድን እቲ ቁኑዕ መልእኽቲ ቁኑዕ ኣገባብ ክንርእዩ ኣለና። ክመፃና እንተኮይኑ ክስዕበና እንተኮይኑ ቁኑዕ ከዓ ርእቶን ራእይን ከዓ ክህልወና ኣለዎ። ተወሳኺ ከዓ ስሪየስ ከዓ ክንከውን ኣለና ኣብ ቃልስና ኣብ ኣገባብና እያ ትብል ዘላ። ብዛዕባ እቲ ናይ ውሽጢ ርክክባት እንተኮይኑ ብጣዕሚ ከሸግር እዩ። ነቲ ፖሊሲ ጥራሕ ክትብሎስ ኣይትኽእልን ኢኻ። እዚ ስርዓት እዚ ሓደ ማፍያ እዩ ዕሳባ ኢላቶ። ዕሳባ ጥራሕ ዘይኮነስ ደቂ 16 ዓመታት ኣብ ሸወይቱ ዕድሚኦም እቶም ሃገር ክሃንፁ ዝኽእሉ ናይ ለውጢ ንብሎም ንዕኦም መጀመርታ ንዕኦም ሒዙ እዩ ዘጥፍኦም ዘሎ። ስለዚ ኣብ ውሽጢ ምንቅስቃስ ክትገብር ወይ ከዓ ርክባት ክትገብር ብጣዕሚ ኣሸጋሪ እዩ ትብል። ኣብ መጨረሻ እንታይ ኢላ ትድምድም ጉዳይ ሓድነት ኣገዳሲ እዩ ስዩ እቲ ንዓና ክሕስበናን ወይ ከዓ ብሓንሳብ ከስራሐናን ዘለዎ። ስለዚ ኣብቲ ኣብኡ ነድህብ ሓድነት ክህልወና እንተደኣ ሓድነት ኣለና ኮይኑ ከዓ እቲ ህዝቢ ደገፍ ካብ ውሽጢ ህዝብናን ካብ ደገን ከዓ ከም ንረክብ
ርግጽ ትብል ማለት እዩ ስለዚ ብዙሕ ተዛሪቦም ወይም በዚ ውድእ شكرا استاذ عبد الكريم يغني لنا هايبي. اوكي ابو احمد يا ريت لو تسمح لي بس نعطي الاخت سعديه وبعدها بعطيك مباشره. ابشر انا ادعمك في الراي ده، ادعمك. تسلم عليك. تفضل يا اخت سعديه. الاخت سعديه اذا تسمعيني. افتح المايك، احتمال قاعد تتكلم. افتح المايك اخت سعديه. اوكي تفضل ابو احمد، خلاص ما قاعد ترد علينا. شكرا. انا خلينا اول بكل صراحه شويه اعلق على الاخت خيار في مساله الاعتراف بالفشل. ابدا لم يكن عنصر احباط. الاعتراف بالفشل محفز جدا، وهذا الاعتراف في حد ذاته يعتبر تصالح مع النفس. والاعتراف بالفشل هو مدخل لبداية التصحيح والتجديد. وأنا أحسب الأخ محسن يعني أحسبه استهدف بهذا الاعتراف النهوض بدلا من خداع الذات واجترار الفشل أو إدمان العجز ونفاذ يعني إنجاز جديد في يعني الواقع بتاع المقاومة. هو يعني أنا أشوفه أكثر تصالحا لما ما يلتمس الجانب العملي. هو هنا هو التعليق بتاعه كان الجانب العملي الملموس. أما ما يعني بالفشل هي المرحلة الصفرية، بمعنى إنه كلنا خلاص يعني استنفذنا، لا. فبالتالي لو سمحت لي أخت خيار، ما قاله محسن حفظنا كثير وحنستفيد منه كثير، لأنه مسألة تؤدي إلى تصالح ولا يعتبر عنصر إحباط. يعني هذا يمكن المدخل. الجانب المهم واللي ذكره الأخ عبد الكريم، طبعا النقاط كلها ذكرت في الحلقات الثلاثة، وأنا أشكر الأخ المناضل عبد الكريم مصطفى قال فلتكن التأكيد. هو فعلا أكد على ما قيل من قبل من المتحدثين الثلاث، اللي هو يعني مناضل إدريس نورو والمناضل يوهنس اسمالاش والمناضل بشير إسحاق، يعني أكد على كلامهم فعلا. لكن أيضا النقاط اللي ضعف اللي فعلا هو رتبها، أنا أصر إلى الآن. المصيبة في كل ما ذكر أخونا عبد الكريم من حيث يعني ابتداء من عدم التواصل مع الداخل، هذا كله يرجع لتعددنا الضعيف، لأنه يعني شتت تخطيطنا. نحن ما قاعدين يكون عندنا تخطيط موحد، عشان كده بقينا سهلين انه نخترق يعني عكسيا من النظام ويعطلنا كلنا في يعني في وقت واحد. وحتى المسألة بتاعت الجانب المالي ايضا والدعم الفقير برضو دي نتيجة لتبذير امكانياتنا في تعدد واسع. يعني امكانياتنا بقت تمشي لاكثر من 20 تنظيم، وكل التنظيمات هذه تتشابه برامج واحد. نفس الشيء حتى المساله بتاعت القياده التقليديه وعدم التجديد، هذا ايضا لانه وان كانوا مناضلين شرفاء وعندهم الثبات والاستمراريه، لكن هذه القيادات ايضا توزعت في اكثر من تنظيم وهي عطلت التجديد في كل تنظيم، وكل تنظيم يشبه التنظيم الاخر. فهذا كله فعلا هذا التعدد يجب ان يعالج. انا قاعد اتكلم في المعالجات الان، المعالجات دي مهمه جدا، فلتبدا وانا اكرر فلتبدا من هذا التعدد الغير مشروع. انا مع التعدد المشروع. التعدد المشروع هو ان اكرر نختلف في افكار ونكون متباينين في البرنامج اللي نطرحه، لكن نحن نسخه طبق الاصل. ولذلك ده مهم. حتى لما قال الاعلام لانه حتى امكانياتنا وكوادرنا الاعلاميه نقدر نقول عليها هي
ذهنيه ايضا هذه طاقاتها مبذره في 20 تنظيم مثلا، وهذا برضو حجم الامكانيات الاعلاميه في انها تترصد بعض وتتنافس بعض، وكانها شركات بتاعت دعايه لتسويق ماده سياسيه محدده، وكلها هي ماده بتاعت ترصدات وتبادل بتاع اتهامات اكثر من انه نقدر نعمل من اجل قضيه مركزيه. وحتى البطء هو لانه نحن برضه هذا التعدد الكبير كل يعني في متجه، كل واحد متجه اتجاه، فبالتالي ده بيأخر من انه نحن نكون عندنا اتجاه واحد وندفع بالعجله في خط واحد. هذا كل الامور نحن لو لا نناقش بكل شفافيه وننبذ هذا التعدد اللي ما مفروض يكون. انا والله لو كان في على حسب تقييمي انا بالنسبه للعمل الوحدوي المشترك، هذه الساحه لو كان اكتفت باربع اتجاهات، فلنقل كل من عنده اتجاه انه عاود حلول بمرجعيه دينيه ده يكون اتجاه، اذا كان هناك في اتجاهات بتاعت مطالب حقوقيه لو تبقى قوميات وغيرها، هذا كان كله يبقى اتجاه. ثم ثانيا الخلفيات اللي كانت موجوده سواء كان خلفيه بتاعت جبهه التحرير يكون اتجاه او خلفيه الجبهه الشعبيه يكون اتجاه، وثم انه التقليل في منظمه المجتمع الدولي المدني يكون كان يبقى اقل، لانه فعلا يعني البرامج دي كلها زي بعض. لكن نحن لو ما نناقش بشفافيه يا جماعه هذا التعدد قاتل، هذا التعدد معطل، هذا التعدد قاعد يضخ القوى للنظام، والنظام واحد ومنظومته واحده. وهذا التعدد هو الان كشفنا في الحرب الاخيره، هذا التعدد الزائد كشفنا في الحرب الاخيره فعلا خلانا نجيب في انه نحن نفتقر للساسه والسياسيين والسياسه في حد ذاتها، لانه فعلا بقينا متخبطين في قضيه داخليه بحته، بدينا يعني ننصرف من الخط اللي المفروض نركز فيه لخط خارجي وننقسم في قضايا داخليه لدوله الجوار. فبالتالي انا اقول من المعالجات المفروض، وانا يعني اذكر واثني الكلام اللي قاله الاستاذ احمد نافع، فعلا نقول المشكله ونجيب الحلول ونشترك في هذه الحلول. احنا يعني ضعفنا وضعفنا معروف، لكن يكمن في هذا الشتات، هذا الاصوات الثرثره الكثيره، اصواتنا بقت ما تلتقي، فبالتالي صوت النظام بقى واحد واصواتنا بقت مشتته، ويجب ان نعالج هذه المشكله. وشكرا. شكرا ابو احمد. تفضل عبد الكريم. طيب حبيبنا صلاح يا احمد، اول نتائج بزلون حفتنا خيار التي حو محسن زبولو فشيلنا ينا زبولو بزوح كتتحساس بكي بلانزا قالي زبلا ظلو فبلا زين عناون مورا لا ودقلنا البنت حكي ابوتو كله انتي كم كتحساس بنا قيلو تي حطونا يمفشالكا ابتي نسرحو خا بعزنا خا انتي كنعريو كنزلنا انتي كا نمركب زلنا طراحي زياده خنفعلنا زغلمبر تدحريز ملسنا ايكونن سلازي شجر يبلون يزلو تخلايت نتبي عبد الكريم زبون دارقا معلوم قليصو نيرو منالبات زعنا كله قليص يزل قلومي تبحوات كلمه زنبرو قليصو مو ስለዝኽእሉ ግን እንተዳ ኣነ ገሊፀ ንዑ የረጋገፅ ኣለኹ ሽግር ምዃኑ ስለዝበልኩ ፍዕለን ኣረጋጊፅና ሎም መዓልቲ ተን ኩለን ዝገለፀን ተገሊፁ ስለዝነበረት ሽግራት ናይ ተቃውሞ ሓይልታት እየን ይብል ማለት እዩ። እቲ ናይ ውሽጢ ርክክባት እቲ ዝያዳ ሽግር ሓውና ሰላሕ ዝሪኦ እቲ ናይ ብዝሒ ናይዚ ውድባት እዚ ተፈላለይካ ምስራሕ ንሱ እዩ ዝዓበየ ሽግር ዝሪኦ ዘሎ። نحنا مس زبنا نراقب تخينا اب ገንዘብ كلونا تخينو مريحنتنا بحنساب كسرح تخينو ميديا كسرح انت اخينو እዚ ኩሉ እዚ بحنساب تطرنيفو سريحو دنفيعو موش نتي اوشتي خستايون صلوا مغبر نيرو እዚ ንሪኦ ዘለና ግን ቃልሲ ግን በይድኻ ወላትናይ اوشتي መድናይ ምሕረታይ مريحነታት متكعتا زي مهلاون اذا حدا ካብታ ዓበይቲ ሽግራት እዩ። ስለዚህ نحنا
تا عباي شجر زغلص أرسو نحنا بحنسب كوينا ببناتنا الرأية كتل كوينا وإذا فنتات كوينا بتنريو الرأية تنسرح من البات بخال عقم زيادة عقمنا مترعيان يرو تي أنا زبلو تزحش من أمنت تي ناي هايمانوتا ودبا زبل بينو تتسرح تي علمانا ويكا سيكولار ولا ويكا هاجراو نبلو بينو خوينو ويكا تناي بهرات كوينو كم لفنتታት طرنف بوليتيكا وأسرارها تتخون من البات زحشن يرو امبر بخمزي أجاباب ببينها ختسرح نسينا عنا قولي إنا زلو زلو ولا تسس بيكاو بحبرات ونتقيسوا مالتيو عابد شفت انت اريخم ونحنا شجر كم زلنا بوليتيكا وشجر كم زلنا زي ما ترشتا اب اثيوبيا استقبر وق نقول لنا درجه اقالي عنا يبل مالتيو كشفنا يبل اقالي عنا نسخه شجر اب الرأي خم زلنا شجر بوليتيكا خم زلنا شجر اب التحساسبا خم زلنا شجر قلنا يكلطيفكا ترنيفكا محساب ترنيفكا اكشن موساد كل زي شجرات زي وقز حلفت سلازبرتنا سلازي نحنا تحنتي مواصيتنا كم تا حونا استاذ احمد زبلا مجمرتا حونا زبلا تخلو حسابات قريب زلو انتاي كن محيش كم زلنا انتاي كن عريو كم زلنا نعود سبسيبنا او تخدنا يحيش زلزل اشكرك يا نبعلة أنا ميديا برضو نعايز ذكر كان عبد الكريم ذكرى يا برسون تاي تقليلوا تناي ميديا الكا ولا تي ناي بنزل هو كل عقمتات سي تفحلنا كمدبات بمسرحنا كل عقمتات تتوهاد كله بحسابنا نخون كله ميديا مسرحه جنزب محلونا حطونا هي مريحنه بزيتات كله قليت وي بارك شكرا عبد الكريم يعطيك العافيه. الأخت سعدية إذا تسمعين. سعدية طيب تفضل أستاذ أحمد. كفيتال عجي يا أمين. كفيتال أوكي تفضل أستاذة سعدية. سلام مساء الخير. معليش أبسل كني روي أنا بزح زبلي باللين أول يغني اللي نزل بروجرام ونتعدنا لكن بزح زبلي باللين درجة ما بزح تتوايلي قنقل نقرات تقصد لي السدمة حادة ولنا الدياسبرا قال سمو خانن رسعينا مثلا حادة قديه نياتو حادة نقر إيفالويت كنت قبرون كلها أبي كنتات أبي بخمي أو أذن الحتوتات كمان حادث بكل على اللو ما نحن في تعدي لنا دقخة في تعدي نزل لنا نايكال أهجرات دماني زي قلنا يكون ولا وين شنالي نقول حيز نزل لنا هنا ود سبك أني كل جزية أمارات الله أبزحش خنا بريز دلي كنت مرز ويك أمس أتودادر كلتا نقر أنت لك ما تزحش يخد حزمالتي بقى حجنا منت نسبات كنت حتى تقول لها معاسي خمت من السنة عد قال ولا بزناتنا يكون ولا كمان ما بزحت جزية تروتا مسوسة أو كذا كانوا حيت أمي أبز ما تروتا مسوسة أخي خد سمع بقى التهجر مود حر تروتا زوج أسب قال لخ الديز بالحتة أحمد صغال يعني حادث زي كلا يبتي ناتنا نيتورك خندينا ينقصها قصير ما بزحت جزية أفتي دم بتقاوم درهن بلو ويك أفتي تودي بوم تسرحوا السكند جنريشن يلا مخاني التوم حدشتهم مصوم كله جنزوم من إسيات نبل نعوم نتأمتهم جم سنة لو توليدهم عبيهم مأزلوا فتصيمة ما أبي متصني ممكن التأبوي تأدي تبل تخون تنقصها قصي عن تقالس جن كفتنا كاب أي وتصني تسرح ويك أتي مستاف مالتي إذن جزار أسو ضخمت انتيلنا يحش مكنيات التقال فشلت أنا ويمزعف بلان يا مكنيات فشيلنا كتب بمنتهى 5 جمرة خمان انت عينت ريسورسز اللو أبو خمان كتمل لسي كالي حتى ما تسمعلتي بقى خابو حاده خافت زخمتات أو لفت سكند جنريشن حانت تقبر سرح يلن كالنا لونج ديستانس ناشناليزم يو كمزي
بإيماجينري زخانة خليه بنديكت أندرسون زبلو وي كأني بملو من شمو تزيكون نعو خفيل نعو خسر زبل أيخونا نفتدن بطاو مزلو مسكال نابرون دا قبري أفت جزية زرخ بلا جزية زبرنبر كال نابرو قديف نعو يكون زبل حجز من الوقت وقصي يمثل وي كابي متيو از مسلني زبل زلخو مزنعتاي قبر كلنا زنقر زي بقى زيتات كمان كالرئيال لنا بقى الزنعو تمساسالن كانت خانا ناي حتوتات الله زقدسنا كل جزية حنت خابا حتى مريتنا بالنت كل جزية تاشقرت مسا حتى قام مريتني خمسة عبد الكريم العلوني يروب عربنا بنت محايشة اللي بلقن أنا أيكونن كبل قل منياتو أبقى لقى لخات مكروتات رئيال له جزيانا وحنا اللي خبها الكل المترقامنا بالنت كلتيو كم نور متوسيد عربن تقرينيان انت إلكان أبنت وين تتباهيلو أبقى لقى تقبلنت يبلو نزي قن أفتشم بالعلة الصحفية أبنائي أكن أبنت حجفت من قصقاص مقحت زي قومي الرئية كال ناي تحت مريت لا ناي حتى مريت أبنت مريت نخلنا تهزبي ناتو نواناتا تخبلس نبل أوكي التوم وسيدو مالو مريت حجز بهالز اللو خي نعوم كنت عين السولوشن اللي تتباهي لك أو أي تحل فيها إذا خمان التوم قبل يوم زي قبل الدماء مصنعتك خونا اللو تباهي له وأتعزه نسبخ أن إحنا أجراريان سوسايتينا أب أفريقيا فلوتي أب developing countries حتى ناي مريت سولف أنت زي قبل كخمي غير كختم محاضري خعدي ويك أخمي غير تمنيت تقبل لنا التزبي كما تأكى يعني بقى أبز خمان عبي زقود عبنا قرا له مالتي هنا مريت أنت زي بقول هذا حتى مريت يتزعبيت بخكالايتنا أي سدتنياتات ناي سودان العيلوان يرخفت محواتنا حادة تزاربة زي أتزعبيت يا بردو أفتدن بتقاومن بلو ويكا ثم تنقصا قستينا زبلو زي أبزو حيت العالم يعني أنا حجو الدبات متقصكن هيرا حادا خلتو الدبات كفتن إشتي تمكر زراخوة اللو عبقدة تساوتو قنستيل إذا كفتنا إساسا يحشوني إساس خمان كلها نبزم دياسبرا زلنا كل عدتات كيدو مسؤول أتون زبلهم يلو أي بلن إذا أنا خيباتات ناتي وعلكم كن كلها تهجرات مسيو أيو أنا بسودان في معسكرات أي كذا توان ناتا نزق على سقال سزق بروا ونزه هجر كمان لك أخمتهم زتسو انتقالس ولا يعني بقى زبد لتات زال لك أنا ولا خل سالساي ناي أبداس برزلو أنت تمليسنا فتيم نفتح برة السب كمان أبداس أنت يبود لتات على زين العلومين ولا سكون كمان أبزت 7 دين أي مثلاً من كابتا حاونا أبو أحمد السدلي زي كندي جير الله كندي أوارح يعني كل جزء إليتا له بعد تدم بضاء مفتير وزله ويزن زجرو بزخط رايخة توم زمرتو الصوم زم حاضرو زبهالو الصوم ولا تسلطان تباهيلات العز نبرت قال كمان لك عم تفتح برتسبناي قدم زنبري فتيمنا زي نغير مالتي مخا ود سبق ياري مسجزيه لو من قدم حاده يلن ولا مريت كمان يغيريو مهنياتو سعر زنبري ينقصي بزحل ابزي اب فتيمنا اي استاير اخونا انا يعني زيلنا كال بزح زبلي بلينكن حنت تزلت ناي دياسبرا ناشناليزم دخمت زعبي دخمت افت ناشناليزم كمتي قدمنا تقالس زوص حزبي بخوم نريا مبزحت غزي كن ما يكون حجي اقديلا قال خون خلي كن كما يكون نزخنا نفسنا تحتيتنا بعد ما زمل زخرخون خلينا بقى زي انا اشتي بس كمل ويغني لي شكرا دكتورة سعدية. دكتورة سعدية عرب تخيليها وعلى ترجم. تفضلي دكتورة سعدية. لا والله شو عبد الكريم اللي تبلغ فلي تغلق بتبلي حرينا كيف تصرحنا عايبك الله يا لا يهمك دكتورة كيف حالك؟ الله يسلمك. طيب الدكتورة سعدية حسنين طبعا أختنا كده معانا في السويد ما طولنا ما قابلناها تحية لها أولا. دكتورة قاعد تقول أولا النضال طبعا هو خارج الوطن وعشان كده أن احنا لما نقيم بالتأكيد لازم نضع في الاعتبار أنه نحن ما موجودين في أوطاننا فالتقييم يكون في إطاره الصحيح.
ده جانب. وايضا بالمناسبه الجنسيات الان الناس اللي برضه ناس اخذت جنسيات يعني اخرى يعني متجنسه اوروبيا يكون ولا في جميع العالم الاريتريين الان متجنسين بجنسيات اخرى. والانسان له خيارات ايضا ومع قضيه معاشه وقضيه حياته ايضا الحياه في المهجر. ده كل عوامل فعلا ما تساعد لانه فعلا لانه في مساله التغيير بشكل عام يعني. فلذلك هو برضه عنده التزاماته ايضا في المهجر. هناك الان مثلا اغلب الناس لما كثيرين لما واحد قال تكلم معهم يريدوا ان يهتموا او كمان ينشطوا في العمل الإداري بعد المعاش يعني لما يخرج المعاش يعني بعد كم 60 سنه. وهذا طبعا الانسان حيكون اوريدي ما حتستطيع تجد منه شيء كثير لانه هو في هذا العمر لا يستطيع. فبالمعنى انه فعلا له تاثيراته في موضوع التغيير يعني. وايضا في نقطه تناولتها انه برضو الشباب لا يشارك في النضال يعني او مشاركته ضعيفه. وهذا طبعا له اسبابه برضو لا بد. هي قالت انا ما عندي دراسه لكن يحتاج الى دراسه يحتاج الى ايضا الى نظر موضوع الشباب يعني. بعدين اغلب الناس نضال هو نضال تطوعي. قال ما الناس كلها متفرقه مع اعمالها مع الالتزامات العائليه. هو في النهايه نضال تطوعي. قال وهل بالنضال التطوعي نستطيع يعني نحقق يعني ما نسبو اليه وكذا. برضو الناس المفروض تشوف الموضوع ده يعني على الاقل تقيمه بتقييم صحيح. ايضا المشكله الاساسيه تقول الدكتوره هي مشكله الارض واللغه. قال عبد الكريم قال ممكن اللغه ممكن جزء تجاوزناه. اقول انا لا ما تجاوزناها. تقول الدكتوره سعديه لانه كثير من عاده في الشعارات موجوده في البرامج في العناوين موجوده اللغه العربيه لكن في الاصل عمليا ما موجوده. مثال مثلا في منظمه كفايه مكتوب الشعار لكن عمليا ما تجد انه واحد. او مثلا لما الواحد يترجم يقول لك يا اخي الترجمه طولت يعني ما في تقبل او كمان ما في صبر على اللغه وكذا يعني. فاذا ما زالت اللغه مشكله. وبعدين المشكله الاساسيه ايضا طرحت مشكله الارض وكيف تحل قضيه الارض. الناس اللي فعلا يعني لسنوات طويله والناس ايضا اللي اخذوا الارض الان كيف قضيتهم الان يعني ما هي يعني برضو كل هذه القضايا. وموضوع الارض موضوع اساسي هو ويعني كثير من المعارضه التي تكون او غيرها تحتاج الى رؤى واحده واضحه وتحتاج الى ايضا يعني دراسات واضحه في هذا الموضوع. ايضا تطرقت الى موضوع السودان اللاجئين موجودين في السودان يعني عدم الاهتمام بهم وعدم ده برضه موجود. قالت انا كنت ممكن اتحدث الان عن نموذجين للتنظيمات فعلا كانوا يهتموا بكذا لكن ده مش وقته. لكن بشكل عام ما في اهتمام من المعارضه بموضوع اللاجئين. وطبعا موضوع راي الحكومه الاريتريه والسياسه في موضوع اللاجئين ده معروفه يعني. وايضا قالت الان برضه نحن ما نخفي موضوع المهاجرين الان قضيه الهجره والمهاجرين والناس اللي استوطنوا في اوروبا يكونوا عالمين في المهجر بشكل عام الدياسبورا دول عندهم برضه قالت تحدياتهم ومشاكلهم يعني مثلا انتم الان مثلا ما شايف انه مواضيعهم قاعدين تناقشوها هنا يعني. فده برضه الناس ما تغفلوا لانه دول برضه جزء من المشكله العامه يعني برضه ما تناقش قال يعني. فتقريبا هذه الاشياء اللي قالتها. لو نقصت ممكن دكتوره تزيد. شكرا. شكرا استاذ عبد الكريم مصطفى. طيب انا ان شاء الله دحين في باقي 2 شخص رافعين ايديهم وبعد كده حنختم جلسة اليوم ان شاء الله. فالاخ احمد اذا تسمعني. الو سامعك بس اعطي فرصه للاخ اللي قبلي ان شاء الله اكون انا الاخير. طيب حتى كان يقول عنده سؤال وللاستاذ ابو احمد. تفضل الاخ محسن. شكرا استاذ الكريم يديك العافيه. بصراحه اول حاجه قبل السؤال خلينا نعقب على حته معينه اللي هي نحن هنا قاعدين في حياه الوطن ولما نجي في حياه الوطن نتادب كلنا وكلنا يعني نقدم حقائق ونقدم معلومه
تخدمنا وتخدم الجميع بالذات في سياق الوطن. الخطأ لا يجاوز، مفروض يعني أي كلام حتى لو ظهر خطأ من شخصي أو من أي شخص لابد إن إحنا نضيف عليه يعني. أشكر أستاذة أخيار على أن هي شافت المصطلح بتاع إن إحنا فشلنا ولعله تشاؤم، وأنا أفتكر دي يعني المفروض يكون التعقيب عليها أيضا من الشخص المقدم برنامج، لأنه إذا كان أنا مررت كلمة خطأ لابد أن أقف عليها، ولكن أنا أشوف أنه بالمناسبة عفوا يعني بالمناسبة أستاذ محسن، أنت ما قلت كلمة فشلنا، كانت من متداخل ثاني يعني، فما كان قصدك. لا ما في مشكلة برضو. أنا بس بحاول أقدم عليها أنه حتى لو ظهرت مني حاجة زي دي أو من أي شخص يا ريت نضيف عليه، مع أنه أنا مقتنع الفشل بالاعتراف هو أفتكر خطوة للنجاح في الغد في الحقيقة يعني. الحاجة الحاجة أيضا أصغر سهوا من المترجم في أنه أنا ذكرت عبارة مهمة، وصراحة أنا الآن اعتبروني قاعد أحوم ما بين أزقة الفيسبوك والكلوب هاوس والتويتر وكل المواقع دي في البحث عن مخرج لهذه القضية بتاعتنا. في سؤال وفي موضوع قاعد يثار الآن ما بين المكون حقتنا قاعد في إريتريا. بعض من شبابنا المقيم عن هذه القضية يعترف يعني يخد في راسه أنه والله يا أخي نضالاتنا ومقاومتنا ضد أخوتنا المسيحيين في إريتريا، وده أكبر خطأ. المعارضة نفسها ما قاعد توصل معلومات هذه للشعب بتاعنا. احنا قاعدين نقول مشكلتنا نحن مع نظام قاعد يحكم الدولة ومارس كثير من القمع على المواطن، من حقنا نحن قاعدين نحارب هذا النظام أيا إن كان فيه مسلم أو مسيحي، بغض النظر هو عصابة قاعد تحكم هذه الدولة. الجملة ذكرتها أنا، أحزابنا السياسية قاعد تسوق لحاجات اللي هي أنه من الذي يحكم الدولة القادمة، ما قاعدين يفكروا في كيف تحكم الدولة القادمة. واتمنيت لو كان مترجم لإخواتنا التجرينيا عشان عبرهم يتصل برضو لبعض الناس اللي هم فهمهم أنه نحن بكرة لما نجي ما عاوزين نعمل حاجة اسمها والله قمع ما الحصل فوقنا كله عشان ما يتنفس في الآخر. لا، مشكلتنا نحن ما هو ما مشكلتنا ما من الذي يحكم، مشكلتنا كيف تحكم في إريتريا عشان نمشي خطوة لقدام. السؤال استاذ كريم، عندي سؤال صراحه وبرضه قاعد يحوم في اذهان كثير من الشباب. هل المعارضه الحقيقيه او نحن كمعارضه عندنا علم انه في معارضه مصطنعه صنع النظام قاعد تخلق ازمات وانشغالات في داخل المعارضه الحقيقيه ام لا؟ ده السؤال الاول. السؤال الثاني ايضا، قرانا وتابعنا الوثيقه اللي طلع بها مؤتمر ستوكهولم بتاع المجلس الوطني، قدم رؤية سياسية على ما أعتقد هي مشروع وطني متكامل، في حكومة مؤقتة، في حكومة انتقالية، في رؤية واضحة. هل هذا المشروع بإمكانه أنه الآن يتحول إلى مشروع وطني وينزل للقاع، ولا أيضا لسه فيه جزء من النقص لابد أن يكتمل أو يتم مراجعته من جديد؟ أنا بحدث عن الرؤية السياسية اللي تم التوافق عليها في مؤتمر ستوكهولم. شكرا جزيلا. شكرا أستاذ محسن. تفضل عبد الكريم، حنتعبك اليوم معانا. لا ما مشكلة، مش قلت نفرين باقيين خلاص نسهر معك. لا خلاص نفر واحد ثاني باقي. هو حاونا محسن زبلو دلو انتايو مجمرتا أبغى جيجا مرد تاي زلو تي قنصي ويكا تقالسي أمونغو قال من سياق مالتيو الرداد أزخاء يا ريت بتصبو ملختي ويكا حبريتا خبصهم يدللو خيبل حاونا محسن نسوخا مالتي ستقال سناسي أنصار حدا وجن ويكا حدا كفارنا إيرترا يزبلو ألو خمس بخمس الرداد تحطو خاهم يكونن بلا حاونا محسن تحطو خا من اني إيرترا زم حاضر ايكونن تحطو إيرترا خمي جرات محاضر ياتا نحن كلنا نحن نسمع عن زلنا إيرترا خمي جرات محاضر إيرترا خمي جرات محاضر انت اتسامعنا تي من زم حاضر انا تي تسامعنا له من يم حاضرو يكون تشجر نحن انت ابس المعبت احنا ስለዚህ زمان اختزي اخا يعني بزحات كانت ناس لزلو نقولهم من سيات يكونوا كانوا أتون تتبتصح اللوا يبل مالتي حجي خلت حتى حتيتو مجمرتاتنا هاجراو بايتو عملت تشارتو رقيمو أب تيجو بايز استخايده زي تشارتر زي دارجاتنا رود ماب بوليتيكاوي تشارتر اللو هنص حق اللو زي كل زي
دارجا كله زمالي إيو سلازي إزي شارتر إزي نوعو تحاصيرو نتبايتون نتن ودباتون أبايتو زلو دي خون ويس أب هزبو وريدو كم مسارحي كخون على ويكات هزبي وريدو هزبو خكات علو ناتو خوينو ناتو بروجرام خوينو خا كردون كم مسارحي نايت هزبي كم مواص خمان كخون على إزبل زلو خم حتى يقريبا زلو تخلايتو حتى أنت من البطاقة يتصحف كوان السؤال الأول إيش هو أستاذ محسن قبل السؤال أستاذي الاختراق بتاع لا هل المعارضة حقتنا عندها علم بأنه في معارضة مصطنعة صنع النظام في الخارج أوكي اللي خرق نعم الخط أوكي هو شكرا أستاذ محسن هو هنا محسن كان تايب له تمام مجمرته حتى تفلت ديا تي زين ودبات زين إنه زي سرعتنا إرترا أب توشتي تقاوم حيلتات ناتو سليا ولا ويكاناتو سبات ويكاناتو حيل جيرو أمونغو ودبات كم زلوا يفلتيس ويسا يفلتني زين بزيادة بعلود سرحن تقاوم ودبات اللواء زي فلت ودو يا أوكي أنا طبعا أنا حجي ملس ترجم سلزلخ وزن كلته حتى زين بخال أجواب ملسون لا ما في مشكلة حجينا أحمد مخنوقو دحرايون فرصة اللي كانت سخان إن مملاس دي ويكال اكتبره هذا إن شاء الله. أوكي أستاذ أحمد تفضل. السلام عليكم، كيف حالك الأخوة جميع الأخوة الإدارة في منبر أخ أمينو وأبو ناصر، وكذلك التحية للأخوة جميع الأخوة الذين شاركوا. صراحة الموضوع قيم يعني متابعة للندوات الماضية، 3 ندوات أنا استمعت لأغلبها، يعني مدرسة الباشمهندس يعني أورد فيها نقاط كثيرة، وكذلك الأستاذ يونس اسم الله وبشير إسحاق. هي حقيقة حلقة اليوم تعتبر تقييم لأداء القيادات السياسية والموضوع إثراء للموضوع. أتمنى أن يكون عندهم وقت ويستمعوا لحلقة اليوم أو مداخلات الأخوة. نحن نعتبر الجمهور يعني، مع أن هنالك سياسيين، الأخ عبد الكريم وأبو أحمد، هذا تواضع كبير يعني، نحييهم أنهم متواجدين بيننا. عندي عدة نقاط بس الآن الوقت ضيق ما أقدر أنا أتناولها كلها. حقيقة أحيانا الواحد يندهش يعني الأخوة ال3 اللي قدموا الندوات متتالية هم يعتبر على رأس العمل السياسي أو رأس المعارضة، يعني يقودوا تنظيمات سياسية وهم أعضاء فاعلين في قيادة المجلس الوطني. وعندما يأتوا بتلك يعني تناول موضوع تقييمي وحقيقة كان جيد، لكن السؤال يأتي يعني أين هم من هذا التقييم؟ ما أنت شغال يعني، أنت ما في رأس العمل. هي مجرد أنت تكتب. وأظن قبل المعارضة ما تنتقل من إثيوبيا أو تعقد مؤتمرها في السويد برضو كان في جلسة في إثيوبيا، أنا ما اطلعت على المحضر لكن عملوا برضو جلسة تقييمية. معلش ما داير أطول كثير للرجوع للخلف، لكن ضروري الناس تعرف كان في جلسة تقييمية لأداء دور المجلس وأين كان نقاط الضعف ونقاط القوة والإخفاقات اللي حدثت وأسبابها، ووصلوا إلى أظن فهم مشترك يعني هو التنظيمات الموجودة في المعارضة. بعدين لفظ المعارضة يعني هل نحن نحصره في تنظيمات المجلس الوطني، ولا هو مفهوم واسع لكل من يعارض، إذا كان نشطاء سياسيين منظمات حقوقية مدنية؟ ده إن شاء الله ما دار أرجع أتطرق له، لكن الآن نتحدث عن التنظيمات الوطنية اللي هو المجلس الوطني والتنظيمات المنضوية تحته، يعني التقييم عشان يكون تقييم ما نشتت أفكارنا. ما لفت نظري الإنجازات الذي تحدثوا عنها يعني في قضية المقاومة وإيصال ملف حقوق الإنسان وكشف وتعرية النظام، ده كله إنجازات صح. المعارضة السياسية أو التنظيمات لعبت فيه دور كبير، لكن الدور الأكبر كان للنشطاء يعني ومنظمات المجتمع المدني وجماهير الشعب الإريتري في الخارج يعني. لذلك هم برضه في دي ملاحظة مفروض صح لعبوا دور كبير من خلال أعضائهم، لكن ما يجيد لصالح المعارضة السياسية. النقطة الثانية عوامل الضعف. طبعا
انا بشوف يعني حتى اليوم ممكن خرجنا كثير من الموضوع في تناول هذا الامر، لكن العامل الكبير هو الثقه عامل الثقه بين التنظيمات، بين القيادات السياسيه. يعني تلاحظ انه في القياده، يعني في كل مرحله من المراحل زي ما ذكر الاخوه قبل كده، وفي اخ ذكر بالتحديد قال كل اللقاءات اذا كان مؤتمر او سيمينار يكون يعني الناس متوافقه يعني في ان النظام دكتاتوريه النظام، حتى اسقاط النظام، بديل ديمقراطي كله، لكن بتجي في اليوم الاخير قضيه في كيف من يقود هذه القاطره. يعني الخلاف بيكون في من يقود القاطره، مش من يقود كشخص اي مجموعه. ما هو برضه المعارضه كمان ما في تكتلات، يعني التكتلات وهذه برضه من ضمن اسباب ضعف المعارضه. يعني الى الان المعارضه ما قادر تخلق جسم منسجم، يعني عدم الانسجام. الانسجام لما اقول مش الانسجام بس مجرد اللقاءات، الانسجام العملي، يعني حتى لو جاءت مقريات، حتى النظام لو سقط او لو جاءت جهه دوليه عرضت مشاريع للتسويه وكده، انت بتكون متماسك. هل المعارضه دي الان نشوفها حتكون متماسكه اذا بكره النظام سقط او سياسه حصل له شيء؟ طبعا هو نظام فرد في النهايه. ده سؤال. عدم الانسجام، قضيه ارث الثوره الاريتريه ما زال موجود. في قضيه ما حصل الى الان تقييم حقيقي لماذا فشلت جبهه تحرير اريتريا، وهذا كله الى الان 40 سنه لو رجعنا كل واحد عنده تفسيرات، يعني ما دار ادخل في التفاصيل. وعلى هذا المنوال القضيه الاساسيه مع عدم الثقه برضو ترجع لتاريخ الثوره الاريتريه، دي برضو من ضمن الاشياء. ثانيا هنالك تنظيمات لها امكانيات ماديه وامكانيات في الكوادر وكل شيء، لكن لا تريد ان توظف هذه الامكانيات في خدمه المعارضه كلها. هنا برضو سؤال، اذا انت بتشتغل في جسم واحد وده تعتبره هو الاليه توصلت لها، هذا هو المجلس ممكن بكره حيشكل الحكومه الانتقاليه مع غيره من القوى السياسيه حتى الموجوده في الداخل اذا كانت تناضل. ليه انت ما توظف كل كوادرك وامكانياتك وعلاقاتك لخدمه هذا المجلس؟ برضه دي من ضمن الاشياء الموجوده. ضعف المعارضه قد تكون من اسباب ذاتيه، عدم توظيف كل القدرات الموجوده. المساله الثانيه عدم وجود مركز بحثي او مركز دراسات يدعم الاستراتيجيه. والكلام ده صراحه انا ممكن اتذكر لما انطلقت الحرب الاثيوبيه قلنا يا جماعه يا اخي الحرب دي ما حتنتهي بين يوم وليله، لابد المعارضه بذات القياده السياسيه. اظن في ندوه استاذ نقاش قلنا نقترح اخلقوا اليه، اخلقوا مجموعه اكاديميه تتابع وتعمل، وكذلك اخلقوا مجموعه قياده بما يسمى بقياده الازمه او بما يسمى لجنه اداره الازمات. يعني الناس تكون متواصله بالقياده انه تتابع الامر الملف ده بكل دقه. يعني وحدث ما حدث، يعني حصلنا الانشقاق في تنظيمات اصطفت مع التجراي. انا ما داري ادخل هل هم صواب ما صواب، طبعا كلنا عندنا راي سياسي، لكن ده كله من ضمن الاسباب برضه ضعف المجلس، انه هو اصدر بيان جيد متوازن قال هذا حرب اثيوبيا، لكن هل وقف على هل انت مجرد تصدر بيان وتعلن موقفك هل هذا يكفي؟ كيف انت حتقود حكومه بكره؟ لابد يكون عندك هل تم تحذير القوى السياسيه التي اصطفت مع التجراي؟ هل انت مثلا اتخذت اجراءات ضدها؟ هل هي ذاته يعني اتخذت موقف ده نوقشت؟ لماذا اتخذت الموقف ده؟ ما نوقشت. اين هي المصلحه الوطنيه في ذلك؟ او التنظيمات اللي ممكن تماهت برضه مع النظام توتالي، يعني حتى ما اقدر اذكر اسماء، لكن في ناس برضه مشوا في النقيض. يعني برضه المساله دي برضه دي من ضمن اسباب ضعف ما اقدر اقول ضعف القياده كافراد، لكن المجلس ذاته، يعني لانه الياته كان المفروض يتم تجاوز بعض اللوائح. يعني في المساله دي بالذات الحرب الاخيره، عارف انت حتفرز ايه؟ حتفرز انقسام. وفعلا كان واضح من بدايه الازمه انه هنالك رايين، يعني راي يقول لابد من اسقاط السياسه باي شكل من الاشكال ولو التحالف مع الشيطان مش التجراي، وراي اخر لا يقول الحرب دي نحن ننظر لها بان هي فيها تهديد للسياده الوطنيه وكذا. المجلس ليه ما قياده المجلس ليه ما عملت تجاوز لبعض اللوائح اللي تلزمها ان هي ممكن ما تتخذ اشياء، لكن دي حاله استثنائيه. يعني ده ما حدث. ده برضه من ضمن الضعف ان القياده دائما تتحجج باللائحه يعني او بالنظام الاساسي الداخلي. ده من ضمن الاشياء حبيت اضيفها. لكن طبعا هنالك وجه برضه اشياء مشرقه للمعارضه، ان هي الى الان مما عقد مؤتمرها لم يحدث اي حاله انشقاق او حادث بيانات مضاده. ده برضه يحسب للقياده في ان هي الى الان برضه في حاله المستوى القيادي في تماسك يعني الى حد ما.
المسألة الثانية برضو عدم وضع استراتيجية زي ما ذكرت، أو مركز دراسات يقدم دراسات للقيادة السياسية. ده من ضمن الأشياء المفقودة في ساحتنا. الإنجاز الممكن برضو المعارضة، الناس تتجه للمعارضة لأنه بحكم مشاركة الأفراد والقيادات في البرامج مثل برنامج منبر الحوار وكذلك البرامج الأخرى، ده يعتبر من الإنجازات. لكن برضو عنده الناس الغير منضويين برضه في داخل التنظيمات لهم دور كبير وفعالية برضه. ده من ضمن الأشياء المشرقة بتذكر. ونحيي الأخ عبد الكريم اللي هو يعني متاح للترجمة وتقبل الأسئلة. يعني شكرا يا جماعة. مسموع ولا سائل؟ مسموع أستاذ أحمد. تحياتي. ما حبيت أطول في نقاط كثيرة أنا ما كتبت، لكن ممكن الواحد كان لو في ندوة أخرى مواصلة لنفس الموضوع الواحد ممكن يجي محضر ويتناولها. لا إن شاء الله يكون عندنا لقاءات أخرى برضو على نفس المواضيع هذه بالعمق إن شاء الله. أوكي أستاذ عبد الكريم تفضل. طيب أنا أعتقد هذا الأستاذ أحمد قادم من كندا مش كده؟ أيوه نعم. أهلا أستاذ، كيف حالك؟ فترة طويلة ما تواصلنا. تحياتي لك. تحياتي. الله يبارك فيك. المهم حاونا أحمد أنت عايز زلو تي زحلف مدرتات بزعبة زي قد عايزي تتخطينا عندنا نايلومي نايلوم معلتي كم قامي نحو زدنا خيل دارجا كلها نايه حزبينا بجك عبد الكريم أبو أحمد يمزلو بوليتيكاوي نابزي مسلم كدسب لني أبز مسانا كله يلو مجمرتا مالتي تم يلو أب تزحلف أخيباتات كاتهم كلهم زنبروت ودبات زبرحوا زنبرو يوحنس اسملاش يكون قال بشير اسحاق يكون قال ولا بعد ادريس زنبروه زيوم سي مرحتو ودباتنا يتبايتو يعني بالاستاذ احمد مالتي قمقام يقبرون اليوم ايفلطون اليوم اذا كله دارجا تماساسالين يرتي تي ذهبوا زبتات وي قمقاماتهم بزعباتي تي دوخمنتي استاين حيالن قولني نايت قامو حيلتات قدميون كمزي حبريتا زلني اب ادس ابا ناي سيمينار تخايد نيرو نعو نز غدايزي قد نتي قدمكو تكوبا اي ستوكهولم ممصوم قمقام زي بفلاي بزا كمزي تي ناي تقاوم حيلتي تي حيالن دخومن زبلون او دخومن زبل اب ادس ابا غيرم نيروم ازي كم ازي زغبرو بالدساباسي انتاي وصيتات غيرو انتاي كاب تكبار كاي معباريتات ابتي ودبات وي كابتي بايتوسي انتاي وصيت نيرون كساب حجي نحنا نفلطو نجر يلن يزبل زلو اتي نعمنت كابتي تقاسي صوم تقاسو وغلغلناتهم يستكزلو زبزح اتي ناي بلقطات زبصحنا عمنت ناي سبعو مسالات ناي اب جنيف زبصحن كانت زبصحن حراي صومون اوصيحهم كل يوم ግን زياده خا እቲ ሲቪካው ማህበራትን ወይ ካቲ ናይ ሲቪካው ማህበራት ዝፍለጡን ህዝቢ እሱን ጊደ ተጻዊቲ ይብል ጥራሕ ንሶም አይኮኑን ይብል ዘለኹ ማህበረተ ማለት እዩ ይብል ከዓ ዝዓበየ ሽግር ዝረአየና ኣነ ይብል እቲ ኣብ ሞንጎ እቲ መሪሕነታት ናይ ዝውድባት እዚ ናይ ሕፅረት ናይ ምትእማን ኣሎ ኣብ ሞንጎም ሲ ምትእማን የለን ምትእማን زي مهلاو زردأك ወይ ከዓ ዘረጋግፀልካ እንታይ እዩ ኣብቲ ፕሮግራማት ይሰማምዑ ኣብቲ ቻርተራት ይሰማምዑ ተኣኺባ ብጣዕሚ ኣብ ክትዓት ብጣዕሚ ስሱይ ዝኸይድ ፅቡቅ እዩ ዝኸይድ ሕቶ ናይ ስልጣን ክመፅእ ከሎ ግን ሎቢ ሲገብሩ ተከትላት ይልዎ ጎ ግሩፕስ ኮንካ ነታ ናይ ሕቶ ናይ ስልጣን ፋሕ የብልዎ ማለት እዩ ስለዚ እዚ ሕቶ እዚ ከም ሕቶ እዩ ዝሓትት ዘሎ እዚ እንታይ ከም ገምጋም ቅድሚ ሕጂ ሽግራት ተረኸበ ኣይተወሰደሉን ድዩ يبل زلو يا خمنت بالعلوة أتي كم حد في عقد دسيت نتزرع على خا قال ودباز عبزي بايتوزي عقمي زلون ودبات هالو ناي تنزب عقمي يكون أنا عبتا عقمي يكون ناي كادرات عقمي ناي مويا عقم زلون بزح الله هاي يبل زين كم زعينة عمل سلا ودبات سي لمن تاين عبتي بايتا زي تصبرقو من تصبرقتها زي بلو زعقم تاعت ناي ود بنزين من تايو اتي
ناي وصاي رخكباتن سي ابايتو زين صبارق نمنتاي بايتو دخم ገለገለ ውድባት ከሓያላት ከለዋ ማለት ሓገዘት ዘይወፍያ ይዝብል ዘሎ እታ ናይ ሓንቲ ከምና ሓንቲ ነጥብ ዝገለጻ ከዓ እቲ ናይ ሪሰርች መጽናዕቲ ትካላት ቅድሚ ሕጂ ስትራቴጂካዊ ዝኾነ ንሕና እውን ክንደይ ኣብ ክንደይ ኣኼባታት እውን ነጋሽ ዑስማን ዘለዎ እውን ቅድሚ ሕጂ ተዛሪብናሉ ነርና ምናልባት እዚ ናይ ውግእ ኣብ ኢትዮጵያ ዝተገበረ መንጎት ፌደራልን ናይ ክስታይን ንሱ እቲ ናይ ክልል ትግራይን ከምኡ ዓይነት ነርና ትትኸውን ቀልጢፍና ኣብ መጽናዕ ኣጽኒዕና እዚ ጉዳያት እዚ ብዙሕ ነገራት ንጠቕመና ነይሩ እዚ ከምዚ ዓይነት እውን ሽግራት ቀጥታዊ ሽግራት ወይ ከዓ ሃንደበታዊ ሽግራት ክመጽእ ከሎ ከዓ ንዕኡ ዝኸውን ከዓ ትካላት እውን ኢዳረት ኣዘማት ትበሃል ንዕኡ ንምፍታሕ እውን ከምዚ ዓይነት ብዙሕ ተዘራሪብና ነርና እዚ ኩሉ ኣበይ እዩ ከይዱ እዩ ዝብል ዘሎና ኦኬ ሕራይ ኢሉ ባይቶ ከም ኣብነት እቲ ዘውፅኦ ኣዋጅ ኣብዚ ናይ ኣብ ናይ ኢትዮጵያ ውግእ ብጣዕሚ ፅቡቅ ኣዋጅ ነይሩ ሚዛን ዘለዎ ማእከላዊ ዝኾነ ኣረኣያ ዘለዎ እዩ ነይሩ ግን ብባይቶ ጥራሕ እዩ በቲ ኣዋጅ ጥራሕ እዩ ወፂኡ ሱቅ ዝበለ ባይቶ ካልእ ኣስዒቡ ብዙሕ ነገር ክገብር ነይርዎ እዩ ዝብል ዘሎ ስለዚ ከዓ ንሕና ከም ትፈልጥዎ ኩላኩም ኣብ ክልተ እዩ ተመቂሉ ዘሎ ትርኢቶታት እቲ ኩሉ ግዜ ንሰምዖ ብፍላይ እቲ ርእይቶ ኣብ ምስ ትግራይ ኮንካ ነቲ መንግስቲ ምውዳእ እቲ ካልኣይ ርእይቶ ከዓ ምስ መንግስቲ ኮንካ እውን ዝብል ዘሎ ርእይቶ እዚ ሕጂ ብባይቶ ደረጃ ገለገለስ ሓሳባት ወይ ከዓ እንታይ ኩሉ ግዜ ምክንያታት መጽእ ኣብ አንቀጽና ኣብ ቅዋማታትና ኣብ ሕግታት ናይቲ ባይቶ ኣብቲ ቻርተርና ኢልካ ብዙሕ ምክንያታት ይስመጽሞ ኣብቲ عند حق ናይቲ ባይቶ ኢሉ እዚ ነገራት ዝውን ከም ሕቶ ክለዓል ዘለዎ እዩ ከዓ ክራይ ዘለዎ እዩ ዝብል ዘሎ እቲ ጽቡቅ ግን ከምቲ ሓያል ጎኒ ዝገልጾ ሓውና ኣሕመድ እቲ ንኣብነት ክሳብ ሕጂ ይብል ንኣብነት ባይቶ ብሓድነቱ ይኸይድ ኣሎ ካብኡ ዝተፈንጨለ የለን ክሳብ ሕጂ በወንበር ይኹን يعني ብሓደ ኮይኖም ይቅጽሉ ኣለዉ ይብል ኣሎ እቲ ካልኣይ ሓያል ጎኑ ከዓ ኣብ ዝተፈላለየ ናይ ሚድያታት ከዓ ከምዝናትኩም ሕጂ ናይ ግሩብ الوعي المشترك ናይ ንቕሓት ናይ መንበር الحوار الوطني ሃገራዊ ክስታይ መደብ ከዓ ኣብኡ ከዓ መጽዮም ከዓ ብኽፉት ክትዓት ከዓ ምግላጾም ከዓ ሓደ ካብቲ ሓያል ጎኖም ይዝብል ዝሓውዳ شكرا استاذ عبد الكريم طيب استاذ دكتوره سعديه اخر عدل كهبكي انا اخي وباستقاء الاحترام بالكي تقرب لنا تفضل سمع انت الله شكرا بزح زبليه بالليني بالليل عدو قربتي توساخر لاني افتحونا قدمي تزارب زبله احمد مش ايوه احمد قاضي احمد يا ولا فتنا مسعت زبله حاد حبرتسب متأممان انت زي له بقليل ما اعتقد قبر او يدخلني خا مخنياتو اي كالن مالتي حجا يخونن مالت ايكونن جن بقلقل نقر تفتاتنا له بقليل كستايت مخنياتو امنتا بس نعتقد له حبرتسب نابنت عبد الكريم حاد حبرتسب قصن انت خوينا عبد الكريم كم ريسيرشر قبل انت خوينا اذا انبر عليتون شمو ولا باك جراوند ناتو بخموتات انت وسيده ولا افتت انفورميشنز هو بخمن باي سيدي زخون مالتي معناته امنتكل اللي هو بزيئه عباي شكر لاتنا حنت تماني تفتي زي حلفه تزاربكو ويقدمي حجز تزاربكو خابز ترفه اتقال سو انت زلو خينس كح حاجه كتير نمنتاي لابنت انا حجي بقلقله فتينا مس قال حوات انستين بل ولا منابنت نيتورك كله كله ارتمت ممان كستايك خونا له مسؤول نحن تنات نعانا برايفت ويكات بيرسونال بوليتيكال يخون حاجه كذي بقى اتبحاد خسر احنا ابنت حراي تسمعي خصبو زربا كنت حراي اب قبري خما يخونني
بقى انتهى لا بزي لك خمس بزي ويست نبلنا أبنت تعادل ديسكريمينيتي قبريهم تيوم السوم كم قدمتي نحن خم دحورات وصدونا قال لك عفت قال سنة مليئهم بقى افتح برة سبات تزلنا يا خمان الدياسبرا لنا نقول لنا كم دياسبرا ناشوناليستس كافتح برة سبات نحن نبرز فتسينا زحينو سدني نازبر رئيتا لنا الزخاء التناي جنريشن قاب أبزي آيات فتر الزمن أبنت أبويست زعبينو بل وزولا دزلو بخال حبرة سب بخال التحساسبا أبانا أنت مسيوم كما يمثل مثلا زقال سنين اللي أنت نحسب من البات إذا كل شكرا زقات ما نزل له واحد نير زي بزخون زبل اللي خذ حجي خم تزبل ده سكستاي كنا جن كلها أبانا من شو مزل قدامي نجر بتنايك قدامينا نحسب ولا تأتي إرترحمان بتقدم زنبورين اللي يخل كذي حقتاتنا أبنت حجنا عند أبال لنا قال إذا حقتات إذا إمبلمنت خوني كقال دي لهم كاستمر لوس أبنت بوتال لو ده يبلون إذا خمنا بحطه بزحيل علي مثلنا جن كم آية خوني إننا نشعو خسلت أننا نخيط بأخ أنا دحريتي ملس بقى أفتي ناي من شو خمان ترينا حجنا أبنت قاشة خندي قاشة تعدي ممنيرهم يلكم أبزي لو مشيت كل العالم سيو أبقد محجابة هنا ودبات نيرم أفتقال سخن دي جيرم إذن جزار سجزي قدا اللو ممكن أنا بش مكلا زلو أو كم زد تمكرا اللندي دام الزن مراحي مسخسر راح يكلني اللي تسبب كل عصوا يعني بقى وننت نقبر لنا تقالسي إليت نفتر لنا إليت قبل كله حج بزح دفنيشن عبي دفنيشن زلو ويكا مجلس زلو كونسبت يجن فلوت أسبات نبلا بزنا جرزية يعني حج كابز سير كل سزخم وصن تخيلنا حديش مقطعو كال تمكر زلو ممتع ولا كاب تحبر تسبنا زي كنا خمان معدام مثلا نو يفتقال سنة مقطعو أنا جاي ريوني مانياتو نيروم يوم حدا خلتي نالبا جورناليست نورلهم كان بعدهم كونيل نبل كالوت وين نيروم يوم أنت تزلت تقارسي عصال وزي بقت عصاون جزار اسم حد جات حساس بوتا يهبني بريتيا وشكرا. طيب استاذ كفتوا على مين عطيها لها على مين كفتوا. شكرا دكتورة سعدية. عبد الكريم سكي نياسين من اشتعد الكبوهم وبآخر الليل يزمتنا أقعي لا حضريتك لا حضرتك يا بالله إساس بهوة اللبشخ الحمد لله. anyway بتعمي تصبو مشات نير بزح تصبو قمقامي بزح وين تتنكيفو جن أنتي دخمتاتنا يزي ودبات أبزح هذا في 10 عامات بفلاي دحرنا صنت هذا بعلاوي بيتاوي أفتن ودبات بمسرته كان أيدماني بحفشو تي دخمتات مدخم نايت ودبات زمت وشتاون قداماوني مالت هذا خافت سرعتي هذا خاف ناي وصاي ناي إرترا حجي تمكرنا بزعبا أبناي إثيوبيا زنبره تكند دخمتات نزود دب كداهم الصنحة كساب حجوين إذا حجين رياض لنا بتماساسالي كومي خيل سلازلا زيتات فدسي ميتتن كفن مباليتين كده. شكرا استاذ عثمان شكرا لك. تفضل امينه. خلص هو؟ خلص ايوه. اوكي استاذ عبد الكريم ناي استاذ دكتوره سعديه ترجم كان سخاد ماني مع تصوز خننا قبر موني ابتي ختام كنات ان شاء الله. تفضل عزيز. شكرا امين. هو الاستاذه دكتوره سعديه قالت هو طبعا تواصل في عدم مع نتفق مع اخونا احمد قاضي عدم الثقه في المجتمع. يعني قالت يعني هو واقع لابد من وضع دراسة لعدم الثقة هذا المجتمع. يعني الموضوع يحتاج الآن المجتمعات يعني إذا ما تتفق بعضها البعض وما تثق بعضها بعض تحتاج عشان تعمل لها معالجة دراسة المجتمع. يعني فأنا مثال أن أنا ما أشوف عبد الكريم الآن انتمائه
او تكوينه او مكوناته، المفترض اشوفه يعني ايش امكانياته. يعني الانسان بدل ما يركز في الامكانيات كمثال جابته، يركز من هو الشخص او انتمائه كذا يعني. وهذا من الاخطاء الكبيره اللي نحن نتناولها. هي قالت عندها تجربه شخصيه، حاولت مع عمل تعمل مع بعض الاخوات او مع بعض الجهات وكذا، لكن يعني ما وفقت، لانه ما في مصارحه، ما في ثقه، ما في يعني شفافيه في العمل. يعني تسمع كلام طيب وجميل في الاجتماع وكذا، لكن عمليا على الارض ما يكون فيه اي فعل او اي نتيجه يعني. قالت نحن المفترض ايضا نتعلم من تجارب الاخرين، وايضا لابد ان نكون قدوه للشباب، لانه نحن تجارب الاخرين موجوده. قال يعني نحن عايشين في الغرب وعندنا تجارب، والغرب عنده يعني تجارب كبيره جدا في كثير من القضايا وحلولها. فالمفترض قال يعني نفكر يعني نستفيد يعني. وقالت نحن ما يعني ما نركز في تفكيرنا القديم يعني في الارث القديم، في القوانين القديمه، في يعني كل شيء قديم يعني، ونعتقد هو ممكن هو يكون حلول. قال يعني مثلا القوانين اللي موجوده في اريتريا مثلا زي حق داباي، قوانين الموجوده، العرف الموجود في مناطق كبسه او غيره ايضا في الاتجاهات الثانيه. نعم، هذه هل ممكن هذه القوانين هي الان صالحه لزماننا؟ هل ستتم هي ممكن هل تحل مشاكلنا؟ كل هذه القضايا المفترض نحن قالت ندرسها ونشوفها بجديه. قال يعني المفترض نحن يكون في تجارب جديده وناس جديدين وكذا. وبالنسبه لبرامجكم ايضا قالت برضو يعني انتم بتجيبوا اوكي كويس ناس محددين ومعروفين وايضا انتماءاتهم معروفه كذا يعني. قالت يا ريت انه يكون في ايضا وجوه جديده شبابيه عندهم خبرات اخرى في مجالات اخرى ايضا، ويعطي ايضا زخم ويعطي برضو فائده للبرنامج حقكم كذا يعني. طبعا اخونا ياسين قال طبعا الضعف المعارضه هو قال في خلال 20 سنه هو قال ضعف ذاتي هو يعني من المعارضه وكذا يعني، ده معروف يعني. والجانب الاخر طبعا قال ايضا نظام عنده دور فيه، وايضا فيه عوامل ثانيه اخرى وكذا. وانا كملت. انا حقيقه ما عندي الان شيء يعني، بس اشكركم حقيقه، واستفدنا من الامسيه، وان شاء الله يعني في الامسيات الجايه الواحد يشترك معكم في الاول عشان يتابع بشكل افضل. وفي اسئله طرحت. امين. اوكي تفضل. في اسئله طرحت للمجلس الوطني، واسئله كثيره هي متشعبه وحقيقه تحتاج الى وقت، قصدي عشان واحد يرد عليها بهدوء، وتحتاج الى انه تفاصيل وكذا. فانا اعتقد ما في اشكاليه، انتم تقدروا تعملوا حلقه اجي فيها انا، يجي فيها نقاش، يجي فيها تخراي، ممكن نتساعد، ما في اشكال يعني. لكن هي اسئله عامه هي، واعتقد الناس تداولتها قبل كده وعارفه اجوبتها وكذا، ما في داعي الان انا الان لانه ما صفتي الان ما جيت يعني قلت رايي كده واصبحت مترجما، فبزح يعني زبزقناكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. باختصار بارك الله فيك باختصار يا امين وصلاح، باختصار جدا، في سؤال سألوا الأخ محسن، وده يعني الناس ما حتجاوب من خلال إنها هي الآن مكلفة ولا مفوضة، لكن سؤال منطقي وإجابته بسيطة بما يتعلق بالميثاق الوطني. هل ده سؤاله كان هل بإمكانية هذا الميثاق المجلس الوطني يعني يكون واقع على الارض؟ يمكن سأل كذا محسن يعني بكل صراحه. ايوه، انا لو سمحتوا لي في دقيقتين او في 3 دقائق، يعني هذا الميثاق السياسي للمجلس الوطني، خلونا نزاوج بين حاجتين. نزاوج العقد اللي يمثل الميثاق الوطني اللي هو يمثل محل اتفاق، والمرجع القانوني اللي هو النظام الأساسي للمجلس الوطني. فأنا أقول للأخ محسن، هذا الميثاق الوطني يا أخي محسن هو يعني بكل صراحة ميثاق يمثل عقد سياسي
بين المكونات السياسية، وفي نفس الوقت لأنه يتضمن كل ثوابتنا الوطنية من ناحية المبادئ والأهداف. أنا إلى الآن حتى المكونات خارج المجلس الوطني ما لقيت ولا تنظيم يطعن في الميثاق، فبالتالي عشان هو عنده موقف من الميثاق الوطني هو خارج المجلس. بالعكس أنا كل التنظيمات اللي شفتها وأتحاور معاها خارج المجلس يمكن أكثرهم، يعني مش أكثرهم ذاته لأنه كثار كانوا قبل كده داخل المجلس، لكن يمكن تنظيمين عادة يربطوا موقفهم باعتبار انه هم ما اشتركوا في التاسيس او في المؤتمر التاسيسي بتاع واسا او في المؤتمر الاول، وايضا يربطوا يمكن في كيفيه تاسيس هذا المجلس الوطني بموقف سياسي من الدوله المضيفه، باعتبار انه الكيفيه اللي كونت بها عندهم فيها راي. لكن ابدا ما قابلني ولا تنظيم خارج المجلس الوطني يطعن في الميثاق الوطني ابدا، لانه حتى النظام الاساسي بتاع الميثاق الوطني بالمناسبه يعترف بوجود المكونات الخارج المجلس الوطني بانها مكونات سياسيه عملت مؤتمراتها وهي مشهود لها وكل شيء. فبالتالي ما لم يكن في عامل نفسي، أنا بقول هذا الميثاق الموجود هو عقد سياسي أقرب إلى العقد الاجتماعي، هو محل اتفاق. لكن للأسف ما يعطل هذا الميثاق الوطني عشان يكون على الواقع الأرض هي مكونات المجلس من ناحية واحدة فقط، اللي هي في توأمة مشوهة ما بين إنه كلنا نحن متفقين في هذا الميثاق، وهذا ميثاق المرحلة يمثل المرحلة ويمثل ما بعد التغيير، وما بين إحنا لسه بننشط برنامجنا اللي هي تصلح لما بعد المرحلة الثانية. فبالتالي إذا كان كل مكونات المجلس الوطني جمدت برنامجها الحالي البرنامج السياسي كتنظيمات اللي هو يصلح للمرحلة الثانية، وبس اكتفت وجيشت نفسها بأنها تدير هذا الميثاق الوطني من هذا المجلس الوطني من خلال الميثاق، أنا أتأكد هو أنجح وأنجح، وهو فعلا يعني ميثاق وطني بمعنى الكلمة. وشكرا. شكرا جزيلا، يعطيك العافية أبو أحمد. طيب تقريبا احنا ودينا هنا تينا ريكورد الموتو كنبلو مجرش عدل ان برهان رداخ ومؤون جوهر محمد كبكومي. ممكن نوقف اللايف ابو ناصر.